دقيقة حتى وربع كده ممكن. نحن الآن في لايف. اوكي تفضل. We have to record it as well. Okay, أستاذ جرماي go ahead. اوكي نحن في اللايف دلوقتي. أيوة. تفضل. خلاص طيب حنبدأ. مجمرتا زي خبركن أبزز لهم كم نايبوتاهم أتكمامتا سلامتانا يبسحكم كم أون كسلو سلامتانا بسم زتان حبارون حاتن بسمكمن خبور نايلو مشيت قاسيانا دكتور محمد صالح إدريس ادمينا أخبرو أبزي أقداسي زعبا مسانا كمسيم ومخانو نزع بعدل زي ذهبنا أننا مسقنا نابتي قداينا كنأتوينا زينا يلو مشيت زعبانا بتعمي عب زعبايو بفلاي نأهزاب علم كاب زساق زلو كاب عددات ميت سدت عركان وردت زكالعي قدايو السخاء بعابيو ود سب سرحوي بعلها ناس سرحنا ياخذ كون كله فتخل ايش نخون بهرياوي ويناي تفطرونا املاخ سرحات وين كله يخيل جن اتقند زساقينا اتينا هنا ناي ادنا سرحات يو بفلاي دما قرن افريقيا بزي سباو ناي بسباو كنتات بعبيز تساقيو كابو حلف تحلف دما هاجرنا إيرترا لعلي فرق زمن بزو قداي زي التساقيتن التساق زلانيو اتزخف انزمر لنكا دحري هاجراونا صنتا اب كندي تاع اعرفا ازو قداي زوين معرف زركبلو بزبرتعن بزحيلن اقابا شنخاتو كخصل يرئ سلازي اذا زعبازي عبي زعبايلون مسانا دكتور تمكرون أبو زلو أبركتون كتافلنا قريبو زلو اتي ار استدما سبعو صراحاتن بدهوتاتون تثبيتاتون يزبل لكعيو استكم زحبرو عبي بدهوتات allo عبي تثبيتات كا يقبرلو تعبي تثبيت كا كعرف تخنتات مو كاب سدتن طنيتن عرقان وردتن خلناقف مالتيو سلازي نخبر قاشانا دقيمة نزنا يلوم مشيت نزع الدل زي ذهبنا يمسقونه نقول له نزقزاك كتحساس بوز دلخا إذا قدايزي بحق إن قاشانا بزح عم بيبنايم تنخول أنا بفلاي كم أكايدي عم بيبيت تزخون بزح محجزة نيرو نتي زعباون بزح عم بيبنايم بزح تدالينا لون تنخون مخنياتو حدا خابت كند شجراتنا نساقير له زلنا شجرات كم تزبلكو خالع لي فرقي زمن إذا ما بزز الناس كلها هنا صانات وين جينا زي تولنا زنبرنا إينا بتوانت إذا سكيات إذا خجمرهم كلش قابلوا مخان الساقي مثل زلنا سيداتي سادتي أولا أرحب بكم وأحييكم أينما كنتم حسب توقيتكم كما أحيي باسمكم وباسم الغرفة لضيفنا العزيز للدكتور محمد صالح إدريس الذي قبل الدعوة وأتى إلينا لكي يشاركنا بما لديه من تجارب ونشاط في هذا المجال الذي أرق البشرية وبالذات منطقة القرن الأفريقي وخاصة إريتريا التي عانت من هذا المشكلة من المشكلة الإنسانية لأكثر من نصف قرن والأدهى والأمر إنه بعد الاستغلال كان الكل يتوقع إنه هذه المأساة وهذه المشكلة سوف تنتهي بل إنما بوتيرة أعلى وبمشكلة كبيرة بدأت تستمر وحتى ذلك حتى هذا اليوم نحن نعاني منها
فهو موضوع حيوي، موضوع كبير أرغ البشرية وأرغ الإريتريين. وبالحقيقة عندما نتناول هذا الموضوع أنا بالذات كإداري لإدارة هذه الأمسية كنت أتمنى لو قرأت ضيفي ولو استعديت أيضا للموضوع، ولكن لا بأس، ممكن الكل يجب أن يتناول الموضوع من كل جوانبه، من كل ما يعرفه، حتى نستفيد ونخرج كما هو يعني مطروح في عنوان الندوة، إنه هو يعني العمل الإنساني وتحدياته والتحديات والآفاق يعني. فبالتالي هي موضوعين كبيرين، أول حنناقش التحديات ثم الآفاق الذي ننتظرها أو الاحتمالات أو التوقعات الإيجابية التي نتوقع من هذا العمل. والأستاذ أو الدكتور هو خبير في المنطقة وقام بأعمال كبيرة في اتجاهات عديدة في هذا المجال، فبالتالي أرجو أن نستفيد منه في هذه الأمسية. ولكن قبل أن أدخل وأعطي المجال للدكتور وإلى أن نبدأ، يجب أن نعرف ضيفنا، لأنه هو يعني بالنسبة لنا في الغرفة هو جديد. فالاسم هو طبعا الدكتور محمد صالح إدريس، ودرجة الدكتوراه طبعا يعني هي في قيد التحضير أو هو يعني خلاص على وشك الانتهاء. فبالتالي يجب أن نستعرض بعض خلفية الدكتور حتى تساعدنا لكي نستفيد من تجاربه في محافل كثيرة هو يقوم بعدة نشاط فيها. سلازي نقاشانا بتزلع على درجة نخنتكملون بزح نخنفلت كابون دحر بايتو حجاز خوين السمعني ناب دحر بايتو كنأتو دكتور محمد صالح إدريس درجة تمهرتو أبزو وانزي حسوي ناي دكتورنة معارك أب عودة تمهرت معبالين لو محبرات نزبلي مزز سرح استأساسري ناي ماستريت أب عودي محدراك بيونيفرسيتي سان باول مينيسوتا بخلتشحن شدشتن التناقيقو زازيمو مالتيو ناي باتشلر دما أب بيزنس أدمنستريشن وين محدار نقدي كاب ماري يونيفرسيتي مينيسوتا مينيابوليس مينيسوتا خلتشحن كلتن زازيمو مالتيو ولن تاون موياون فتاتو حدا كاب مسرتي أراها ويبعلو أصبدي أهجل سلنا يوزا تكال زيا أب تكال أب أمريكاوي رديت نقرن أفريقيا تبليا أب زوان زدما فسامي أكايدين عايز تكال كوينو ينطف علو كم أون أبال من محدار بايتو ناي 280 محبرات زحقوف وانا بصحفتو أب واشنطن زخونة تكال نا انتراكشن كوينو زسرح زلو ايو كاب كل تشحين شوعتن ساب كل تشحين 14 دما كم كتل اكادي سراح محبر حياة وهيوت نريديتن معبالن كوينو اقلقيلو كاب كل تشح سقاب حجي دما كم ابال اكادي بيت تمرتي تسفا وامل مينيسوتا اللو مالتيو كاب شحن عسر كاب كل تشحين 14 جميرو دما ابال اما خريط شماغلي جزءات مينيسوتا زوبا USGLC كوينو يسرحلو بحتى ودحر بايتا دكتور محمد صالح نلعلي محمد صالح نلعلي اسرع عمد اب سباوي مدايات بفلاي دما اب قدايات قرن افريقيا كنطف زصنحه نايزو زوبا زي اب ابزي عودي اب عودي محبراوي ويسبقاو قدايات سفيح أفلطو زلون بأتايو ناي قانقو انجليزن عربيان ملكت آلو أب سبقاوي كنتات أتوكيرو دما أوشت أمريكان وسائي أمريكان بزح من كاسا أساس زكايد كوينو نزي
نزي بزملكتون تسبقوا قدات بزملكتون بصحف يكون تفعل على ناي ميديا قريبو كم KFAI MPD والجزيرة كم أون فوكس 9 نيوز BBC نيوز آور مال اختتاتن تلقوتاتن حسابن ككافل الزنحيو أم محبراوي شنخاتو دكتور محمد صالح بعد حدارن أبو 4 ولدن إيو كابز قصيلة وين بحصر زبالة بقوانقو عرب نزخبلو سنحكو كي ددمو مالتيو طبعا حتى يكون لنا يعني خلفية لكي نستعد لها. أيضا أود أن أعطي خلفية عن الدكتور محمد صالح إدريس. دكتور محمد صالح طبعا حاليا هو مرشح للدكتوراه من جامعة مينيسوتا في مجال تطوير المنظمات والتغيير، ونال على ماجستير في الإدارة من جامعة هايملين سانت باول بمينيسوتا في 2006، وبكالوريوس إدارة من جامعة سانت ماري من مينيسوتا من مينيابوليس مينيسوتا في 2002. الأنشطة والمهنة الطوعية أحد مؤسسي وكالة الإغاثة الأمريكية للقرن الأفريقي أراها، والمدير التنفيذي الحالي لها. أيضا يعمل حاليا كعضو مجلس إدارة في منظمة انتر أكشن مقرها في واشنطن، وتعتبر هذه مزلة لحوالي 180 منظمة غير حكومية تعمل جميعها في العالم وفي المجال الإنساني. أيضا من 2007 إلى 2014 عمل الدكتور محمد صالح أيضا كعضو ونائب رئيس مجلس الإدارة في منطقة في منظمة الحياة للإغاثة والتنمية، ومن 2020 حتى هذه اللحظة يعمل عضو مجلس إدارة في مدرسة أمل بولاية مينيسوتا الأمريكية، وعضو في اللجنة الاستشارية في مينيسوتا لمنطقة USGLC منذ 2014. وطبعا هو عمل في تحرك أو في عديد من الدول سواء كان داخل أمريكا أو خارجها في مجال ذو صلة بالمجال الإنساني، كما كتب في عدة مواقع عنكبوتية، وأيضا في مجال وأيضا يعني كانت له لقاءات مع وسائل إعلامية كثيرة منها KFAI MPR والجزيرة وفوكس نيوز 9 وPBC نيوز آور. في كل هذه المنصات أو المنصات الإعلامية أيضا قام بإرسال رسائل وتوضيح في مجال ذو صلة بالعمل الإنساني وتحدياته وآفاقه. فأعتقد قد نكون عندنا خلفية دلوقتي عن الدكتور وعن نشاطاته، وقد أكون أطلت كثيرا، فبالتالي الآن أعطي الميكروفون لضيفنا العزيز الدكتور، فليتفضل. شكرا لك أستاذ قرماي. وأنا حقيقة أولا سعيد أن أكون في منصتكم مجموعة حوار لوعي مشترك. شكرا للأستاذ صلاح على الدعوة ولكل الإداريين، وأشكر أيضا الحضور المهتمين بالعمل الإنساني. زي ما ذكر الأستاذ قرماي، نحن مهتمين بالعمل الإنساني لأننا متأثرين به، وشعبنا ما زال يعاني، وشعوب المنطقة ما زالت تعاني
فبالتالي مهم جدا أن نعطي اهتمام لهذا العمل ونسدد فيه ونصحح فيه، وعلى القائمين عليه أيضا أن يسمعوا من الناس رؤيتهم. فلذلك يعني أنا أحب في هذا اللقاء أيضا أن لا يكون من جهة واحدة، ويعني أحب أن أسمع منكم ما ترونه من نجاحات وإخفاقات في هذا العمل، ومن إيجابيات وسلبيات، حتى أيضا نستفيد إن شاء الله من الآراء. وأيضا إذا كانت هناك أسئلة تدور في أذهانكم فيما يتعلق بالعمل الإنساني، إذا كان بالإمكان الإجابة عليها، أعتقد هذه فرصة جميلة أن نسمع منكم أيضا. يعني في البداية أيضا أود أن أحيي العاملين في الحقل الإنساني، وخاصة الموجودين على الأرض في الميدان في الخطوط الأمامية، ممن يقطعون المسافات الشاسعة لتقديم لقمة عيش أو لرسم بسمة في وجه يتيم. فلهم التحية، وخاصة لفرق عملنا الموجودة على الأرض في السودان، الصومال، كينيا، إثيوبيا، ففي كل هذه البلدان إن شاء الله وغيرها. موضوع العمل الإنساني، التحديات والآفاق، هو حقيقة موضوع كبير وذو شجون، ولذلك يعني يمكن واحد من التحديات دي ممكن تأخذ مننا اللقاء بالكامل يعني. لكن أنا سوف أحاول أن يكون كلامي عبارة عن خطوط عريضة مع بعض الأمثلة والتوضيح لتوضيح الصورة يعني. أيضا يعني يمكن من المهم أن ننبه أنه التحديات والآفاق قد تختلف من منظمة، قد تكون مختلفة يعني من منظمة إلى أخرى حسب مكان التواجد، مكان النشأة، حجم المنظمة، نطاق العمل والخبرة وغيرها. ولذلك ما سأذكره يعني قد تشترك فيه كثير من المنظمات الإنسانية، لكني سأتناول يعني الموضوع من زاوية المنظمات الإنسانية التي تم تأسيسها في الغرب، وتحديدا من قبل الجاليات المهاجرة الذين يعني أسسوا هذه المنظمات لمساعدة بلدانهم الأصلية. فيمكن أكتفي حتى أترك للأستاذ قرماي أيضا ما أطول عليه. جميل جدا. بمجمرታ حጉስ ኣብዚ ምሳኹም ብምህላወይ ብፍላይ ድማ ነቶም ነዚ ጉዳይ እዚ ዘካይዱ ዘለዎም ከምኡ እውን ናብዚ ናይ ሰብኣዊ ጉዳይ ትሳተፉ ዘለኹም ኩላኩም ብኡቢለውን ምስጋናይ ንኣቡ ናስር ናብዚ ዕድመ እዚ ዘቕረበለይ ዝበለ ምስጋናይ ከቕርብ ይፈቱ። እዚ ሰሚናር እዚ ከምቲ ዝበልኩሞ ዓብይ ጉዳይ እዩ። ኣነ እውን ብወገነይ ኣብዚ ንኩሉ ክሽፍን ዘይኮንኩ ነቲ ክዛረበሉ ዝኽእልን ክሽፍኖ ዝኽእልን ነጥብታት ንዑ ክሽፍን እየ። ግን እቲ ምስታፍ እውን ብሓደ ሸነኽ ክኸውን ከም ዘይብሉ እውን ኣብዚ ኣቐዲመ ከተንብህ ይፈቱ። ብኩላህና ክመፅእ ከም ዘለዎ ነቲ ጉዳይ ከዓ ኩላህና ብሓባር ኮይና ከነህፍትሞን ኣብቲ ብኩሉ ሸነኻቱ ከዓ ሸፈነ ክንገብረሉን ክንፍትን ክንክእል ኣለና። ሕቶ ብዝምልከት ዓቕመይ ብዝፈቅዶ ነቲ ሕቶታት ክቕበልን ክምልስን እየ። ግን ከዓ ቀፂለ ድማ ሰላምታይ ብፍሎም እቶም ኩሎም ኣብ ባይታን ኣብ ሜዳን ንነፍሲ ወከፍ ህፃንን ንነፍሲ ወከፍ ስድራን ፍሽኽታ ኣብ ገጾም ንኽርእዩ ፍሽኽ ንኽገብሩ ንኽገብሩ ዝፅዕሩ ዘለው ኣብ ፈቐድኡ ዝንቀሳቐሱ ዘለው ናብዚ ናይ ሰብኣዊ መዳይ ተቓለስቲ ምስጋናይ ክብ ዝበለ ምስጋናይ ይብፅሓዮም። እዚኣቶም ድማ ብፍላይ እቶም ኣብ ሱዳን፣ ሶማል፣ ኬንያ፣ ኢትዮጵያ ወዘተረፈ ኣብ መላእ ዓለም ዝንቀሳቐሱ ዘለው ከመስግን
افتو قصيله كابزي እዚ ዛዕባ እዚ ብዛዕባ ብድሆታት ክንዛረብ እንተደኣ ኮይና ሓደ ብድሆ ኣብዚ ጉዳይ ዘጋጥም ኣብ ሰብኣዊ ጉዳይ ዘጋጥም ብድሆ ጥራይ ኣልዒልካ ምዝራብ እንደዛርሱ እዚ ናይ ሎም ምሸት ዘሎና ዕድልን ግዜን እውን ተኣኽለና ይክእልን እዩ ግን ብዝኾነ ሕፅር ኣቢለን ፅሙቕ ኣቢለን ኣብቲ ንኩሉ ክትንክፍ ዝብልክዎ ብድሆታት ኣብኡ ከተኩር እየ እቶም ብድሆታት እውን ብካልእ ሸነኽ ክሪኦም ከለና ኣብ ኩሉ ቦታ ሓደ ኣይኮኑን ምስ ናይ ቦታን ናይ ግዜን ከምኡ እውን ናይቶም ነዚ ብድሆታት እዚ ንምብዳህ ዝንቀሳቀሱ ባእታታትን ዘለዎም ፍልጣፍልጦን ዘለዎም ትሕዝቶን በዚ ኩሉ ተፀሊኡ እቲ ብድሆታት ኣብ ኩሉ ሓደ ኣይኮነን ግን ከዓ ኩሎም ናይ ሓባር ረቋሒ ዘለዎም ነጥቢ ኣተኲራ ኣብቲ ብድሆታት ክዛረብ እየ ካብኡ እውን ቀፂለ ብዛዕባ እዘን ኣብ ምዕራብ ዝቆማ ናይ ሰብኣውያን ረድኤት ትካላት ህዝበንን ነኒ ቦትአንን ሽግር ንኽፈትሓ ዝንቀሳቐሳ ትካላት ኣብአን ዘተኮረ እውን ክኸውን እዩ ዝዛረበሉ ዛዕባ ተፈደል ዶክተር لعله في بداية الحديث يكون من الأفضل أن نبدأ بتعريف ماذا نقصد بالعمل الإنساني. العمل الإنساني هو باختصار هو العمل الذي تقوم به المنظمات غير الربحية وغير الحكومية وهو يعني نطاق عمل هذه المنظمات هي مختلفة حقيقة ما هو مجال واحد هناك العمل الإغاثي هناك التعليم هناك الناحية الاجتماعية الاهتمام بالجانب الاجتماعي هناك برامج الاهتمام بالبيئة هناك حقوق الإنسان فيعني المجال متعدد للعمل الإنساني والعمل الخيري والمنظمات يعني تلعب حقيقة دور مهم في تطوير المجتمع وتحسين المجتمعات وتعزيز مشاركة المواطنين وهو يعني يعتبر القطاع الثالث بعد القطاع الحكومي والقطاع الخاص التجاري يعني لو أخذنا القطاع الحكومي كقطاع وأخذنا الشركات الربحية فهو يعتبر العمل الخيري والعمل الإنساني يعتبر هو القطاع الثالث وهو له دور كبير جدا وتاريخيا أصلا موجود في الشعوب يعني العمل الخيري موجود منذ فترة طويلة لكن بنظامه الحالي المتعارف عليه الآن هو يمكن برز أكثر بعد الحرب العالمية الثانية بعد ما كثير مئات الآلاف والملايين من الناس ماتوا وكثرت الكوارث فاحتاجت الحكومات أن يكون هناك طرف ثالث يعني يثق فيه طرفي الحرب ويمكن أن يساعد في تضميد الجراح في دخول المعارك وهكذا يعني وأيضا تبادل الأسرى وكذا فجاء العمل الإنساني من هذا الباب برز بعد الحرب العالمية الثانية وهو حقيقة في الدول المتقدمة العمل الخيري يحتل مرتبة كبيرة في تقديم الخدمات المختلفة للمواطنين والمقيمين في هذه البلدان ويغطي فراغ كبير لا تستطيع الحكومات أن تملأه الآن مثلا السيرة التي قرأها الأستاذ قرماي مثلا ذكر الجامعات التي أنا مثلا تخرجت منها هذه جامعات سين ماري مثلا هاملين كثير من الجامعات في أمريكا هنا هي جامعات مثلا الجامعات الكاثوليكية لعبت دور كبير في تعزيز التعليم وهي في الأخير قطاع تعليمي أو محسوبة على الجانب الإنساني والمنظمات الإنسانية هذه يعني عندها جامعات كبيرة جدا ومنتشرة وأيضا الجامعات في كثير من البلدان والعمل الخيري بشتى تنوعه موجود ويلعب دور مهم حقيقة. أوكي.
سبعاو سراح كلنا سكت بقدم بتي مجلسيون تاي مالتنا سبعاو سراح كلنا سبعاو سراح مالتنا ربحة زي سرحات الكالات ني رديئتن تمهرتن سبعاويان كبابياون الشجرات نزيئاتهم زعمسلوا ناي تحبرتسب شجرات بزي زخونه يكون اتاوي نعون مكلال زنقساقسا ين عبي قدخ اين زصاوتا اذن تكالات زيئاتن ارتالتاي درجه كسرعي كال داي درجه انت امنتي منغستاوي كم تكال انت داوسنا سالساي دما تي كال ايكا اتي بحتاوي ناي ربحات تكالات اتي سالساي دما زي سبعاوي ناي سبعاو سراح تكالات اب ربحه زي تمركز سرحات تكالات سلازي زياتن مالتنا ايو سبعاوي سراح وي سبعاوي تكالات كنبل كلام እዚ ስራሕ እዚ ቅድሚ ካብ ጥንቲ ዝነበረ እዩ ንሽጉር ምርዳእ ንፅጉም ምርዳእ ከምኡ ዝኾነ ይኹን ምስቲ ናይ ፀገማት ናይ ወዲ ሰባት ዝካየዱ ስራሓት ናይ ምስራሕ ዝነበረ እንተኾነ ግን በዚ ሓድሽ መልክዑ እዚ ኢሳይ ውግዕ ዓለም ማለት 1945 ዝተራእየ እዩ እሱ ከዓ ነቲ ዝነበረ ቁስልን ጉድኣትን ናይ ኩሉ ናይ ትውግእን ውግእ ዘስዓቦነ ፀገማትን ንዑሙ ንምፍዋስ ብሓድሽ መልክዕ እዚ መፃእየን እዘን ትካላት እዚኣተን ብፍላይ ኣብዚ ምዕቡል ሕብረተሰብ ዓብይ ግደ እየን ዝፃወታ እቲ መንግስቲ ክሽፍኖን ክዓሞን ዘይክእል ንሳተን ይዓምኦን ይሽፍኦን ከም ኣርኣያ ናይዚ ንገዛእ ርሶ ኣብዚ ኣነ ዝተምሃር ኩሉ ክጥቀስ ፀንሐ ናይ ትምህርቲ ትካላትን ዩኒቨርሲታትን እዚ ኣብያተ ትምህርቲ እዚ በቲ ናይ ረብሓ ዘይብሉ ትካል በቲ ካብቲ ካቶሊካዊ እምነት ናታተን ትካላት ኮይኑ እዚኣተን ኣብ ሰብኣዊ ፀገማት ኣብ ምቅላል ኣብ ትምህርቲ ድዩ ወይ ናብ ካልእ ኣብ ናይ ጥዕና ድዩ ካልእ ንዑ ዝመሳሰል ነገራት ብዙሕ እቲ መንግስቲ ክዓሞ ከም ዝክዓሞ ዘይክእል ከም ዝዓማ ኮይነን እቲ ናተን ዝርጋሐ ከዓ ሙሉእ ዓለም ንሪኦ ኣለና ብፍላይ ግን ኣብዚ ምዕራብ ብዙሕ እቲ ተናይ መንግስቲ ትካላት ይኹን ወይ እውን እቲ ብሕታዊ ትካላት ይኹን ዘይሽፍኖ ንሳተን ዝሽፍንኦን ንሳተን ዝዓምኦን እማን ብጣዕሚ ዓብይ እዩ ብቀሊሉ ዝጥመት ከዓ ኣይኮነን مساعدة المجتمعات المنكوبة أو ما يقوم به العمل الإنساني في حالات الكوارث والأوبئة نحن نعرفها كأفراد أنها يعني عمل خيري يأتي من يعني حب الخير للآخرين أقعد أسمع محاضر لكن مساعدة المجتمعات وفي حالات الكوارث والأوبئة لم تعد عملا خيريا صرفا بل صارت يعني الآن جزء من مفهوم الأمن القومي للدول الكبيرة بسبب أن العالم أصبح قرية واحدة والحدود البرية والبحرية ما عادت يعني تحمي هذه الدول عند حدوث الكوارث وعند حدوث الإشكاليات يعني مثلا لو أخذنا مثال يعني أمريكا الآن مثلا هي بعيدة ويفصلها عن يمكن العالم الآخر المحيط لكن هي يمكن بمقدار رحلة جوية واحدة من أي وباء يأتي إلى أمريكا بسبب أنه العالم أصبح قرية واحدة وما يحدث في البلدان الأخرى سوف يؤثر على البلدان المستقرة والبلدان التي يعني يمكن تريد أن تعزل نفسها يعني فهذا أصبح غير ممكن وبالتالي أصبحت هذه الدول ترى أنه مساعدة الآخرين في حالات الكوارث والأوبئة يهمها كأمن قومي يعني نحن نعرف مثلا عندما الناس أو الدول تجاهلت ما كان يحدث في سوريا وما يحدث وما زال يحدث في إريتريا مثلا من ديكتاتوريات
هذه الشعوب التي عانت قطعت البحار وأصبحت يعني تأتي إلى هذه البلدان في أوروبا وفي أمريكا وغيرها بسبب أنه عندما الإنسان يكون في وضع سيء ما يستطيع أن يوقفه أي شخص. فهذه الدول أصبحت تفهم هذا الأمر. أنا أذكر مرة حضرت مؤتمر كان دعا عليه البيت الأبيض عن العمل الإنساني، وتكلم فيه الرئيس الأمريكي الأسبق باراك أوباما، وكان من ضمن الحضور سوزان رايس، وكما نعرفها هي مستشارة للأمن القومي. فضمن ما ذكرت أنه قالت أنه نحن العمل الإنساني والعمل الخيري نأخذه ضمن الأمن القومي، لأننا أصبحنا يعني قريبين جدا من أي كارثة، وهذه الحدود ما عادت تفصلنا. فهذا أمر أيضا مهم أن نأخذه في الاعتبار. أوكي. ብዛዕባ ምሕጋዝ ኣብ እዋን ፀገምን ኣብ እዋን ሓደጋን ስድራ ቤታት ምሕጋዝ ንሕና ከም ግብረ ሰናይ ንሪኦን ፈልጦን እውን ንኸውን፣ ግን ናይ ግብረ ሰናይ ጥራይ ስራሕ እውን ኣይኮነን። ምስ ኣብዚ እዋን እዚ ብፍላይ ምስ ሃገራዊ ፀጥታ ናይተን ሃገራት ወይ ኣህጉራት ዝተኣሳሰረ እዩ። ምክንያቱ ከዓ እዛ ዓለም እዚኣ ከምዛ ንሪኣ ዘለና ንእሽተይ ቁሸት ኣብ ዝተለወጠትሉ እዋን ስለ ዝኾነ ስለዚ ዝኾነ ይኹን ሓደጋ ወይ ፀበባ ኣብ ሓደ ሃገር ክፍጠር እንከሎ ብቐጥታ ኣብ ሓፂር እዋንን ኣብ ሓፂር ግዜን ነቶም ካልኦት ሃገራትን ናይ ቀረባን ናይ ርሑቕን ይኹኑ ብዘይገድስ ክዕፀልዎም ስለ ዝኽእል፣ ስለዚ ብዓይነ ግብረ ሰናይ ጥራይ ዝጥመት ዘይኮነ ብፍላይ በተን መንግስታት እንከላይ ብሃገራዊ ፀጥታን እውን ዝጥመት እዩ። ጉዳይ ሃገራዊ ፀጥታን ገይረን እየን ዝሪኦ። ምሳሌ ኣሜሪካ ሎሚ እንተዳርኢና ናይ ማለት ዘለዋ ርሕቀት ብክልተ ውቅያኖስ እውን ዝተኸበስ ስለ ዝኾነት ኣብቲ ናይ ቀደም እዋን ብዙሕ ፀገማት ኣይክህልዋን ወይ እውን ኣይትርእን ነይራ። ካብቲ ኣብ ካልእ ዝፍጠር ፀገማት ቀልጢፉ ናብ ኣክበፅ። ኣብዚ እዋን እዚ ግን ዋላ ለበዳድዩ ወይ እውን ሕማቕ ስርዓታት ኣብ ካልእ ሃገራት ተፈጢሮም ኣብ ሓፂር ግዜ ኮታ ናይ ሓደ መዓልቲ ጉዕዞ ክኸውን ይኽእል እዩ እቲ ኣብቲ ቦታት ዘሎ ፀገም ወይ ሓደጋ ንዓን ነቲ ሃገራዊ ፀጥታን ወይ ብሄራዊ ፀጥታን ከንፀላልዎ ከም ዝኽእል። ስለዚ ኣብዚ እዋን እዚ ንምድጋመ እዩ እቲ ጉዳይ ናይ ረድኤትን ጉዳይ ሓገዝን ናይ መሃብን ዘይኮነ በዚ ጥራሕ ዝጥመት ድማ ዘይኮነስ እንከላይ ብናይ ብሄራዊ ፀጥታ ናይተን ኣህጉር እውን ዝጥመት እዩ። ኣብ ሓደ እዋን ኣብ ዋይት ሃውስ ሓደ ሰሚናር ዝተኻፈትኩሉ ነይሩ ኣብ እዋን ምምሕዳር ኦባማ። ኣብዚ ኣኼባ እዚ ሱዛን ራይስ ክትገልፅ እንከላ እዚ ናይ ረድኤት ጉዳይ ጥራይ ከም ረድኤትን ከም ሓገዝን ዘይኮነ ብቐጥታ ምስ ሃገራዊ ፀጥታና ዝተኣሳሰረ እዩ ክትብል እያ ገሊፃቶም። ከምኡ ከዓ እዮም ዝርእይዎ። فاليوم مثلا عندنا في ألمانيا يمكن ما يقارب 1,000,000 سوري، وكثير من الدول الأوروبية تحتضن كثير من المهاجرين، على الرغم أنها يمكن تضع كثير من العراقيل حتى لا يأتوا، لكن لم يستطيعوا أن يوقفوا هذا المد البشري. عندما حصلت الإيبولا، لما حصل وباء إيبولا في غرب أفريقيا، أصيبت ممرضة في تكساس عندنا هنا في أمريكا بسبب أن شخص واحد أخذ رحلة وذهب إلى أمريكا ويمكن قبل الحظر. فهو من الصعب حتى لو حضرت أنت الطائرات من البلد الموبوء، لكن الناس ممكن تأخذ طائرات أخرى أو بلدان تأتي من بلدان أخرى، فصعب التحكم يعني على هذا الأمر. فهذه يعني من الأشياء التي أصبحت الدول تتفهم وتحاول أن لا تخرج الأمور عن السيطرة، ليس فقط حبا في الناس، ولكن أصبح العالم أصبح قرية واحدة، وهذا يعني أمر
يعني نأخذه في الاعتبار في العمل الإنساني. أريد أن أقول أن هناك اهتمام خاص في أمريكا بالعمل الإنساني وبالعمل الخيري والتشجيع في العمل الخيري. يعني حقيقة ما وجدته في بلدان كثيرة. أنا قصدي من جانب السيستم والنظام، نظام الضرائب، النظام الحكومي كشعب. هناك تشجيع كبير على العمل الخيري، لأنه أعتقد الحكومة أضحت تعرف أنه هذا العمل أو هذا القطاع سوف يساعد في حمل كثير من الخدمات التي المفترض أن تقوم بها الحكومة. فهنا الإنسان عندما يتبرع يعني يحصل على خفض في الضرائب. الشركات يعني يمكن أن بدل ما تعطي الضرائب يمكن أن تؤسس منظمة خيرية وتحول أرباحها إلى هذه المؤسسات الخيرية حتى يعني يتم صرفها من خلال العمل الخيري. هذا أمر جيد يعني حقيقة، وهذا أمر جميل ولعل يستفاد منه مستقبلا. ኣብ ኣሜሪካ ኣብዚ እዋን እዚ ንጉዳይ ሰብኣዊ ስራሓት ዓብይ ኣተኩሮን ዓብይ ሓገዝን እዩ ዝግበረሉ። ምክንያቱ እዚ ትካል እዚ ጥራሕ ከም ናይ ረድኤት ትካል ዘይኮኑ ርእይዎ ኣብ ብዙሕ ኣብቲ ንሳቶም እቲ መንግስቲ ዘለዎ ሽግራት ክጠቕሞም ከም ዝኽእል ስለ ዝርእይዎ ካብቲ ኣብ ካልእ እትሪኦ ኣብ በዓል ኣሜሪካ ብዙሕ ደገፍ ይግበረሉ። እቲ ደገፍ ድማ ብመልክዕ ነፃ ቀረፅ ከምኡ ዝኣመሰሉን ካልኦት ዘተባብዑ ነገራትን ብምግባር ነዚ ትካል እዚ ዓብይ ሓገዝ ካብ ዝግበረሉ ትካላት እዩ ኣብ ኣሜሪካ። ዋላ እውን እተን ናይ ርብሒ ትካላት እውን ኣብዚ ንገዛእ ርእሱ ኣብ ገለ ነገራት ተንቀሳቂሰን ነቲ ቀረፅ ነፃ ኮይነን ነቲ ካብ ቀረፅ ነፃ ኮይኑ ኣታዊአን እውን ነዘን ማሕበራት እዚኣተን ብምሃብ እዚኦም ማሕበራት እዚኣተን ግዲአን ብዝግባእን ብዝከኣለንን ክዓማን ክሰርሓን ከም ዝኽእላ ዓብይ ምትብባዕን ምድፋዕን ይግበረለን እዩ። أريد أن يعني استعرض تعريف سريع عن أراها. الشاشة واضحة؟ ظاهرة الشاشة؟ أيوة. طيب. نعم واضحة. واضحة، جميل. المنظمة التي أرأسها وأتشرف بالعمل فيها اسمها أراها، منظمة أراها الخيرية، وهي اختصار لوكالة الإغاثة الأمريكية للقرن الإفريقي American Relief Agency for the Horn of Africa. هذه منظمة تأسست من قبل أبناء القرن الإفريقي في ولاية مينيسوتا، وأسسناها قبل 20 سنة تقريبا أو 22 سنة تقريبا. من أبناء القرن الإفريقي فينا إثيوبيين، صوماليين، إريتريين، كينيين وغيره يعني من القرن الإفريقي، حتى نخدم هذه المنطقة لأنها منطقة متشابهة وظروفها متشابهة يعني. نقوم بالعمل الإغاثي والعمل التنموي من تعليم وغير ذلك. نعمل في هذه البلدان القرن الإفريقي، وتحديدا نعمل في السودان، في إثيوبيا، في الصومال، وفي كينيا. وإن كنا أيضا نحاول أن نعمل في جنوب السودان، وأيضا عندنا شراكة مع منظمات في جيبوتي. طبعا لا أحتاج في هذا الجمع أن أقول لماذا لا نعمل في إريتريا، لأنه للأسف الشديد غير مسموح العمل في إريتريا للمنظمات الخيرية، وهذا لسنا نحن الوحيدين. للأسف الشديد هو البلد الوحيد اللي ما في منظمات خيرية وما مسموح العمل به. تم يعني حقيقة أنا لا أريد أن أخذ في التعريف كثير، لكن استطعنا من ناحية الإنجاز أن نبني أكثر من 600 بئر في هذه المنطقة. يعني وزعنا يعني ملايين السلات الغذائية
في ال20 عام الماضية. بنينا عدد من حوالي 5 مدارس، وعندنا برنامج سكول لانش بروجرام أو الوجبة الغذائية المدرسية في عدد من المدارس مستمرة بشكل يومي. المنطقة طبعا كما تعرفون أكبر شيء فيها أن تعاني نقص في الغذاء بسبب الجفاف وكذا. أيضا مسألة الجفاف والتصحر معروفة، ومما يؤدي إلى النزوح والتشرد للأسف الشديد، هذه إما بسبب الحروب وإما بسبب الجفاف. هذه صور قد بالذات الإريتريين يتذكرونها يعني، والصوماليين والإثيوبيين، وللأسف الشديد يعني ما زال التعليم في كثير من المناطق يعني ما زال الناس تستخدم الأدوات القديمة في التعليم. الجانب الصحي أيضا منتشر، يعني الجانب الصحي الأمراض المعدية للأسف الشديد أحيانا ما تجد إمكانيات على الأرض للمساعدة في حلها. هذه صورة التقطت من فريق لنا من عدد من السنوات، كان في الصومال، كان هناك كوليرا في هذه المنطقة، والناس طبعا تعرفون الكوليرا، الناس تموت يعني خلال 72 ساعة. ف يعني فريق العمل بسرعة يعني أتى، وما كنا منظمة صغيرة حتى لا نستطيع أن نوفر أشياء كثيرة، لكن استطعنا أن نأتي بعدد من الأطباء والممرضات وأيضا الدريبات الIV سولوشن، واستخدمنا هذه الشجرة كمركز عمليات، لأنه ما كان في إمكانية، المنطقة نائية وما في أي عيادات، ما في أي انفراستراكشر، ما في أي بنية تحتية. فالناس كانت تأتي تحت هذه الشجرة تأخذ الIV سولوشن أو الدريبات دي ويأخذونهم، ويأتي شخص آخر وهكذا. فريق العمل في نهاية اليوم بعث لنا هذه الصورة توري يعني الجانب الصحي كيف يعني بالذات في الريف المناطق البعيدة كيف مستواه متدني جدا للأسف الشديد يعني. بزعبة من إنا انتي نقبر أبي نسرح نزبل حصر زبالة أفلطون خوننا نعوخ قلس كفتني أراها أمريكاوي محبر رديئات نكرن أفريقيا زبل زي محبر زي قد 10 عامت مسريتو بتوم دقي نايز كبابي خايته مسريتو نسخة أبززو بازي بزح شجرات زلو دق زوبازي مالت السودان، إثيوبيا، كينيا، دو السودان من جنا أتنايون ومس جيبوتي قال زمدنا تعالوا نزبوتات زي كجلجل إلو زخومة محبر أمريكاوي محبر رديئات نكرن أفريقيا زبليو بدقتي بدق زي كباب زي خاطر مسريتو زي محبر زي بتزلوا عقمو بزح نجارات غيرو كواك نبل انت زي كعلنا قال خابو انت قسنا خلينا كان ابزي حدا اقداس يحطو قالو زن صقمات زلوا ناي بفلاي ناي كاب بوقن كاب تي سباوي تكباراتن زمص شجر زلون اذن استغسكون طرح كم زي كونا بروهيو سلازي منتاي ايرترابيلا بالحتو كهلو يخيل يخون جن كبتو كلها نعرفلتو حما قد أم خوينو أب إيرتراز خونه يكون نيرد السرحات كتكايت في قصة زي كونه أب إيرتراز خونه يكون قصاصات كم زلنا مالت حما أننا تسمعنا يقال سالكم يفوتو سلازي انبقر أب منتاي كان نطف انت دايلنا أبززو بازي نطفلو أب كل نجاراتنا نطفلو تحدي رديئت كون كله تخال أيكات أقولقلوت عنا أقولقلوت تمرتي كوينو جن زي أقولقلوت زي كمتي زقباء بتزلنا عقمين إنه بيكونون بفلاي
ኣብዚ ቦታ እዚ ስጋብ ሕጂ ካብ ዝገበርናዮ ነገራት እንተደኣ ክንጠቅስ ኮይና ሓደ 600 ዝኸውን ዒላ ኩዒትና ብሚልዮናት ዝቁፀር ናይ ምግቢ ረድኤት ሂብና ከምኡ እውን 5 ቤት ትምህርትታት ሃኒፅና ኣብ ኣገልግሎት ኣለዋ ብተወሳኺ ድማ ምግቢ ንትምህርቲ ዝብል ፕሮግራምን ኣሎና ኣብዚ ቦታ እዚ ድርቀትን ከምኡ እውን ውግእን ዘስዓቦ ብዙሕ ፀገማት ምህላው ኩላህና እንፈልጦን እንሪኦን እዩ እቲ እንጥቀመሉ እንተዳሪኹሞ ኮይንኩም ካብቲ ሕልፍ ኢልኩም ትስእልን እንተዳሪኹሞ ኣብ ትሕቲ ገረብ ቤት ትምህርቲ ስለዚ ካብ ገረብ ናብ ገዛ ዘይተሰጋገርናሉ ኩነታት ከም ዘሎና ርኢና ማለት እዩ ኣብ ናይ ጥዕና ኣገልግሎት እውን እንተዳ ተመልኪትና እታ ትሪእዋ ዝነበርኩም ገረብ እዚ ኣብ ሓደ እዋን ናይ ኮሌራ ለበዳ ኣብ ሶማል ኣብዚ ተራእየሉ እዩ ነይሩ በቲ ዘሎና ትሕዝቶን ዓቕሚ ሰብን ናብቲ ቦታታት ተጓይና ምክንያቱ ናይ ኮሌራ ዕድል ዝህብ ኣይኮነን እንተዳ ኣብ ሓፂር ግዜ ዘይርኪብካዮ ህይወት ብቐሊሉ ክሓልፍ ስለዝኽእል ስለዚ እታ እትሪእዋ ዝነበርኩም ገረብ ከም ትካል ጥዕና እተገልግል ኮይና ኣብኣ ኢንፊውዥንን ከምኡ እውን ካልእ ነቲ ሕሙም ዝወሃቦ ነገራት ይወሃቦ እሞ ንሱ ዝኣኽሎ ምስ ወሰደ ድማ ታገረብ እውን ንኩሉ ከተእንግድ ስለዘይትኽእል ነቲ ቦታ ይለቅቕ እሞ ካልኦት ዝተወፅዑ ከዓ መፂኦም እቲ ዝወሃብ ኣገልግሎት ዝወሃቦም ስለዚ እዚ ንገዛእ ርእሱ እቲ ናይ ትሕተ ባይታ ናይቲ ትካላት ናይ ትምህርቲ ይኹን ናይ ጥዕና ዘለዎ ድሕረትን ጥንታውነትን ከመልክት ኢለ ነዚ ስእሊ እዚ ኣርእየኩም ስለዚ እቲ ኩነታትና ኣብቲ እንገብሮ ንእሽተይ بعقمنا ነዚ ክትሪእዎ ፀናሕኩም ይመስል شكرا لك استاذ قرماي. انا ما عايز اخذ فتره طويله في التعريف باراها لان عايزين ننتقل للموضوع لكن يعني يمكن لعل يهم لمن لا يعرف اراها ان يعني ان البرامج التي نهتم فيها هي برامج مختلفه تعليم اغاثه توفير مياه كفاله ايتام جانب الصحي مشاريع الاعتماد على الذات أريد أن أركز في ما نقوم به لاتجاه اللاجئين الإريتريين كون هذه المنصة معظم الناس هنا من الإريتريون فيعني أراها يمكن من مشاريع كثيرة قامت بها حقيقة سواء في السودان أو في إثيوبيا أو في جيبوتي أو في اليمن لمساعدة اللاجئين الإريتريين من أكبر مشاريعنا وهي مستمرة حتى هذه اللحظة أكبر مدرستين ثانويتين في يعني في مخيم اللاجئين في مخيم الشقراب أو هي الوحيدتين حقيقة في المخيم يعني تابعة لأراها ففيها يمكن ما يقارب 600 طالب وطالبة في أكبر مخيم للاجئين الإريتريين في شرق السودان. هذا المخيم تأسس سنة 85 وحتى 2011 لم يكن هناك أي تعليم ثانوي لكن يعني الحمد لله بفضل الله ثم بفضل حقيقة إريتريون من الخارج يعني من الجاليات وخاصة في يعني في أخت عزيزة اسمها شيخية زبيبة من أمريكا يعني تبرعت بهذه المدرسة وبنينا هذه المدرسة منذ ذلك الحين يعني أصبحت مدرستين الآن فيعني ما زالت مستمرة تخرج ما شاء الله حاجة أصبحت حتى تغير وجه المخيم حقيقة يعني لأنه لو عندما يكون عندك من يعني 600 طالب وطالبة يتخرجوا من الهاي سكول كل سنة وكثير منهم يذهبون إلى المدارس إلى الجامعات السودانية ونوفر لهم المنح في السودان هذا يعني حقيقة يعني له سوف يعمل على التغيير إن شاء الله الوضع المأساوي لهذا المخيم أيضا يعني مشاريع الآبار في مناطق زي واد شريفي معسكر اللجوء في واد شريفي
عندنا أيضا، وطبعا بالإضافة إلى أن نخدم أيضا المجتمع المحلي سواء كان في السودان أو في إثيوبيا. في إثيوبيا مثلا نحن قدمنا للاجئين في برحلة وأسايتا، وأيضا قدمنا يعني في اليمن وفي جيبوتي، هذه الدول أيضا قدمنا لها. فهذه من المشاريع التي نقوم بها. دكتور، نعم، احنا في الغافلة كنت نفس معنا الغافلة الطبية في المبادرة للتغيير بشراكة من الجمعية الطبية الإسلامية دكتور خليفة ومجموعة ثانية. صحيح. نعم والله هي المشاريع كثيرة، وهذا من المشاريع الحيوية. مشروع القافلة الطبية في الأخوة في المنتدى كان مشاركين فيه هو الجمعية الطبية وآخرين حقيقة يعني. ونحن حقيقة آلية، نحاول أن نكون آلية كمنظمة للجاليات في الغرب أن يساعدوا أهاليهم. يعني نحن عندنا في حملة تبرعات اسمها لايف سيفر كامبين. هي حملة موجودة على الويب سايت عندنا، يعني لأي شخص أو مجموعة تريد أن تقوم بمشروع في منطقة ما، ويكون المشروع مشروع إنساني. نحن نهيئ لهم صفحة بحيث الناس ممكن تتبرع أونلاين من أي مكان في العالم، ويجمع لهذا المشروع تحديدا، وثم نحن كأراهات ننفذه لهم، ثم نرجع إليهم بالتقارير وبالصور وبالفيديوهات. فنحاول أن نكون آلية للجاليات، وبهذه الطريقة يعني ما شاء الله يعني ناس كثيرة قدرت تساعد. الآن عندنا مشروع في أخت عزيزة قائمة به في أمريكا لبناء يمكن 11 مسكن للاجئين في يعني في السودان، مسكن يعني محترم يعني. فيعني هذا الباب إن شاء الله أيضا أنا أتمنى الإخوة أن يطلعوا على الويب سايت araha.org حتى يشوفوا هذه النماذج ويستفيدوا منها، لأنه الإنسان في الغرب أو مثلا في البلدان خارج هذه البلدان المحتاجة أحيانا يحب أن يساعد، لكن لا يعرف الآلية، لا يعرف كيف. يحتاج إلى جهة يثق فيها، يحتاج إلى من يرجع إليه بالتقارير وبالصور وبالفيديوهات. فنحن نوفر هذا، يعني نوفر هذا إن شاء الله. اوكي. بزعبا أراها بزح كزارب يكون جن اتي تنطفلو تمهرتي رديئت كمون زختامات محجاز ماي عنا رئيس مركوسا زياتهم زامسلو نطفتات كايديا ابتين إيرتراويان انهبو دما أتوكيره كم إيرتراويان مبزحتنا وين أبز زلنا أب كزاربية أب سودان أب جيبوتي أب يمن أب إثيوبيا رديئت نقبر مالتي وكابستين نقبرو رديئت كمتي أب لعلى استتقسكو أب كلتي مدايات استمركوسك خوني خلك كمتي نايت بوتو كنتات قال أي نجار أبزخن ذكرون دلي كلتة مسرع السودان كلتة نايك على أي درجة عبيتي نايك على أي درجة بيت مرتات هنتنا أبز وانزي شديش تميتي تمهرها بنفس وقف عمد يمرقا مالتي قدمي كلتشحن عسرت حدني مثلني له دكتور نايك على أي درجات مرتزه بقى أبز كباب زي أي نبران أبز وانزين كلتة عبيت بيت مرتلوانا أبزي بهياب بمتحققاز ناي شيخية زبيبة بزح نابز بيت مرتات زز تقبره نقرات علوس لذي أبز وانزي ناي شديش تميت تمهارو عدل تمهرتي تمهرتون وديهم أب سودان انتخونوين أبتي ناي لعلواي درجات تمهرتون ناي مخصال ناي تمهرت عدل أم مفتار وين نتفينا أود شريفة علاتات بمسرح نتي ناي ماي سقم زلون مفتاحوين سرحات تخايدوني كايدني أبزي إن نتفلو بوتاتات تراين إيرتراويان زتكورة زي كونه دو نايت بوتا زيغاون انتخونه مردينا مردي أب إثيوبيا أب برحلة أب سحيتا خمون أب يمن أب جيبوتين نتوم نايت هاجر اتزيغاتات سبقمات وين لكننا مستناي كالو حاجزات نقبر إينا نحنا
እውን ቀንዲ መሳርሒ ኮይና ከነገልግል ብፍላይ ነቶም ዜጋታት ኣብ ምዕራብ ዝቕመጡ ምስዞም ናይዞም ክረድእዎም ዘለዎም ኣካላት ምስኣቶም ዓቕሞምን ግዲኦምን ክፃወቱ ድማ ከም መሳርሒ ኮይና ንንቀሳቀስ ኢና እዚ ድማ ናህና ነዋፅኣሉ ወይ እውን ንረድኤት ኢልካ ወፈያታት ንቕበለሉ ዌብሳይታት ኣሎ ጥራይ እዚ ዌብሳይታት እዚ ፈሊጥካ ኣብኡ እንታይ ክትገብር ከም ዘለካ ከመይ ጌርካ እውን ወፈያካ ክትተቕርብ ከም ዘለካ ምፍላጥ ጥራሕ እዩ ዘድሊ እዚ ሓበሬታ እዚ እውን ኣብ ኩላህና ክበፅሕን ኩላህና ክንፈልጦን ፅቡቅ ኮይኑ ይስምዓና ንሕና እቲ ካብቲ ወሃብ ወፈያ ዝተኣከበ ወፈያ ኣብቲ መዓልኡን ኣብቲ ቦትኡን ናይ ምብፃሕ ድማ ከም ቀንዲ ድልድል ኮይና ክንሰርሕ ሓደ ካብቲ ስራሓትና እዩ ኣብዚ እዋን እዚ ንገዛእ ርእሱ 11 መንበሪ ገዛ ናይ ምስራሕ ውጥን ኣሎ ማለት ስለዚ ብጠቕላልኡ ብፍላይ ምዚ ኣብ ምዕራብ ዝርከብ ህዝብና ምስኡ እንዳተረኸብካ ካብኡ እውን ንነብሱን ንወገኑን ንህዝቡን ንክሕግዝ ነቲ ዝገብሮ ሓገዝ ከዓ ኣብቲ ሓጋዚ ናይ ምብፃሕ መሳርሒ ድልድል ኮይና ክንሰርሕን ድልዋት ኢና نسرح من لنا. وأنا من هنا أحيي حقيقة كثير من الجالية يعني في الجالية الإريترية كثير من الناس اللي تعاونوا معنا واستطعنا معا إنه يعني ننفذ مشاريع كثيرة يعني أشيد بمثلا حقيقة أنا ذكرت يمكن زبيبة لكن في هناك أيضا الأخت ليلى في أمريكا مع الEMCM مع الEMC دائما يقومون بمساعدة اللاجئين ويعني عبر أراها أيضا هناك إريتريون من كاليفورنيا في نورث كاليفورنيا أيضا دائما يساعدون يعني فأنا أحييهم. أيضا العام الماضي عملنا مشروع كبير مع United Eritreans to fight COVID-19 أو الإريتريون المتحدون لمكافحة مرض الجائحة وأيضا تعاونوا معنا واستطعنا أن نساعد يعني أكثر من ما يقارب 5000 شخص في كل من السودان وإثيوبيا نعم إثيوبيا والسودان في هذا البلدين يعني من لاجئين قدامى إلى لاجئين جدد في الخرطوم في اللاجئين الإريتريين في الخرطوم اللاجئين الإريتريين في الشقراب حقيقة والمعاقين يعني قدمنا للمدارس الإريترية في السودان مساعدات فالتحية لهؤلاء كل من حقيقة بذل جهد في هذا الاتجاه. أبزين بزحات إريتراويان محبركم كمسجني فتول مخنياتو بزح حجزات زقبرو تراي نزبيبا مذكري خون دين كارل أوتوين حنت حفتنا كاب ANC تسمى يذكرون دقيمون تذكرنا دكتور EMC من هي اللي من EMC Eritrean I think Eritrean Muslim Council. Okay. كم أون إريتراويان أب سمين كاليفورنيا حجزات يقربون زياتهم كمسجنهم يفتوا حبرات إريتراويان من مكات كوفيد وين زياتهم أب تحالف حجزات أقربهم إذا حجز زوين أب سودان أب إثيوبيان تطعمنا له أب تومناي نبارو سدتنياتاتن متم مفريت سدتنياتاتنا كم أنتم حدشت سدتنياتاتن أب كارتوم يخون أب شجراب كم أون نايتم أكال سمكلان وأكال سجمان أب تيبوتاتات الزلو كله تترخ بحجز نابزياتهم زتكور حجزات وين كابز استفعل عليه إريتراويان محبر قواماتن إريتراويان أب نورس كاليفورنيا حبرات إريتراويان نمكات وين نمكتا كوفيدن
እዚኣቶም ኩሎም ከመስግኖም ፈትዎ ሓገዛቶም ዘበርከቱ ወፈያታቶም ዘበርከቱ እዮም እቲ ዘበርከቱ እዮም ወፈያታቶም ድማ ኣብ ሱዳን ብፍላይ ኣብቲ ናይ ለበዳት ኮቪድ ተጠቂምናሉ ኣብ ሱዳን ኣብ ዝተፈላለዩ ቦታታት ካብ ካርቱም ሸገራብ ኣብቲ ናይ ቀደምና ስደተኛታት ቦታ ከምኡውን ኣብ ዝሕድሽ ናይ ስደተኛታት ቦታ ከም በዓል ሸሪፈይ ዝኣመሰሉ ከምኡውን ኣካል ስንኩላን ተጠቂምናሉ الآن يمكن نرجع لموضوعنا لعنوان الحلقة وهو يعني التحديات والآفاق وأنا حقيقة أتناول هذا الموضوع من خلال الخبرة اللي يعني اكتسبتها الخبرة القليلة اللي اكتسبتها في 20 سنة والعمل مع الآخرين حاولت أضع التحديات التي يعني واجهناها ولو التحديات التي أتوقع أن كثير من المنظمات تعاني منها وسأذكر يعني يمكن كل تحدي وبعدين أعطي فرصة للأخ قرماية حتى يشرح أول تحدي أقول يعني بالنسبة للمنظمات الخيرية هو تحدي التمويل وجمع المال وتنويع مصادر التبرعات وخاصة للمنظمات الصغيرة هذا طبعا تحدي يعني كبير تواجهه المنظمات دائما المنظمات الخيرية تبدأ العام الجديد وتوافق على ميزانية كما يقال ميزانية متوقعية أو تقديرية ما في يعني أنت ما عندك شيء ثابت مثل الشركات التجارية يكون عندك رأس المال موجود وتتحرك به لا هنا العكس هنا أنت تتحرك حتى تحصل على رأس المال اللي هو بعدها تحوله إلى مشاريع خيرية فهذا التحدي طبعا كبير وخاصة في بداية المنظمات الخيرية وأصبح هو جمع المال نفسه أصبح فن ما أصبح مثل زمان يعني الناس تأتي إليها في التجمعات الآن أصبحت مصادر التبرعات يعني كثيرة ومتنوعة من سوشيال ميديا يعني التواصل الاجتماعي عبر الفيسبوك وجوجل وغيرها يعني والجرانتس ويعني حضور التجمعات البشرية يعني التحدي أنك أنت كيف جمع المال وإقناع الناس بأن يتبرعوا ما هو أمر سهل هو هذا من التحديات الكبيرة حجي أبتي قندي بداينا خنملس بدهوتاتن تثبيتاتن زبليو كابتي زواحل القوة تمكرونا أسرع عمت بزح شقراتيو زقاتم شقرات زي قاتمو دارقا ሰብኣዊ ትካል የለን ክበሃል ይከኣል ብፍላይ እዚ ሽግራት እዚ እንታይ ይመስል እንተዳልና ትኽብቐንዱ እቲ ናይ ምወላ ሽግር እዩ ንሱ ከዓ ገንዘብ ናይ ምእካብን ነቲ ገንዘብ ምርካብን ዘለካ ፀገማት እዩ ኣቐድም ኣቢልካ ዝኾነ ይኹን ስራሕ ክትገብር ባጀት ክህልወካ ኣለዎ ኣብዚ ግን ኣብ ናህና كم زناي تكالاتم ويناي نقد تكالات تجنزب عب إذا هاليو دحار نتجنزب باجت ينزجبرو أيقونن كم يكونن نحنا بغندو قدم تي جنزب كتكبن تجنزب كتركبن لعلن تحتم مبالالو بدحريو خا تي نزجنزب زي باجت الناي مقبارن ويز نزجنزب زي أم علا ناي مو عالم سلزي تي كند سجم እቲ ምእካብ ናይቲ ገንዘብን ከምኡውን ነቶም ወፈያ ዝህቡ ምዕጋብን ወፈኦም ኣብ እዋኑን ኣብ ግዚኡን ከም ትረኽቦ ምግባርን ኣብዚ ዘለካ ፀገም እዩ እቲ ቀንዲ ፀገምና ሓደ ቅድሚ ሕጂ እቲ ጥራይ ወፈያ ክትእክም ተደኣ ኮንካ ብኣካል ምምካብ ነቶም ዝምልከቶም ኣካላት ወይ እውን ነቶም ወፈያ ክገብሩዮም ኢልካ ትስበዮም ኣካላት ትርካብ እዩ ነይሩ ኣብዚ እዋን እዚ ግን መራኸቢ ብዙሓን ብብዙሕ ብኩሉ መልክዓቱ ኣጂ ክንዝብሓልና ኩሉ በዚኣቶም ኣቢልካ ክእከበሉ ዝኽእል እዩ ነዚ ንክኸውን ግን ቀንዲ እቲ ምዕጋብ ነቲ ከወፊ ዝኽእል ኣካል ኣብ ትገብሮ
ሳዕሪ እዚ ስለዚ እዚ ሓደ እቲ ብድሆታት እዩ ብቐንዱ ናይ ገንዘብ ወይ ናይ ምወላእ ፕሮጀክት ሰሪዕካ ነቲ ፕሮጀክት ናይ ምወላእ ናይ ምዋሉ ፀገም እዩ ዝዓበየ ፀገም ከዓ ናይ ገንዘብ ፀገም ማለት እዩ أنا نسيت أن أذكر أنه التحديات يعني يمكن تقسيمها إلى جانبين في تحديات داخلية وفي تحديات خارجية فأنا بدأت بالتحديات الداخلية يعني داخل المنظمة ما هي التحديات التي تواجه العاملين في العمل الإنساني فذكرنا موضوع التمويل تحدي التمويل التحدي الآخر هو العنصر البشري العامل في المنظمات الخيرية أيضا هذا تحدي لأنه يعني القطاع الإنساني هو قطاع الرواتب فيه بسيطة ما محفزة والحوافز فيه قليلة وما يذهب إليه إلا من فعلا يعني يرغب أن يعمل في هذا العمل يعني وأن يذهب إليه لأكثر من راتب يعني ما فقط ولذلك دائما بالذات في الدول أنا هنا أتكلم في العمل الإنساني في مثلا في المنظمات التي تعمل في العمل الإنساني تجد صعوبة في الحصول على العنصر البشري المؤهل والراغب بسبب يعني يعني الحوافز أو التعويضات ليست مناسبة مقارنة بالشركات التجارية أو القطاع الحكومي فهذا دائما في إشكالية أيضا العمل في المنظمات الخيرية العمل كبير يعني الإنسان ما هو محدد بشغلة معينة بل يقوم بأشغال كثيرة جدا ولذلك تحتاج نوعية معينة من الناس مستعدين أن يضحوا بأوقاتهم وما تلتزم ب8 ساعات عمل وشيء من هذا القبيل فلذلك هذا بيجعل في تحدي أن تجد الكادر المؤهل الراغب الذي يريد أن يضحي فهذه واحدة من الإشكاليات مسألة التحديات العنصر البشري أيضا من ضمن تحديات العنصر البشري وهذا فقط يعني ممكن للمنظمات الإنسانية العاملة في دول كثيرة هو تحدي إدارة الاختلافات الثقافية بين العاملين لأن المنظمات الإنسانية تعمل في أكثر من دول أو أكثر من دولة وهناك اختلاف ثقافي هناك اختلافات لغوية هناك يعني المقر الرئيسي في بلد الفرق العمل في بلدان أخرى الأوقات مختلفة يعني فإدارة هذا الاختلاف الثقافي والتنوع العرقي ليس بالأمر السهل يعني أنا الآن مثلا عندنا هنا في أراها نصف العاملين عندنا في المقر الرئيسي أمريكان بيض نصفهم أمريكان من أصول القرن الأفريقي وحتى أصول القرن الأفريقي من دول مختلفة فإدارة هذا التنوع الثقافي في المنظمات الإنسانية ليس بالأمر يعني السهل وهو من التحديات الداخلية. أوكي. እቲ ብድሆታት ቀድማ ቢለኳ ኣብ ክልተ ክኸፍሎ ነይሩ ውሽጣዊ ብድሆን ወፃዊ ብድሆን ሕጂ እቲ ውሽጣዊ ብድሆታትና ሓደ እቲ ናይ ምወላ ክኸውን እንከሎ እቲ ካልኣይ እውን ናይ ሰብኣዊ ጉልበት ሽግር እዩ እዚ ሰብኣዊ ጉልበት ኣብዚ ጉዳይ እዚ ከም ዓቢ ውጥን ወይ ዓቢ ስራሕ እዚ ኣብዚ ጉዳይ ኣብዚ መዳይ ዝሰርሑ ሰባት ብዓቕምን ብድልውነትን ብብቕዓትን ከምቲ ዝድለዩ ክትረክብ ብጣዕሚ ኣሸጋሪ ምክንያቱ ደሞዝ ውሕድ እዩ ኣተባባዓይ ኣይኮነን እቲ ኣብኡ ዝሳተፍ ስለዚ ናይ ግድነት ድልየትን ድልውነትን ብዓቕሙ ከዓ ዓቕሚ ዘለዎ ክኸውን ይግባእ ስለዚ ነዚ ኩሉ ንኽትረክብ ሓደ ፀገም እዩ ካልኣይ እቲ ስራሕ ንገዛእሱ ወሰን ዘይብሉ ስራሕ ስለ ዝኾነ ሓደ ሰብ ከዓ ዝተፈላለየ ስራሓት እውን ክሰርሕ ስለ ዘለዎ ኣብዚ እቲ ብቕዓት ክህልዎ ኣለዎ ከምኡ እውን መስዋእትነት ዝኸፍል ካድር ክኸውን ኣለዎ ስለዚ
بقعتن دلونتن مسواتن اي مخفالن نزو كل عقوب كوينو كجبر زخيل كأ زتبابع اتاوي مستينا كالوت ناي سراحات اتاوخ تريون كل خاص سلازي بلو سقاب كندي اسقامي مخانو اذا عينه السبزي نمركابي ثالثاي نتبي من محدار بزحنت نايزوم ابز سراحات زيز الساتفو سراحتنياتات يزوين بباهلي بلمدي بقانقوا بهاجر بكل زتفعلالو سلازخونو نزياتهم نجزارسو بحبار حدنت نايز بزحنت زين خترغاغس اسقامين مثالي قاليو مبزحتو تسرحاتنا بزي كتقص صنحي كبابيتاتنا يقرن افريقيا خوينو اتي ماكلاي بصحفتنا خا اب امريكا يخون سلازي زمونغو خلطيو زلو فللين كابولنا بودما اوشتتي اب امريكا زلو بصحفتنا فرقم صعدو امريكاويان كخونن كلو تخال اي فرق دما امريكاويان تقماطو ويتولادو ويزيكاتات نايزي انبلو زلنا كبابي يخون سلازي ازي كله ازي وين ازي بزحنتات ازي بحبار تقانيو كم زسرح مقبارو حدا كابت بدهوتات ناي تي محبرة ناي سب أو سرحات بدهوتاتي. التحدي الآخر اللي يواجه منظمات العمل الإنساني هو تحدي التفكير الاستراتيجي على المدى الطويل ووضع الخطط الاستراتيجية حتى تكون المنظمة فاعلة. وإذا وضعت الخطط الاستراتيجية هل يتم تنفيذها أم تكون حبر على ورق أو في الرف؟ أسئلة مثل يعني مدى تأثير عمل المنظمات على الأرض؟ يعني أنا كمنظمة مثلا ما تأثيري على الأرض؟ ما المشاريع التي أقوم بها؟ ما جدوى هذه المشاريع؟ في مرض أحيانا يصيب المنظمات بشكل عام إذا لم تراجع نفسها، وهو أنها تكون مشغولة بتنفيذ المشاريع لكن لا تأخذ فرصة أن تقول هذه المشاريع هل هي فعلا مشاريع مهمة؟ هل هذه المشاريع فعلا قاعد تغطي الحوجة؟ هل هناك مشاريع أفضل منها؟ هل أنا كمنظمة يعني أقوم بمشاريع وفق ما يطلبه المتبرعون زي ما عندنا ما يطلبه المستمعون؟ فأيضا المنظمات عندها مشكلة ما يطلبه المتبرعون. المتبرع أحيانا يريد شيء معين، لكن أنت على الأرض موجود تعرف أن الناس بحاجة إلى مشروع آخر. هذا التفكير الاستراتيجي والمراجعة المستمرة في العمل أنا أراه من التحديات الكبيرة، لأنه كثير من المنظمات نحن كلنا يعني ننشغل بالعمل ويكون العمل روتين وبالتالي الفاعلية قد تقل مع الزمن، وخاصة أن الموارد يعني قليلة. فكيف يعني دائما عملنا يكون استراتيجي وفاعل وتكون هناك مراجعة مستمرة وعدم فقط تنفيذ نفس المشاريع التقليدية المتعارف عليها مثل الآبار ومثل الغسالات الغذائية، وبس تكرار هذا الأمر دون النظر إلى ما يؤدي هذا، يعني ما يؤديه أو ما النتائج هذه المشاريع. هل نحن فعلا قاعد نساعد الناس وننتشلهم أم قاعد نشيع ثقافة الاعتماد على الغير والاعتماد على المساعدات الخارجية؟ هل أنا أركز على المشاريع التي يعني تجعل الناس يقفون على أقدامهم أم قاعد أعطي مشاريع تجعل الناس يعتمدوا على المساعدات الخارجية؟ هذه التساؤلات وهذه المراجعات مهم، لكنها تحدي لأنه الكل مشغول في هذه المنظمات. قصيلون ريو استراتيجيكاو بدهون غزارسو استراتيجيكاوي رأي مهلاوي رأي أقمتك دما أبتي
ተቐምጦ ራእይ ስትራቴጂካዊ ራእይ ትግባሪኡ ተኽእሎ ዘለዎ ድዩ ስለዚ እዚ ድማ እቲ ዝተቐመጠ ፕሮጀክት ቁኑዕ ድዩ ኢልካ ምርኣይ የድሊ ስለዚ እዚ ብሓደ ወገን ክኸውን ከሎ በቲ ካልኣይ ኮንኩን ምግዛእ ርሱ ወፈይቲ ከምቲ ዝደልይዎ ድዩ እቲ ወፈያ ኣብቲ ቦትኡ ዝኸይድ ካልእ ተደጋጋሚ ስራሕ ምስራሕ ተደጋጋሚ ስራሕ ምስራሕ ምግዛእ ርሱ እዚ ዳግመ ግምገማ ክግበረሉ ካብ ዝግብኦ ስራሓት እዩ ምክንያቱ ስራሓትካ ስትራቴጂካዊ ኮይኑ ግብራዊ ኮይኑ ዝሕደስ ከዓ ክኸውን ኣለዎ ደጋጊምካ ኩሉ ግዜ ሓደ ዓይነት ስራሕ ምስራሕ ረድኤት መሃብ ዕሩቕ ምኽዳን ንዝሓመመ ገለ መድሃኒት ኣምፂካ መሃብ ጥራሕ እዚ ንገዛእ ርሱ ነቲ ረድኤት እትህቦ ዘለኻ የጋላግሎ ድዩ ዘሎ ካብቲ ዘለዎ ፀገምን ካብቲ ዘለዎ እንታሽ ብኣንፃሩ እቲ እትገብሮ ዘለኻ ኣብ ክንዲ ተደጋጋሚ ዝኸውን ኣብ ክንዲ ዘጋላግሎ ንገዛእ ርሱ ባህሊ ናይ ኣብ ካልኦት ምውርካት ስለዘጥሪ ስለዚ ካብቲ ሓደጋ ኣይተውፅኦን ዘለኻ እዚ ብተደጋጋሚ ኣብቲ እትገብሮ ስራሓት ብመፅናዕትን ሓድሽ እናተኣታቱኻ ክትገብሮ ይግባእካ ግን ኣብቲ ተደለካ ስራሕ ከዓ እዚ ግን ኩሉ ግዜ እቲ ኣብዚ ስራሕ እዚ ዝንቀሳቀሱ ሰባት ኣብተን ዝሰርሕዎን ዘለው ስራሓት ጥራሕ ስለዝተሸሙ ወይ ስለዝተታሕዙ ናይ ስትራቴጂካዊ ራእይ ኣቐሚጥካ ራእይ ግብራዊ ምዃኑን ዘይምኻውን ምርሚርካ እንደገና ግብራዊ ኣብ ዘይኮነሉ ዳግመ ግምገማ ጌርካ ናይ ምሕዳስ እዚ ዓይነት ስራሓት ስለዘይካየድ እውን ሓደ ካብቲ ብድሆታት ናይዚ ናይ ሰብኣዊ ስራሓት ብድሆ እዩ العمل الخيري طبعا تطور يعني يمكن معظم الناس يعرفون العمل الخيري بشكله البسيط لكن العمل الخيري في العقود الأخيرة تطور وأصبح قطاع له قوانينه ومعاييره التي تحكمه وأصبح يعني علم وتخصص يدرس في الجامعات يعني ممكن الآن في هناك كثير من الجامعات اللي تخرج ماجستير ودكتوراه في إدارة المنظمات الخيرية فلم يعد العمل الخيري كما كان في السابق يعني تطوعا فقط أصبح له يعني موظفون وفرق على الأرض لأن المتطلبات كثرت ومن قبل الحكومات ومن قبل المتبرعين فلذلك يعني العمل الخيري إدارة العمل الخيري أو إدارة المؤسسات الخيرية لم تعد بسيطة أصبحت معقدة وتحتاج وهذه من بين التحديات التي يعني نقابلها هو أنه النظام الداخلي للمؤسسة في إدارة العمل في إدارة المشاريع في إدارة الأموال وضع السياسات التي تحكم هذه المنظمة والإجراءات والمتبعة في كل حالة يعني العمل المؤسسي داخل هذه المؤسسات أصبح ضرورة وإلا يعني ما ينفع طبعا الآن النظام الشخص الواحد الذي يدير العمل بإنما أصبحت المؤسسية يعني المنظمات التي تستمر هي المنظمات التي تستطيع أن تستمر حتى لو اختفى مؤسسها لماذا؟ لأن هناك مؤسسية لأن هناك سياسات محددة لأن هناك نظام داخلي متبع يحمي المنظمة ويحمي المتبرعين ويحمي يعني يؤدي أن هذه المنظمة تكون منظمة موثوق بها فهذا النظام الداخلي للمؤسسة هو تحدي لأنه الكثير من العاملين في العمل الإنساني يأتون العمل الإنساني ما عندهم الخلفية الاحترافية في العمل الخيري وكلنا يعني ما عندنا في هذا العمل لكننا نجد الآن أنه كل هذه الأشياء مطلوبة وإلا المنظمة ممكن أو المؤسسات تقع في أخطاء يعني قد يؤدي إلى قفلها أو يعني ذهاب الناس منها وعدم التبرع لها يعني.
وفقدان الثقة في المجتمع. فهذا التحدي اللي هو تأسيس مؤسسية أو نظام داخلي جيد داخل المؤسسة أصبح أيضا من التحديات ومن الضروريات الآن. تقصلين رؤوت بالدهود ما تكلاوي السرارحان وشتاوي حقتاتني نايردي سراحات أبزلومي مع بيلومي يوم زجزهم حق اللوم حنص حق اللوم كم أول نايردي سراحات لومي كم تقدم ناي قبل سنة راح الكاز خياس زي كونه سنة في التقوينو أبي يونيفرسيتي كم تمهرتي يوهب أبزل أواني سلزي أتي من محدار وين بقو درجة وسبسب زبالة سلوز خونه أتي وش أو من محدار جنزب زملكة علو محدرات زملكة علو بروجكتات زملكة علو جمجمة كوتا كله تكالاو سراحات زكاية دلو سراحيو سلزي إذا سراح زي لومي كمتي قدمها بيلنا الرئوز نبرة تراي بدليتن بحيلن بقعتن ما حدث بزخيت زي كونه بتكالاو سراح كوين زخيت زلو سراحاتي سلازي تتكال اتسب انت قدلي ويسب انت زيلو تكالاو سلازي كونه تأثر رحا كالسالي يخون فلا إذا أما إعراض نرئوز لنا سبقاوي تكالات ريديات وين سبقاوي محدراتات إذا موازين جزاء رسو عقمي زدلي حقتاتو زفلت كمي جيرو كواسع كم زلو زفلت أمون كخون توم وهابتن وفيتن وينت أمامينهم جنزبهم نخبوه إزي تكالاو أسرار حزي كمال الله إزي انت ذا زي ماليو نجزاء رسو عبي شجر يودق بحرب شجر موضع قدما أب معصاون وين كابتي إذا عين السراح كاب مزوتارن بإذا عين السراحات كان من قسقاسن يقد مالتي بحديث لذي لومي تكالاون هنص حقاون زمال أجباب السرار حايز اللو سلازي إذا وين حدا خدت بدهوتاتيو إذا أبزي هلو هلاويين عايز تكالزي فسيمكا كالرجاجس أي كإلني بكل وجن بحقي كتحازي خيل كالوت أو فيتي نجزع رسول متمان سلازي تعيو وفياتات كهو يخلون وفيان تدع زي باللدمان تيزلو بروجكت ديونا كي عمو دليل اللو سرحات وين كعم ما يكلن سلازي زوين اتي حدا كابتوم بدهوتاتو تكالاو السرارحان وشتاو حقتاتن. ما شاء الله على إمكانياتك أستاذ قرماي، يديك العافية. هذه يعني أهم التحديات الداخلية داخل المؤسسات. يمكن أنا يعني ما أبي أطيل في هذا الأمر كثير، لكن أريد أن أنتقل إلى التحديات الخارجية، وهي تحديات كبيرة. طبعا في تحديات، في التحديات الخارجية في تحديات الطبيعة والظروف، مثلا التغيرات المناخية. هذه الآن أكبر تحدي يواجه المنظمات الإنسانية، لأنه وتيرة الكوارث أصبحت كثيرة بسبب التغيرات المناخية، وخاصة في منطقة القرن الإفريقي. هذه المنطقة يعني أصبحت ما بين جفاف وما بين فيضانات، يعني تو اكستريم أو تطرف في الجانبين. فنحن الآن مشاريعنا الإغاثية في القرن الإفريقي أصبحت معروفة، يعني يا إما يعني التخفيف على متضرري الفيضانات أو التخفيف على متضرري الجفاف. فهذا يعني المناخ يلعب دور كبير. أيضا الحروب أيضا من التحديات الكبيرة، لأنه حقيقة تدمر ما بناه الإنسان، مثل التغيرات المناخية. يأتي فيضان فيدمر قرية بكاملها، الناس اللي بيوتها بنتها 20 سنة 30 سنة تذهب. أيضا الحروب، بلد كان ماشي كويس ممكن يرجع إلى الخلف بسبب الحروب، وهناك يعني تدمير للتطور اللي حصل يعني، ولعله
ما يحصل الآن في إثيوبيا يعني للأسف الشديد أيضا يعني شاهد على هذا الأمر. هذا البلد كان ماشي كويس في السنين الأخيرة، لكن الحرب الآن دمرت الكثير. فهذا طبعا أكبر تحدي، لأنه قد يعتبره بعض الناس يمكن فرص للعمل الإنساني، لكن العمل الإنساني هو للبناء وليس للهدم. فلذلك يعني التغيرات المناخية والحروب هي من التحديات الرئيسية، والآن وتيرتها زادت للأسف الشديد. እቲ ካልኣይ ማለት ኣብቲ ናይ ውሽጣዊ ብድሆታት በዚ ከለና ርኢና ኣለና። ኣብቲ ናይ ወፃኢ ብድሆታት ክንምለስ ከለና እቲ ናይ ወፃኢ ብድሆታት እንታይን የጠቃልል ድማ ክንርኢ ኣለና። ሓደ እቲ ኩነታት ከባቢያዊ ትርኢዮታትን ከምኡ እውን ውግኣትን እዮም። እዚኣቶም እዮም እቶም ውሽጢ ግዳማዊ። ብፍላይ ኣብዚ እዋን እዚ እቲ ከባቢያዊ ሽግራት ብዓቢ ብሓያል ህርመትን ብቁልጡፍ ህርመትን ኣብ ብክልተ ዝተጋራጨው ብክልተ ዝተፈላለዩ መንገድታት ክኸይድ ንርኢ። በቲ ሓደ ወገን ድርቀት፣ በቲ ሓደ ወገን ድማ ናይ ውሕጅን ንዑ ዝኣመሰልን ንርኢ። ከምኡ እውን ምዚ እዚኣቶም ድርቀትን ዘኸተልዎ ጉድኣት ኩላህና ንፈልጦ እዩ። ብርሰት ናይ ንብረት ኣለዎም፣ ብርሰት ናይ ህይወት ኣለዎም፣ ሕማምን ካልእ ንዕኦም ዝኣመሰሉ ነገራትን ተኣኸቲሎም ዝመፁ ክኸውን ከሎ ብቀሊል ደረጃ ዘይርአ ድማ እቲ ብዓብዩ እቲ ናይ ውግእ ኩነታት ኣሎ። ውግእ እውን ዓቢ ነቲ ዕንቅፋት ናይ ምዕባለ ኮይኑ ኩሉ ዝሃነፅካዮን ኩሉ ዝተኸልካዮን ዘፍርስ እዩ። ሕማቅ ኣጋጣሚ ኮይኑ ፅቡቅ ኣብ ዝሓለፈ እዋናት ፅቡቅ ከይፀንሕ ኢትዮጵያ ንገዛ ርእሱ ኣብዚ ዝሓለፈ ቅንያት ኣብ ዓመታት ኣብ ዝርአናዮ ኣብ ከምዚ ዓይነት ሽግር ተሸሚሙ ኩሉ ዝተተኽለን ኩሉ ዝተሃንፀን ኩሉ ዝፈረየን ክሓርር ዝተሃንፀ ክወድቕ ንሪኦ ኣለና። እዚ ንገለ ናይ ረድኤት ትካላት ከም ናይ ስራሕ ዕድል ጌርካ ክቁፀር ይከኣል ይኸውን። ግን ረድኤት ክበሃል እንከሎ ማለት ምትካል፣ ምምስራት፣ ምምዕባል እምበር ነገራት ክፈርሱ እሞ ንሱ ከዓ ክዕሪ ማለት ከም ዘይኮነ ከዓ ብሩህ ክኸውን ኣለዎ። من التحديات الخارجية عدم وجود تنسيق بالقدر المطلوب بين المنظمات لتجنب الازدواجية وللاستفادة من الموارد المحدودة بشكل أفضل. يعني هذه للأسف الشديد تحدي مستمر على مستوى المنظمات الكبيرة. هناك تنسيق هناك كلاستر في كل بلد تقريبا أو تجمع للمنظمات الخيرية الكبيرة، يعني يتبادل فيه المعلومات ويناقش فيه. لكن المنظمات الصغيرة وهي فاعلة إلى حد كبير حقيقة، هي الموجودة على الأرض يعني بشكل أكثر فاعلية من وجهة نظري. هذه المنظمات إلى الآن التنسيق بينها يكاد إما يكون معدوم أو يكاد ضعيف يعني. والتنسيق مهم لأنه لو ما الناس خططت معا ممكن تكون هناك ازدواجية. يعني بس لو أخذنا مثال الآن، عدد من المنظمات تعمل مثلا في شرق السودان أو في إثيوبيا في منطقة ما، وعندك برنامج أو مشروع مثل مشروع الأيتام، كفالة الأيتام. يأتي يتيم يكفل عندي، ثم هذا نفس اليتيم يأتي ويذهب إلى المنظمة الأخرى وقد تكفله المنظمة الأخرى، وممكن يمشي 2-3 منظمات، ولا واحدة من المنظمات هذه ممكن أن تعرف أن هذا اليتيم مكفول من قبل كل هذه المنظمات، بينما هناك أيتام يحتاجون إلى الكفالة ولا يجدوا. فلو كان هناك في تنسيق يعني وتبادل للمعلومات يمكن الناس تحد من هذا حتى إيش الفائدة تعم، وحتى نستطيع أن مثلا نكفل أكبر عدد من الأيتام. هذا فقط كمثال، لكن التنسيق مطلوب في أشياء كثيرة حتى الناس ما يعني تعمل نفس المشاريع أو تكثر مشاريع في منطقة معينة بينما مناطق أخرى ما فيها. كل هذا يعني يحتاج إلى تنسيق للاستفادة من الموارد المحدودة.
صبو حنت نجار أذكر كأني دكتور نجزا أرسو بحدا بوتا حنت هوسبيتال أب حدا بوتا كلت تستفعل على أنت عشان مسرحين أب العلي دينك صرحوا أي تفلتن نجزا أرسو أب كالك ندز صرحة تخال أي هوسبيتال بزخونة تي قال أي ناي وسائي بدهوتاتنا دما مالت حبريتاتات زي ملوات ويون زي موهاد ناي توم سباتيوم أبزخاء ناي بروجكت مدقاقام يرئي مالتيو أب عبيتي تكالات إذا عينت ملوهاد ناي حبريتاتات ملوات سلازهلو كام مدقاقام ناي حادة بروجكت أب حادة بوتا بحادة جنزب نجزا رسو أب استفعل على حادين أب تخالق تخيط سلازي بحدا اوان كلت استفعل عليه وي اب كلت استفعل عليه بوتاتات نتي تكبر زكال نجر تكبر مالتي سلازي ازي ملوات ناي حبريتان موهاد ناي سراحاتن ابتن اشتو جبرت خنسن جبراويان انكلوا جن ازي موهادن ناي حبريتان ملوات ان سلازي لو ازي حدا كابت بدهوتاتنين مثالين متكاس انت دا حدا بروجكت حدا تكال زختامات ناي مقلاي بروجرام هالليو وبروجكت هالليو أب حدا بوتا خيدو نت بروجكت ناتو يتكبرمو اتزختام مسيو بوي اللي اندجينا خا تخال ايتي اب ذا سيم بوتا ابتي سلازلخا اندجينا خا انا اب اخيدو اللي سالسيتو انت مسات اندجينا انا اب اخيدو اللي سلازي نحدا زختام اب كند بسلسته زتفعل عليها سان موهاد سراحاتن حبريتاتات ملواتن أب حدا بوتا عقمن جنزبن كاب زفتسا مخالقت كاب زعقمتات الزي سلازو بخرو نزي كتكم مخالة سلازي انت دا حبريتاتات تلاوي تنجن استخا زختام أب زخت ألم كلها أنا دما أب كالق بوتا ويتا خالقيت دما أب كالق بويتا زختام تألي ويون ات بروجكت بخالق ملك كتقربو التخيل سلازي بحصيرو انتاين مباليو اتي حبريتانا يملوات موهاد ناي سرحات حدا كابتي صقمات نايزن بفلاينا نايزن نعشتو تكالات امخا بتعمي ابايتا ابسرح زلوات تكالات سلازخونه بوحد مالت بحدا نوح نسفح بوتا عمالو زقبان سان حبريتاتات ملوات كل عقمن ناب حدا بوتا ناب حدا سب وين بحدا حبرتسب ترايزو كله سرحاتي سرحمه. التحدي الآخر الذي يواجه المنظمات العاملة في القطاع الإنساني هو تحدي توفر المعلومة والدراسات، بحيث هذه المنظمات تعمل من خلال داتا، من خلال معلومات، من خلال دراسات جدوى، من خلال يعني دراسة احتياجات للمنطقة اللي هي شغالة فيها. أنت تأتي في قرية أو في مدينة، يعني ما في معلومات ما هي الاحتياجات لهذه المدينة أو لهذه القرية في الجانب التعليمي، في الجانب الصحي، في الجانب الاجتماعي، لأنه هذه المعلومات توفرت يعني تساعد كثير جدا لهذه المنظمات في عملها. العمل ما يكون عشوائي، وأيضا ما في دراسات جدوى، ما في أولويات. طيب أنا هذه الاحتياجات موجودة، طيب أي واحدة أولى؟ طبعا هذا دور الحكومات، وللأسف الشديد الحكومات في منطقتنا حكومات ضعيفة، ودورها يعني لا يرقى إلى الدور الذي يعني المطلوب. فهذه من التحديات، لأنه هذه المنظمات الصغيرة تأتي وتقوم بمشاريع وفق المعلومات المتوفرة لها، وقد تكون هذه المعلومات غير صحيحة، أو هناك أولويات في منطقة أخرى، أو المفترض أن يكون التركيز في مشروع التعليمي ليس في المشروع الصحي أو العكس. يعني هناك إشكالية حقيقة في توفر المعلومات والدراسات، وأحيانا هذه المنظمات الصغيرة تصرف لأنه في أموال لدراسة الجدوى،
أو لعمل دراسات. فهذه أيضا إشكالية كبيرة حقيقة. يعني العمل يكون أفضل لو هناك هذه الدراسات وهذه المعلومات متوفرة وقامت بها الحكومات على المستويات المحلية، ووفرت هذه المعلومات لهذه المنظمات، بل وترشدها وتوجهها إلى المناطق الأكثر حوجة وهكذا. يعني بدل ما يكون هناك تركيز على منطقة معينة أو لسهولة الوصول إليها، بينما مناطق أكثر حوجة لا تجد من يساعدها وهكذا. يعني فتوفر المعلومات والدراسات اللي على أساسها تنفذ المشاريع هذه أيضا من التحديات الكبيرة في المنظمات. كال توساخي بده حبريتان مصنعتين زي حصرتنا ወይ بكرات ናይ ሓበሬታን መጽናዕትን ኣብቲ ትሰርሓሉ ቦታ እንታይ ክትገብር ከም ዘለካ ኣየናይ ቀዳምነት ናይ ቀዳምነታት እዩ ዘሎ ክትሪእሉ ትኽእል ዝተገብረ መጽናዕቲ የሎን። ብመሰረቱ እዚ መጽናዕቲ እዚ በተን ናይ ቦታቲ ዘለዋ መንግስታት ክኸውን ነይርዎ ኣበየናይ ቦታ እንታይ ድልዮም ኣበየናይ ቦታ እንታይ ፀገም ኣለዎም ዝብል ብመጽናዕቲ ቀሪቡልካ ከተኸትካ ኣብ ትኽግበር ዘለዎን ትኽግበር ዘለዎ ቦታታት ተገብረ ነይሩ። ግን ናይዚ ቦታታት እዚ መንግስታት ድኹማት ኣብ ርእሲ ምዃኖም ናይዚ ዓይነት ስራሓት ምንድውን ኣይ የብሎምን። ስለዚ እዚ እንታይ ማለት እዩ እምበኣር እተን ሓደ ብዘይ ተጸንዐ ብሃሰሰ ለባም ገለገለ ፕሮጀክትታት ትገብር بزي تقم ገንዘብካ ክጠፊ ይኽእል እቲ ዘድሊ ናብ ዘይድሊ ቦታው ጌርካዮ ክትከውን ትኽእል ቀዳምነት ንኻልእ ክዋሃቦ ዝነበሩ ናብ ካልእ ጌርካዮ ትኽእል። ስለዚ ኣብ ክንዲ ሓገዝ ዝኸውን ገዛእ ርእሱ ጉድኣት ኮይኑ ኣሎ ማለት እዩ። እዘን ኣሽቱ እምበኣር እዚ ፀገማት እዚ ዘሎ እተን መንግስታት ገብርኦ ዝነበረ መጽናዕትታትን ሓበሬታታትን ኩሉ ኣዳልየን ስለዘይፀንሓ ወይ እውን ዝገበረኦ ስለዘየሎ እዘን ኣሽቱ ትካላት እዚኣተን ገለገለ ስራሓት ንክካይዳን ገዛእ ርእሱ ካብተን ዘለዎን ገንዘብ ንመጽናዕትን ንሓበሬታን ምእካብ ኣብኡ የጥፍኦ ማለት እዩ። ስለዚ እዚ እውን ሓደ ካብቲ ጉድሆታት من أكبر التحديات اللي تواجه العاملين في العمل الإنساني أيضا هي تحدي العلاقة مع السلطات المحلية في البلدان التي تعمل فيها هذه المنظمات. يعني وخاصة عندنا في منطقة القرن الإفريقي هذا يمكن من أكبر التحديات. أولا دور مفوضيات العون الإنساني أو الجهات التي تنظم العمل الإنساني ما قائمة بدورها المطلوب، من جانب أنه هذه المفوضيات ما فقط تنظم العمل الإنساني وموضوع التسجيل وكذا، وإنما أنه توفير هذه الدراسات وهذه الاحتياجات هذا أمر مهم. الأمر الآخر يعني المفترض هذه المفوضيات تسهل عمل المنظمات، وأي صعوبة تأتي المنظمات يجب أن يرحب بها، لكن للأسف الشديد الواقع هو العكس. يعني المنظمات تحاول أن تتفادى السلطات المحلية بسبب للأسف الشديد بسبب الفساد الإداري والمالي الموجود في يعني بعض الدول، بحيث أصبحت أحيانا السلطات المحلية في بعض الأحيان عقبة وليست عامل مسهل. خليني أكمل النقطة حتى ما يكون في يعني نعم. يعني مثلا يعني في أحد الزيارات، أنا لا أريد أن أذكر الدولة، الشخص المسؤول بالعون الإنساني أتاني في الفندق فيقول لي يا أخي نحن نريد أن نطالب المنظمات الخيرية أن تدفع ما أعرف نسبة معينة حتى تستطيع أن تعمل. يعني هو من رأيه الآن هو يريد أن يستفيد كشخص، لكنه ما يعرف أنه
بهذه الطريقة أنت ممكن تطرد كثير من المنظمات أن لا تأتي لهذه المنطقة. فأنا حتى قلت له يا أخي أنا عندي 4 دول 5 دول أعمل فيها، أنا أقفل هذا المكتب بدل ما أعطيك 20% ولا 30%، لأنه غير مسموح لي أن أقوم بهذا الأمر، وأنقلها إلى دولة أخرى ترحب. فتذهب إلى أحيانا إلى مخيمات اللاجئين، الجهات التي تديرها. طبعا نحن لا نشمل الكل، لكن هناك للأسف الشديد ظاهرة موجودة أنه المسؤولين يعني يريدون أن ينتفعوا، ونحن مطالبين كعاملين في العون الإنساني أن هذه المساعدات أن تذهب إلى المستفيدين وإلى أهلها. فتكون هذه العلاقة هذه مع السلطات المحلية، إذا ما هي علاقة جيدة وعلاقة تسهل فيها السلطات لهذه المنظمات التي تأتي، يعني هتكون مشكلة. يعني مرة ذهبنا إلى أحد المخيمات ومعنا شاحنات للاجئين في أحد الدول. مدير المخيم يقول لك يعني مشكورين جدا، فضوا هذه البضائع أو هذه المساعدات في المخزن. طبعا نحن كمنظمات خيرية هذا يعني بالنسبة لنا غير مقبول. فتخيل يعني أنك أنت توضع في هذا الاتجاه، وهذا من شخص مسؤول. فقلنا له يا أخي ما نستطيع نحن نفعل هذا، نحن أتينا هنا حتى نوزع، فأنت سهل لنا عملنا، جيب الناس، جيب الكشوفات، التسجيل، نحن نعمل سورتنج لكل المواد، وأنت تأتي بالناس، واللاجئين واقفين والناس زحمة والحوجة كبيرة، لكن تأتي من يعيق مثل هذه الأعمال. فاضطرينا أنه يعني بعد مشوار طويل أنه عندما رأى إصرارنا يعني فتح الباب وخلانا ننزل كل البضائع. ثم يعني عندما بقي حوالي 100 ولا كم من السلات الغذائية اللي كنا نريد أن نوزعها، قال خلاص كده الآن هذه نحن نوزعها للناس اللي ما يستطيعون، والناس اللي طبعا هي الأمر هو ليس هكذا، نحن عندنا فكرة بما يجري يعني. فرفضنا واضطرينا نشحن هذه البضائع مرة أخرى. وهذا الشخص اللي هو مسؤول في هذه الدولة يرسل جهاز أمني خلفنا حتى يعني يقول إن هؤلاء أخذوا بضائع أو إغاثات اللاجئين. لكن الشيء الجميل كان أنه نحن ذهبنا مخيم آخر، والشخص الآخر كان جدا يعني قائم بعمله بشكل جيد، فرحب بنا. ونحن قلنا له كنا نريد أن نعطيك 100 لكن الآن أصبحت 200، وال100 اللي كان أخذناها من المخيم الآخر أعطيناها لهذا المخيم. طبعا وصلت الجهات الأمنية وبدأت تحقق، فقلنا لهم الوضع، فماذا يفعلوا؟ يعني تركوا الوضع. لكن أنا أذكر هذه كمثال للتحديات الموجودة، أن السلطات المحلية للأسف الشديد في بعض بلداننا هي معيقة ولا تسهل العمل الإنساني. المثال أخير فيما يتعلق بتحديات العلاقة مع السلطات المحلية، الموانئ أصبحت مشكلة. يعني الموانئ أصبحت للأسف الشديد يعني بؤر للفساد المالي، وبدل أن تكون نعمة تستقبل بها الدول الكثير من الموارد التي يمكن أن تفيدها، يعني أصبحت نقمة للأسف الشديد. أحيانا منظمات كثيرة يعني تأتي بكونتينرات وحاويات لا تستطيع أن تخرجها بسبب تعقيدات العمل والفساد الإداري والمالي. يعني هذه مشكلة. نحن الآن ما عندنا مشكلة أن نأتي نجهز مستشفى، نجد أجهزة من هنا مثلا في أمريكا، وأحيانا تأتينا طلبات ونرفضها بسبب أنه لا نستطيع أن نخرجها من الميناء في ذلك البلد مثلا. هذه مشكلة يعني للأسف الشديد. أحيانا وضع قوانين يعني غير مفهومة.
انت في بلد عندك ناسك ما قادرين يعني يلقى سرير في المستشفى ينام فيه، ثم تضع قانون انك انت والله ما تستقبل الاجهزه المستعمله او الاسره المستعمله. طيب يا اخي اذا جاءك سرير، يعني هناك في مستشفيات مثلا في امريكا وفي اوروبا المستشفيات تحدث اجهزتها ومعداتها، لكن الاجهزه والمعدات بشكل ممتاز. فكون هذه الدوله تضع قانون تقول والله يا اخي نحن ما نقبل الشيء المستعمل بشكل كده واضح كده بشكل كبير، يعني بدون تفصيل، وتحرم هؤلاء الناس، وفي نفس الوقت انت كحكومه ما تستطيع تغطي، هذه مشكله. فهذا تحدي كبير حقيقه، انه تحدي العلاقه مع السلطات المحليه، وطبعا هو تحدي اكبر ضمن التحدي الكبير في اداره البلدان وكذا. هذا امر للاسف الشديد المنظمات الخيريه ما تستطيع تعمل فيه شيء، لكن نحن نذكره كتحدي، انه دور الجهات القائمه بالعمل الانساني في هذه البلدان ما هو دور مسهل للعمل المنظمات، انما هو دور معيق احيانا. مساله الفساد الاداري والمالي ايضا عقبه، مشكله، يعني الموانئ مشكله. هذه فقط يعني كمثال فيما يتعلق او امثله فيما يتعلق بالعلاقه مع السلطات المحليه في البلدان التي نعمل فيها. كالي عبي كابتن عبيتي سجمات وبدهوتات نوزي راحزي زمدنا مستي نايتي بوتاو سبسلطان وتوم نايتي منغستي تكالات وداي رديت نابز بوتازي زملكتهم بت منغستي زقومو ناي رديت نرديت زتمزو وكلنا منغست زلهم نغزا ارسو اب كندي حبريتا مقرابنكم ونقلال سراحات نايزن ناي سبعو رديت تكالات اب كندي زخوم بمخنيات بالسونا صقم اب مفتار صقم يفطروا لك مالتيو سلازي اب كندي تحجز تصاقم باتاتهم مالتيو هاجر ማለት ከይ ዘከርኩ ገለ ካብ ዘጋጥመኒ ነገራት ከም ምሳሌታት ክጠቅስ ገለ ሓደ እዋን ኣብ ሓደ ሆቴል እንከለኹ ነቲ ካብዞም ነቲ ናይታ ሃገር ናይ ጉዳይ ሰብኣውያን ማሕበራት ዝተመዝኡ ኣካላት መፅኡ ገለ ሚእታዊ ክንከፍል ተዘይኮይኑ ነቲ ስራሓትና ክቃለል ከም ዘይክእል ሓቢሩልና ንሕና ግን ብወገንና نعخا إلنا أنه مئتاو نجار يلون أنت ده أزاي دليخايو كالت قبلوا أزخ إلى حجراس لزلوا سجم يبلنا نابتهم كالوت نزل رئيت زبهم أكلات نابو كنوسدوينا سجم زبهال يبلنا سلازي تعين تبقون زمدنا زي مهلا وبخمسة عينة عقبة سراحات ناي سجمات فترو مالتي ማለት መግቢ ሓደ እዋን ወይን ገለገለ ምሳሌታት ሃገር ከይጠቆስኩ እዚ ነግረኩም ዘለኹ መግቢ ሲዕና ናብ ሓደ መደበር መፂና ሓላፊ ናይቲ መደበር ጽቡቕ እንቋዕ መጻኩም ባር ቋድሓን መጻኩም ሕጂ ባር ኣብዚ መኻዚኖ እዚ ኣራግፉ ኢሉና ብድሕሪ እዚ ንሕና ብመናግፍ ኣብ መኻዚኖ ክነራግፍ ኣይ መጻናን እንተደኣ እቶም ውፅዓት ኣለውካ ኮይኖም ናቶም ሊስት ናቶም ዝርዝር ኣስማት እንተደኣ ሃልዩካ ክንዕድሎ ነዞም ሰባት እዚኣቶም ኣቕርበልና ወይ ትብዘለዎ ቦታ ሓብረና እምበር ኣብዚ ሳይነራግፎን ኢናልናዮ እቲ ነገር ክኾነሉ ስለዘይከኣለ ኣብ መወዳእትኡ كن زأكل حجز أبت بوتاتي مس هابنا نتز طرفين بار حجي صبوق يعني بأفلوت أوناتي نتوم تليفون زلو نابز زي مسو نوعهم كعدلوية سلازي قديفكم مخيدولنا دقيم ناوين بتصم أي نقد فونينا نبكال بوتا كنا كفافلوينا لنايو أبت بوتان داخدنا كلنا نايستا تكالات بدحرينا أسنيو أبت بوتاتي مس مسانا دوتهم تايستا تكالات زتوهبهم حبريتا خان إحنا أتي كعدل زنبرة مقبوي كيعدلنا نبكال نوصدو خمزلونا ويوين أبقال نتايكم قبرو خم ندلي بزي بقلاس نقزع رسوح وسيدمونا يزبوتاز زقباعيلو انتخونا جن أبت خال أي مدبر بس إحنا خال أي مدبر حدا ميت ترايك نبوم زي حسبنا مستي صبوق قبابلان مستي صبوق حبريتان ذهبنا
ስጋብ ክልተ ሚእቲ ዝኸውን ኣብቲ ቦታታት ኣራጊፍና ማለት እዩ እቶም ናይ ፀጥታ ትካላት ኣባላት ደድሕሬና መፅኦም እቲ ኩነታት ከምቲ ዝተባህለ ኮይኑ ኣይረኸብዎን ዓብይ ፀገም ድማ ስለዚ እዞም ናይ ፀጥታ ናይቲ ቦታዊ ናይቲ ሃገር ሰበስልጣን ኣብ ክንዲ ፀጋ ዝኾንዎ ነቲ ህዝቦም ፀበባ ይኾንዎ ስለዚ እዚ ሓደ ካብቲ ዓብይ ብድሆታት እዩ ካልኣይ ዓብይ ብድሆ ምስ ብልሽውና ዝተሓሓዘ ብድሆ እቲ ኣፍ ደገ ባሕሪ ወይ ፖርት እዩ ኣብዚ ማለት ብሓቂ ማለት እዚ ኣፍ ደገ ባሕሪ እዚ ናይ ህዝቡ ፀበባ ከርሁ ናይ ንህዝቡ ፀጋን ራህዋን ንክረክብ ኣብ ክንዲ ዝሰርሕ ንህዝቡ ፀበባን ፀገምን ንምርካብ ዝሰርሕ ብብልሽውና ዝተበከሉ ሰባት ዝሓዘ እዩ እዚኣቶም ንገዛእ ርእሶም ብሓደ ሓደ ሸነኽ እቲ ተምፅኦ ካብቲ ቦታቲ ንኸተውፅኦ ብዙሕ ፀገም ይፈጥሩልካ ብካልእ ሸነኽ እውን ገለ ሕግታት የቐምጡ እሱ ከዓ ኩሉ ገንዘብ ንምርካብ እዩ ሃገርና ወይ ነዚ ህዝብና እዚ ጥዑይ ወይ ሓድሽ ቀዳማይ ኢድ ዝኾነ ኣቑሑት እንተዘይኮይኑ ካልኣይ ኢድ ዝኾነ ኣቑሑት ኣይንቅበልን እዩ ዝብል ሕጊ የቐምጡ እሞ ንሕና ንገዛእ ርእስና ኣብዚ ምዕራብ ሓደሽቲ ዓራተውቲ ናይ ሆስፒታል ሓደሽቲ ናይ ሕክምና መሳርሒ ሆስፒታል ንረክብ እሞ እዚ ዓይነት ሕጊ እዚ ኣብ ቅድሜና ስለ ዝፀንሓና ካብቲ ፖርት እውን ከነውፅኦ ስለዘይንኽእል ኣብኡ ከሎ ናይ ዘይምቕባሉን ወይ እውን ኣይንደልን ኢና ኣብ ምባል ንግደድ ማለት እዩ እቲ ዘገድደና ከዓ እዚ ኣፍ ደገ ባሕሪ እዚ ምስራሓትና ዘቃልል ንዝመዘ ኣቑሑት ተረኪቡ ናብ ተጠቀምቲ ንክበፅሑ ስለዘይሕግዝ ብኣንፃሩ ከዓ ሕግታት ኣቐሚጡ ብሕግታት እውን ስለዝቕይድ ስጋብቲ ዝደለዮ ዝረክብ ዝደለዮ ሚእታዊ ገንዘብ ዝረክብ ብከምኡ ሕግታት እውን ስለዝጥቀም እዚ ዓይነት ፀገማት ኣሎ ስለዚ እቶም ሓደ ካብቶም ናይ ግዳማውያን ዓበይቲ ብድሆታትና እምበኣር ቦታዊ ሰበስልጣንን ኣፍ ደገ ባሕርን ናይተን ሓገዝ ሒዝና እንኸደን ሃገራት ምዃኑ እዚ ከዓ ሓደ ካብቲ ዓበይቲ ብድሆታት ናይ ረድኤት ማሕበራት እዩ أنا طبعا لاحظت الآن الوقت قاعد يمر بسرعة فأختصر إن شاء الله حتى ننتقل أيضا إلى الآفاق لأنه ما زلنا في التحديات فلذلك يمكن في 3 تحدي أقولهم مرة واحدة وبعدين ممكن تترجم أستاذ قرماي. دكتور أسامة أخذ راحتك ما أضايقك. طيب إذا في الحالة ننتقل لتحدي أحد التحديات العمل الإنساني في مناطق النزاع المسلحة. في مناطق النزاع المسلحة كما تعرفون يكون في هناك طرفين الحكومة أو المعارضة أو الحكومة وجهة أخرى والسكان في ذلك البلد ينقسمون إلى من يسكن تحت سلطات الحكومة ومن يسكن تحت سلطات المعارضة أو الجهة المسلحة. في كثير من البلدان العمل الإنساني يكون صعب لأنك لا تستطيع أن تعمل إذا عملت في الأراضي التي أو أردت أن تساعد الناس الموجودين تحت سلطات الجهات المسلحة الخارجة عن الدولة الدولة ما ترخص لك مثلا أو حتى ممكن يعني تطردك من البلد أو تلغي تسجيلك. طبعا نحن منظمات إنسانية المفترض يعني الشعب الموجود تحت سلطات الحكومة أو تحت سلطات المعارضة هو نفس الشعب وجد نفسه تحت إدارة مختلفة المفترض العمل الإنساني يعني يكون محايد يكون يعني إنساني لكن للأسف الشديد هذا واقع موجود تواجهه منظمات العمل الإنساني الآن نحن في الصومال مثلا لا نستطيع أن نعمل في مناطق فيها الشباب مثلا لأنه هذا حيضرهم بينما هناك قطاع في مناطق كبيرة موجودة مثلا سكان عاديين وموجودين وفي حوجة كبيرة هناك لكن المنظمات لا تستطيع أن تذهب هناك بسبب هذا الشيء نفس الشيء المنظمات التي تعمل في سوريا مثلا لا تستطيع أن تذهب
إدلب والمناطق الشمال التي يسيطر عليها مثلا أو لا يسيطر عليها بعض المناطق التي لا يسيطر عليها النظام، لا تستطيع أن تذهب إلى هناك، وهكذا يعني. فهذه يعني في النزاعات المسلحة في إشكالية. أيام لما في إثيوبيا الآن قامت الحرب مثلا، في كثير من المنظمات ما استطاعت أن تذهب إلى منطقة تيغراي مثلا لبعض الوقت أو أثناء الحرب، أو حتى بعد انتهاء الحرب من يكون في صعوبة هناك. فهذه المنظمات بالنسبة للمنظمات هذه مشكلة، لأنه أنت يعني ما قايم بعملك الإنساني وترى هناك حوجة، لكن في نفس الوقت ترى أنه القيام بأي دور يمكن أن يضر عمل المنظمة بشكل كبير. فهذه واحدة من التحديات للأسف الشديد. التحدي الآخر هو، وخاصة للمنظمات العاملة في الغرب، يعني هي تحديات المخاوف الأمنية وتدابير مكافحة الإرهاب من الحكومات التي تنشأ فيها هذه المنظمات، سواء كانت في أمريكا أو في أوروبا. وأيضا الهواجس الأمنية أيضا أحيانا في البلاد التي نعمل فيها في القرن الإفريقي أو شيء، لأنه أحيانا هذه الدول تتخوف، يمكن أنت جاسوس لهذه الدول وأنت عميل أو يعني فأنت هنا في الدول المضيفة أو البلد المنشأ اللي أنت فيه كمنظمة، هناك مخاوف من أن يعني تكون هذه المنظمات تتحول إلى دعم للإرهاب، عندهم مخاوف من هذا القبيل، وهناك تدابير مكافحة الإرهاب موجودة بشكل يعقد عمل المنظمات يعني الخيرية. والحكومات التي على الأرض أيضا تتخوف، عندها تخوفات من جهة أخرى، وأنت بين كماشة هذين يعني البلدين وتتأثر بهذه المخاوف. وطبعا هناك تعقيدات إدارية يعني حتى يعني تزيد من إجراءات في إدارة المشاريع مثلا التي تقوم بها حتى تلبي طلبات هذه الدول للتأكد من أنك تتبع تدابير مكافحة الإرهاب وهكذا يعني. فهذه أيضا من التحديات، لأنها تزيد من الإشكاليات والحمل الإداري على هذه المنظمات، وهي أصلا يعني محمولة يعني. فتحديات المخاوف الأمنية والهواجس الأمنية وتدابير مكافحة الإرهاب فيها أصبحت مشكلة يعني. في بعض البلدان يقفلون البنوك، تقفل المنظمات حسابات المنظمات الإنسانية، ليس لجرم عملته، وإنما just high risk. يقول لك يعني لا أريد أن أجازف لأن المنظمات الخيرية ما معروفة يعني. فهذه السمعة طبعا الآن هذه المنظمات عبر مظلاتها تحاول أن تحلحل هذه الأمور، لكن هي تحديات موجودة على الأرض وتعاني من هذه المنظمات. آخر تحدي أريد أذكره يعني حتى نستفيد من الوقت يتعلق بجانب المتبرعين. إقناع المتبرعين بأهمية التدخل المبكر في الأزمات، هذا تحدي يعني. الآن نحن الحمد لله بفضل العلم والتكنولوجيا أصبح بالإمكان التنبؤ بحدوث مجاعة في مكان ما أم لا قبل 6 شهور وقبل 7 شهور. هناك منظمات متخصصة زي مثلا فيوز نت نتورك، هذه واحدة من المنظمات التي ترصد نسبة المياه الأمطار، مياه الأمطار، نسبة المواد الغذائية في السوق المحلي، ويعني الإنتاج الزراعي ماشي كيف في بلد ما، في داتا معينة من خلالها تعرف إذا كان هذه المنطقة سوف تواجه يعني مجاعة أم لا، وتصدر تقاريرها. وبالمناسبة يعني حتى في المجاعة اللي حصلت سنة 2011 هذه المنظمات أطلقت نداء
ويعني تقارير تقول أن هذه منطقة الصومال مثلا سوف تعاني من مجاعة قادمة لو ما الناس تداركتها. لكن للأسف الشديد هناك مشكلة أخرى، وهي أنه الناس العاديين، الناس اللي يتبرعوا أو حتى الحكومات لا يقوموا بفعل شيء واتخاذ الخطوات المطلوبة إلا بعد ما يعني أعداد الموتى والنزوح يصل للآلاف، لأن وقتها يصل إلى الإعلام، يراه القريب والبعيد، يراه الفرد العادي، تراه المنظمات والحكومات، فالناس الآن تتحرك. طبعا التحرك في ذلك الوقت it's too late، يعني الوقت متأخر، لأنه في ذلك الوقت يعني أنت الناس خلاص يعني وصل بها الأمر أنه تترك ديارها وقراها وتصبح لاجئة في بلاد أخرى. فالآن أنت حتى لو تدخلت الضرر حصل. وكثير من الأطفال ماتوا بعد أن وصلوا إلى مخيمات اللجوء. ليش؟ لأنه أثر سوء التغذية وصل إلى درجة أنه خلاص حتى لو الآن حاولت تنقذه يعني يكون هو في حالاته الأخيرة. فإقناع المتبرعين بأهمية التدخل المبكر قبل أن يموت الناس بالآلاف هذه تحدي كبير، لأن لها علاقة بدور الإعلام، والإعلام طبعا ما يتناول القصة إلا إذا كانت مثيرة للأسف الشديد، وعدد الموتى عدد كبير حتى تظهر في CNN وفي الجزيرة وفي BBC وغيرها. فهذا واحدة من التبرعات، هذه واحدة من التحديات. في عام 2011 عندما حصدت المجاعة حوالي 260 ألف بني آدم من الصومال فقط، نصفهم كان حوالي من الأطفال دون الخامسة من العمر. هذه المجاعة تم التنبؤ بها قبل 5 شهور 6 شهور، لكن للأسف الشديد التدخل كان يعني متأخر. تكلفة التدخل المبكر يعني أقل بكثير من تكلفة التدخل ما بعد حصول المجاعة، ليس فقط في إنقاذ الأرواح لكن حتى في التكلفة. يعني وجدوا أنه أن تساعد شخص في قريته ويعاني من جفاف شديد، أن توفر له الماء والغذاء لمدة شهر شهرين يمكن إلى أن الموسم يتغير، أفضل بكثير من أن تساعد هذا الشخص بعد أن يكون غادر قريته وأصبح لاجئا في بلد آخر. لأنه الآن هذا الرجل أولا تحولت أو هذه الأسرة تحولت حياته للأبد. الآن المساعدة ليست فقط في الأكل والشراب، وإنما الآن المسكن، الحماية، يعني أنه هذا الإنسان تغيرت حالته للأبد. يعني أصبح الآن بدل ما كان في قريته يزرع أو يعني عنده بهائم يتعيل بها، الآن أصبح يعني عالة على المنظمات الخيرية. ورأينا كيف أنه مخيمات اللجوء تحولت إلى مواطن أبدية للأسف الشديد. عندنا في السودان من 1960 ما زالت المخيمات موجودة يعني. وما قفل منها يعني للأسف الشديد إلا القليل. فدداب عندنا في كينيا فيه 500,000 بني آدم يعني ما زال موجود من 1991. كيف نقنع المتبرعين، كيف نقنع الناس أن يكون هناك التدخل وأهمية التدخل المبكر حتى لا تحصل هذه الموجات. أيضا إقناع المتبرعين، وهذه نقطة أخيرة إن شاء الله أستاذ قرماي، أيضا إقناع المتبرعين بأهمية مشاريع التنمية والتعليم مثل مشاريع الإطعام والغذاء. يعني واحدة من الإشكاليات الموجودة الآن للمنظمات الخيرية عندما نأتي للمتبرعين ونقول الناس جيعانة، الناس قاعد تموت من الجوع، الناس تتبرع. لكن عندما تأتي تقول أنا عايز أدرس طالب، عايز أفتح مدرسة، الحماس يقل. وهذه مشكلة أيضا، لأنه أنت تريد يعني أن تجعل الناس يعتمدوا على نفسهم
والتعليم هو خير وسيلة لذلك يعني. فإقناع المتبرعين بأهمية التدخل المبكر واختيار المشروع المناسب اللي له أثر على المدى البعيد، هذه من التحديات أيضا التي تواجهها منظمات العمل الإنساني. المعذرة ما أطلت هذه النقطة. لا معلش ما في مشكلة نحاول. تي أبتن ثلاثة بدهوتات بحد التقاليل يحسرها بالاختقسانية تي كابزن بدهوتات تياتن حد بدهو تي أبزوبا بروتاوي مسححاب زلو بوتا زقاتن بدهو يو إذا دما تي رديئس زدلي سب أب بونغوخلت يوم زتمغليو أبتي برت تسك أبتي تحت منقست زلولو أبتي تي برت تسكيمو زلو أنصارت منقست زلولو نلتين ناي محبر رديئت كلتي أتوم حدا يوم زي أتوم مهنياتو كلتي يوم رديئت صبيهم جن تي منقستي نغزارسو أبتي تي نسو زي قصاص روبوتا خيدكا ناي رديئت أغرغلوت كتب فقادا يبكان سلازي حدا انداري خايوم حاجز كتقبر لهم زلك سباتن كله أب حدا وجن كتحجزومي في كذاك مخنياتو تحت منقست سلازلو حدا وجن كتحجزوم أي في كذاك إزي حدا خبط بدوي إزي نجزارسو أب سومال وأب سوريا من كابزر إنايو تمكرات كم أبنت كسيك قال أب طبعا أبتي ناي شباب زلوا بوتا خيدك كرديئت كتعدل بتي منقست في هذا وهذا كان كم بسوريا أبتت منقست سوريا زي قصاص روبوتات كيدك أب إثيوبيا هو أنت خونكم محجي كل دحرتي استايز مسؤون كومتات تاريخ سلازي مالت أنتي تسرحوا زلك كسرح بز عينة قديتات زي نخيت سرح يجددوا خامالتي سلازي هذا عبي بدهونا مبار كابتن بدهوتات أبتقدمها بالكاز تتأسخ من الله زكال أبتي نايبرتها ومسحاب زلوا بوتا إزي نمعرباويان كا وأبتي رديئة الترخ كله وين تمسالون إزي تجمعت إزي وين علون السخاء حنسب أوكي تناي معرباويات هاجران كا بنزينا رديئة صراحات زي تيناي قبل شبرا حجن كم أون ناي سلايا ناي مترطارن سلو زلو أبتي تكونتات فتيرو وزلو كاب نابتخوت أبتبوتات تنقساقسن نابتبوتات كيدن أبناي حتو ملكت وين سلتا أتو نزي إني كم أو خمسة يكون كاب زغونتات زي نصوب مخانكا نخترئي زلكا سعرن أبترئس زلوكا خالق ناي سراح سخماتن زي وسخو مالتيو سلازي أمونغو كلتيوم تغرقر مالت إتي منغستي بتي أي تعدل أبزي أنا زي اللي خلوخ بلكا كله إتي مبقسي خاز خوني ناي معراب هاجراتوين أبزي تخدو زل خابوتاس قاب كندي كابتيناي قبر شبراوي سراحات ريح كان لخاوي مسؤول تأسسارية بالكان إزيتات كله زي أمثلة نجاراتي هلو بتوساخي نغزا عرسو مسززة تححازي مزناي قبر شبرا حجزة تححازي وين تم بانكتات ناي بانك حساباتك يعصو إزي ناي بانك سراحات كان ختفتحو كابز خلو تيم ناي حطو ملكتات الناس مخانكا دما كتر إيان التقبرو سعرن أبترئسيتي كله زلكا سببان شجرن دخمتن توساخي انكفات إيو سالساي نتون وفيتي نجزارسو أب أوانو كواسو مقبارهم زي حدا كابتي سجمي مخنياتو تنجر بخال ناي زينا معكناتن بخال أجباباتن مش سمعوه بدحريو يوم عجيبهم كي قال نجر كجبر زخلو مساخة سلزي زي أتوم نجزارسو بأوانو تحدقا كودق مقانو لومي سالا زلو حبريتاتاتن سالا زلو فلتاتن كم بعال فيوز نتورك زبهالو نقدر أرسو حدقا ناي تميت ديو حدقا ناي دركدي حدقا ناي وحايز ديو أقدي ممكن محمش تورحي شديش تورحي أبيلوم كحبرو يخلو اليوم جن بزح حبريتازي نتم وفيتي كتعقبهم كتكل اللوكا سلازي
ازين غزا ارسو ابتقدم حجي زرينا اب سومال زتراي تي حدقا كبصح مخانو تفليطو كانت نبره جن قدم موداقو قدمتنا ناي زينا ماكلات موعواعون مقواحون نتي كونتات قدميو تي توم وفيتي زي تبابعون دلوات كا سلازي كونو اتغداي اتحادقا مسودقه اتفاسا برسنا مسودقه ويبرستهم صقمات مسودقه شعو منقسقاس يجمر ابز خا كفلق زلو حادقا مسودقه اتغبرو رديت واقو بتعمي كبيدي بموددار مستي قدمت حادقا موداو تغبرو تخل مخنياتو حادقا انت داود يقوم الزنبال الله بوتاخا قديف كام خادر له ابت بوتاتهم كيتكا سعيبكا غزاوتنا رديت مهاب طرح زي كونه غزاوتنا يمسراح ناي صتا خنوتاتهم ناي كال اغلغلوتات ناي نعوم زخون ناي مغبار الله سلازي ازي اتي اتم وفيتك ويتم نزير رديت زوفيو اقدمهم كعقبلهم بتي زوهابهم حبريتا سلازي اقدم كمسوسا بتعمي وحد واقع خمدلو رينا لنا اذن غزارسو اب سودان اقدم كاس سلازي قبرت اب سساتات زترايه سغابلومي قوام بوتاتات كوينو ابترس زنبرو እና ተወሰخو انت بوز سلازي عدت ابت زنبرو እና ተወሰخو يخيدالو اب كينيا وين اب 1990 حدن اقدم عبيلكا يفلط نيرو تحدقا كودو مخانو كوينو كن فرق مليون زاكل كارت بوتاتات زي مسقع زي تحدقاوي مسودقه زقبر حاجه زقبر من العال بزح تغامي كم زي كونه بمود دار مستي اقدمك نتو قداي كودق كمس مالت كرئ مخانو فليتكا نعو تدالي خان تزقبر نيرو بوحد واغان بزح هيوت كيطفئن بزح حصانات كيموتون بزحات ازاون تخيح عرقو تخيح عمومون متجت نيرو سلازي اذا حدايكم اون ناوفيتي ناي رحق علامه زلو بروجرامات عقوبات مغبارومي اذا انتي مالتيو بزعبا طميت شجر على حمام على وقت بلون كلها جبؤو زي تنكف وفاي بزح ايتر انت خون جنكا بزعبات مهرتي بزعبا نفس مركوسا زبل عينتات انت دا امسي كالو جن ازي نغزا رسو كم حدا عبي شجر سلازي ريو اي كندتي اي واسعني يخون سلازي ابزي وين كعقب كم زلو مخنياتو ازي يو تقندي مفتحي ناي رحق مفتحي نزي ناي تميتين شجرن كفتحن تداخينو تمهرتي عنا تحت بايتا ناي سراح ناي رؤس مركوسا ازي ام زامسلو بروجرامات اباتهم انت داو فيها بقندو اتي ناي تميتين ناي كال شجرن ناي حمامن كقطع كم زخيل اذا كن اتي وفاي اكل كعقب الله اتي ناي رحق علاماتات تقامن مسرتاو فتح مقانونتي سبعه وشكر. اوكي دكتور شكرا لك. ننتقل الآن للجانب الآخر من عنوان اللقاء وهو الآفاق. احنا تحدثنا عن يعني ذكرنا بعد التحديات، الآن نتحدث عن الآفاق. ما هي الآفاق التي نأمل أن يصل إليها العمل الإنساني وخاصة في منطقتنا؟ بعد هذه النقاط اللي كتبتها في الآفاق حقيقة أولها يعني لو استطعنا أن ننتقل من المشاريع التي تساعد بشكل مؤقت أو تقدم حلول جزئية إلى مشاريع تقدم حلول جذرية أو حلول شمولية. أنا أعني بهذا الأمر مثلا التركيز على قطاعي الزراعة والثروة الحيوانية. قطاعي الزراعة والثروة الحيوانية هم يمكن أكبر قطاعين معظم الناس في منطقة القرن الإفريقي مثلا يعني يعملوا فيه أو يستفيدوا منه، لكن للأسف الشديد منطقتنا ما زالت تستخدم الأدوات القديمة في الزراعة، يعني اللي نفس الأدوات اللي كانت تستخدم قبل 50 سنة الآن تستخدم بينما عدد السكان يزيد. عندنا ثروة حيوانية ضخمة
للأسف الشديد ما مستفيد منها بشكل جيد. التركيز على هذين القطاعين، يعني قرأت قبل فترة في تويتر، حقيقة أنا غير متأكد من الأرقام لكنها يبدو المعلومات صحيحة، يقارن عدد الأبقار في هولندا مقارنة بإثيوبيا والسودان والصومال، فيقول في إثيوبيا ما أعرف في 40 مليون، في السودان ما أدري 30 مليون، في الصومال في عدد مثل هذا، بينما في هولندا فيه 11 مليون فقط. وهولندا الآن يعني تغطي العالم تقريبا في الحليب وفي المواد ومشتقات الحليب، يعني دولة واحدة عندها أقل ثروة حيوانية من إحدى هذه الدول، لكن بسبب وجود رعاية واهتمام وتركيز واستخدام للتكنولوجيا استطاعت دولة واحدة أن يعني تطعم العالم بدل ما تطعم شعبها. فالتركيز على قطاعي الزراعة والثروة الحيوانية أمر مهم. كيف نعطي المزارعين أدوات تساعدهم أن يزرعوا بشكل أفضل، كيف نحول الزراعة من زراعة معتمدة على المطر إلى زراعة مروية على الأقل في المناطق اللي فيها مياه، حتى يستطيع المزارعين يزرعوا طوال السنة بدل ما يزرعوا مرة في السنة. وهكذا الكلام في هذا الأمر قد يطول يعني. لكن الفكرة هي يعني بدل أن نقدم سلة غذائية لشخص، أفضل أن نساعده أن يزرع، وأفضل فقط من أن نعطيه فقط ما يزرع به، أيضا أن نفتح له السوق الذي نفتح له السوق الذي يستطيع من خلال هذا السوق أيضا أن يبيع منتجاته. فهنا الدائرة تكون اكتملت يعني. الاهتمام بالتعليم والتدريب المهني. معظم ناسنا إما مزارعين أو أهل رعي، فإذا توقفت الأمطار اللي هم يعتمدوا عليها، ماتت البهائم، والحصاد الزراعي يكون صفر، وهذا الإنسان لا يعرف غير الرعي أو الزراعة، فخلاص يعني ما في خيارات أخرى، ما بقي له إلا أن يرحل ويذهب إلى مخيمات اللجوء. لكن لو في هناك اهتمام بالتعليم والتدريب المهني، على الأقل التعليم يعطي يعني أكثر من فرصة، أو على الأقل يعطي يعني خيارات للإنسان. وزي ما يقول نيلسون مانديلا، يقول education is the most powerful weapon to change the world، يعني هو أفضل سلاح لتغيير الناس وتغيير العالم. فلذلك الاهتمام بالتعليم والتدريب المهني، إعطاء مهنة، إعطاء يعني حرفة معينة، أو تعليم الناس وتدريبهم على حرفة معينة بحيث الإنسان يستطيع أن يذهب إلى السوق وأن يعيل نفسه وعائلته. هذه أيضا من الأشياء التي يعني من الحلول الجذرية، أو على الأقل يعني من الحلول التي يعني تجعل الإنسان يعتمد على نفسه. وفي هذا الباب الأمر يعني كثير، يعني نواجه جفاف مستمر. لكن المشكلة في منطقتنا، يعني الجفاف بالمناسبة ليس فقط نحن في القرن الإفريقي، الجفاف يأتي إلى الهند، يأتي إلى مناطق أخرى في العالم، لكنه ما يدمر بالطريقة التي يدمر عندنا. والسبب أنه يعني ما في هناك عوامل تؤهل إنسان المنطقة بحيث يستطيع أن يعني أن يكون resilient أو يتكيف مع الوضع الموجود دون ما يعني حياته تتغير بالكامل. فكيف نخلي الناس تواجه الجفاف بطريقة وبأسلوب بحيث ما يعيشوا في المنطقة وما تحصل كوارث اللجوء وما تحصل كوارث الوفيات. هذه طبعا
مشاريع ضخمة وتحتاج إلى تدخل الحكومات وكذا، لكن يجب أن يكون تفكير المنظمات الإنسانية في هذا الاتجاه، في جعل الإنسان قادر أن يتكيف مع هذه الأشياء، مع هذه الظواهر الطبيعية. هذا طبعا الكلام فيه كثير، لكن النقطة الأساسية اللي مرة أخرى النقاط التي نحب أن المنظمات الإنسانية أن نتجه عليها، وهي الانتقال من المشاريع الصغيرة والتي تساعد بشكل مؤقت أو تقدم حلول جزئية إلى الحلول الجذرية. هذا أمر حقيقة يجب أن يكون مصدر دائما تفكيرنا في هذا الاتجاه حتى نكون فاعلين، وإلا العملية يعني شغالين في زي ما يقولوا قربة مقدودة يعني. أكتفي بهذا. مبارك عبز قصيلنا تبدهوتات رئيس إحنا حجي دما أبت تثبيتات وتسفاتات كنرئي لنا أبزي أتوكر ناخد مرتلهم زلنا أبكندي جزياوي في التحت ذهبونا بروجكتات وطنات إن تذكر أب مسرتاو في التحت هبونا زخلو بروجكتات كانت تذكر علنا نحنا أبزي كبابزي كم قرن أفريقيا أتي كندي حبرة سبز نطفلون صراحات حرشان مربح كابتن سلزخونو مباري أبزي أتوم أتوكرنا كنسل ناي نوح مدب كهلونا يقبا حجي أبزي خبابينا زي تدارينا كله تم كملو أب حرشة بهلاوي أجباب حرشة ويمكن محامس عامت ويمكن كملو زلبرنا أجباب حرشة زد ما وسيتاوي أيقونن سلزي بحدش ناي حرشة أجباب كحرسلو زخلو ناي مويان ناي حرشة مسارحن كان قرب كنك إلى لنا نمثالي اختقص أبتخال عايشة نخدم ماتي ناي مربح كبتي أجباب وين موجاسين النبرينا جنبتي تنتاو أجباب موجاسة زين جزارسو أرباحي أيقونن بحدش أجباب كنتكو يجبا ويك خنتكو نسرح لنا نمثالي أنت أختقص كوينا أبز خبابينا إثيوبيا حدا 4 مليون رئيسينا كبتي اللواي بحال بقمتكم وين السودان 3 الصومالوين معودة زمساسل اللون ازياتن اذا كله بمليونات زقصر ناي مالت ناي كبتي رئيسي كهلون كله حنتي نا اوروبا هاجر هولاند انت داوسينا كاب زياتن 15 مليون رئيسيت راح يزلوا جن هولاند لومين ملو عالم ناي صبا وصيتن مغبي التقرب هاجر إياه ስለዚህ ب11 مليون እዚ ተጠቃሊሉ 100 مليون ዝኸውን ንህዝቡ ናይ صባ ይኹን ወይ ውጽኢት صባዊ ዝኾነ ይኹን ንክዕንግሎ ዝኽእል ዘይቅርብ እንስሳ ሒዙ 11 مليون እንስሳ ዘለዎ ሃገር بزمناو أجبابن بمكتالم بكل سلازتكم نملو علم ناي صبان ناي وصيت صبان قرب مغبي يقرب سلازي نحنا أبزي كريون دلنتايو تي ناي حرشة أجباباتنا وين بزتخال متن كابتي لنداون كابتي تنتاون وصيو بكربحو زخيل أجباب غيرنا محرستنا كن مهران لنا سلازي لحد وجن أتوما بحرشة ناي محرس ناوت محرس دحان زخونه كم وين عبتنا من ربح كبت دما كم عينت نقبر له الناس لذي بخال أزار 4 أبكندك الرجعات مجبي نهبو مجبي كفري اللوز الخيل مويان الجبابن عداقان فكرنا بعلو ناتوك الرجعات مجبي بقصالي كم زمس كنقبره كنمهر له الناس سلازي تمهرتي أبزي دما زي حبرة السبنازي كلتا نجار يزفلت ما يمربحن كابتن هاي حرشاني وانت دا درق مسيو زي كلتي أتوم سلاز قدو كالي ممارسي يبلون زفلتو خارق مقلابتي يبلون زمسو سلازي اتي اسئلو زختل بوتا قديفكا سدتن
ናብ ካልእ ቦታታት ምኻድን ኣደዳ ፀገምን ሽግርን ምዃኑ እዩ ንሕና ንበይንና ይኮንና ናብዚ ከባቢ ዝድርቂ ዘለና ኣብ ካልእ ቦታታት ከም ህንዲ ከም ካልእ ቦታታት እውን እዚ ንዓና ዘጋጥም ናይ ድርቂ ኩነታት የጋጥሞም እንተኾነ ግን ትምህርትን ሞያዊ ስልጠናን ካልእ ዝኣመሰለ ነገር ኣተኣታትዮም ስለ ዝኾኑ ምስቲ ዝመፅእ ፀገም ክመፅእ እንከሎ ካልእ ምርጫታት ኣለዎ ወይ እውን ምስቲ ዝመፅእ ፀገም ናይ ምምስሳልን ተጋላቢጥካ ናይ ምንባርን ዓቕሚ የጥርዩ እዚ ዓቕሚ እዚ ዝጥረ ከዓ ብትምህርትን ብሞያዊ ስልጠናን እዩ ስለዚ እዚ እቲ ዓብይ ፕሮጀክትና እምበኣር ኣብ ክንዲ ረድኤት እናቕረብካ ተፀባይ ናይ ረድኤት ምግባሩ ከመይ ገይሩ ካብ ረድኤት ክወፅእ ከም ዝኽእል እሞ ከዓ ኣብ ነብሱ ተመርኪሱ ጉዳዩን ሽግሩን ክፈትሕ ከም ዝኽእል ኣብ ሞያን ኣብ ስልጠናን ኣብ ትምህርትን ኣብ ሓድሽ ኣገባብ ሕርሻ ምትእታውን ሓድሽ ኣገባብ ናይ ምርባሕ ከብትን መጓሰን ኣፍልጦ ከም ዝህልዎ ምግባርን እዚ ሓደ ካብቲ ትፅቢታት ናይ ሰብኣዊ ረድኤት እዩ ግን እዚ ውጥን እዚ ወይ እዚ ፕሮጀክት እዚ ናይተን መንግስታት ፕሮጀክት እዩ ብዓብዩ ኣብዚ ግን እተን ናይ ረድኤት ማሕበራት እውን ግዲአን ክፃወታ ይኽእላን ማለት እምበር ንሰን ንበይነን ዝዓምኦ ጉዳይ ማለት እዩ ኣይኮነን أيضا من الآفاق التي نأمل أن ينتقل إليها العمل الإنساني هي الانتقال إلى الحلول المبتكرة والاستفادة من إمكانيات المنطقة ومن تطور التكنولوجيا يعني مثلا الآن في نقطة تطور التكنولوجيا مثلا لو نعرف في القرن الإفريقي وفي أفريقيا بشكل عام هناك فئة الشباب فئة كبيرة وأفريقيا قارة شابة أعتقد الإحصائية تقول حوالي 60% من السكان هم في سن الشباب لكن للأسف الشديد عندنا نسبة عطالة عالية جدا وهذه أكبر مشكلة تواجه منطقتنا الآن نعرف أنه التكنولوجيا بالذات في الإنترنت الأمور مشت بشكل طيب الآن العالم أصبح قرية واحدة الآن كثير من الأعمال أصبحت من خلال الإنترنت الآن هنا في أمريكا وفي كثير من الدول أعتقد بالذات بعد الجائحة كثير من الشركات والمنظمات قاعد موظفينها يعملون من البيت بسبب وجود الإنترنت فالفكرة مثلا أحد الأفكار التي أنا آمل أن أرى منظمة يعني تسبقنا فيها إن شاء الله هي أنه ربط العمالة المحلية في منطقة القرن الإفريقي بالسوق العالمي من خلال الإنترنت يعني كمثال لو هناك يعني ناس هيأت في منطقة ما إنترنت عالية ثم دربت الشباب على أنواع معينة من الوظائف التي يمكن عملها من خلال الإنترنت وربط هؤلاء بالسوق العالمي يعني الشركات في أمريكا وفي أوروبا تدفع للموظف مبلغ يعني ضخم فأنت كون توفر البديل يعني أنت لو لقيت موظف $300-400 يغطي لموظف شغال ياخذ من الشركة 3000-4000 يعني هذا يعتبر جود ديل يعني يعتبر شيء مرغوب فيه لكن كيف نقوم بهذا الأمر وهو ليس بالأمر الصعب هؤلاء الشباب اللي موجودين في القهاوي وكذا كيف إنه الناس تؤهلهم بمهن معينة ثم توفر الإنترنت العالية ويكون في work spaces في الأماكن دي بحيث هؤلاء الناس تربطهم بالسوق العالمي الهند استفادت من هذا الجانب فيتنام استفادت من هذا الجانب بنغلاديش استفادت من هذا الجانب لكن الآن هذه الدول مستوى المعيشة فيها أصبح عالي فالفرصة موجودة لأفريقيا الآن بالذات بعد الإنترنت ما أصبحت متوفرة في كثير من البلدان فهذه أنا أعتقد هي من الحلول التي يمكن أن أفضل بكثير من أنك أنت ترسل شاحنات وترسل يعني مواد غذائية وشيء أنك تجعل هؤلاء الشباب يعملون يعني هذه مثلا هذه إحدى الحلول المبتكرة نحتاج إليها
نحتاج إلى مثلا الطاقة الشمسية، استخدام الطاقة الشمسية في إضاءة مناطق شاسعة في الريف وفي مخيمات اللجوء، والتي الحياة تتوقف فيها بعد صلاة المغرب أو بعد غروب الشمس يعني كما يقول. يعني كيف نستفيد من الطاقة الشمسية للإضاءة، للطبخ وغير ذلك، وهذه تكنولوجيا رخيصة. فالحلول المبتكرة هذه والتركيز عليها يعني حقيقة يعني مهم. مسألة الجفاف، كيف مثلا الآن نحن نقول في جفاف وهذا صحيح، لكن ما معنى أنه ما توجد أمطار. هناك أمطار تأتي ولو في السنة مرة مرتين، لكن للأسف الشديد ليس هناك استفادة منها، تذهب إلى البحر ثم هذه المناطق تصبح جافة بعد أسبوعين ثلاثة. كيف يمكن الاستفادة من هذه المياه التي تأتي؟ يمكن يعني نظام الدامس أو الحفاير واحدة منها. مسألة الووتر هارفستنج أو حصاد المياه، مشاريع حصاد المياه في منطقتنا يمكن أن يكون لها يعني إمكانية كبيرة. فحلول مبتكرة وعدم فقط الاستمرار في الحلول القديمة، هذا أمر مهم، وخاصة الحلول التي تأتي بتأثير كبير. هذه أيضا ضمن الآفاق التي نأمل أن ننقل العمل الإنساني إليها. كلاي كابت تثبيتاتنا مهزأو ፍታሕ እዩ مهزأو ፍታሕ ምንዳይ ኣገዳሲ እዩ ብፍላይ ኣብ ኣፍሪካ ሎሚ 60% ወይታ ብመንእሰያት ተዕለቕልቕ ክፍለ ዓለምና እያ ካብ ክፍለ ዓለማት ኣፍሪካ እያ ኣብዚ ብዙሕ መንእሰይ ኣሎ እዚ መንእሰይ እዚ ሎሚ ብዙሕ ናይ ኣብ ኩሉ ዓለም ዝተቀራረበ ከም ሓንቲ ንእሽተይ ዓባይ ቁሸት ኮይና ህሉ ኣብ ዘሎ እዚ ናይ ኢንተርኔት ርክባት ወይ ናይ ኢንተርኔት ምዝርጋሕ ክንጥቀመሉ ይግባእ ንገዛት ካብ ሎበዳ ኮቪድ ሓደ ዝተማሃሮ ነገር ኣሎ እዚ ዓለም እዚ እሱ ከዓ ኣብ ገዛ ኮይንካ ብምስራሕ ወይ ስራሓት ካብ ርሑቕ ክስራሕ ከም ዝከኣል ስለዚ እዚ ናብ ካልእ ነገር ከሰጋግረና ይኽእል እዩ ሎሚ ሰራሕተኛታት ኣብ ዝምዕቡል ዘሎ ሃገር ናይ ዋጋ ናይ ሓደ ሰራሕተኛ ልዑል ስለ ዝኾነ ኣብ ገዛ ኮይንካ ዝስራሕ ስራሓት ከዓ ስለ ዘሎ ብኢንተርኔት ኣቢልካ በዚ ሞያዊ ዝሰልጠነን ምስ እዚ ናይ ዓለም ዕዳጋ ዝተኣሳሰረን እንተደኣ ክንኣሳስሮ ክኢልና ዝመንእሰይ እዚ ምስ ናይ ተወዳዳሪ ናይ ስራሕ ኣብቲ ናይ ስራሕ ዕዳጋ ብጣዕሚ ዓብዪ ተወዳዳሪ ክኸውን ስለ ዝኽእል እዚ ኣገባብ እዚ ክንጥቀመሉ ኣሎና ስለዚ ንከምዚ ደረጃ ንክበቅዑ ነዚ ምህዛኣዊ ስልጣኔታት እዚ ንክበቅዑ ኣስተምህሮታት ክግበር ኣለዎ ኣብ ክንዲ ናይ ረድኤት ነገር ፅዒንካ ትኸይድ ንገዛእ ርእሱ ኣብ ከምዚ ምህዛኣዊ ሞያ ናይ ምስልጣን እንታይ ክግበር ኣለዎ ኢልካ ኣብኡ ክስራሓሉ ዝከኣል መንገድታት ምንዳይ ኣሎ እቲ መሰረታዊ ፍታሕ ንምምፃእ እዚ ኣገባብ እዚ ህንድን ቬትናምን ተቐቢለናሉ እየን ኣብዚ እዋን እዚ ንገዛእ ርእሱ ንሕና ከምኡ ግና ነገራታት ተኣታቲና ብጣዕሚ ምስትናታቶም ክፍሊትን ምስትናታቶም ዝሓትዎ ሕቶታትን ተወዳዳርቲ ክንከውን ንኽእል ኢና ካልእ ፀሓያዊ ፀዓት ምጥቃም ምክንያቱ ኣብዚ ስደተኛታት ዝርከብሉ ቦታታት ህይወት ድሕሪ ፀሓይ ምዕራባ ዳርጋ ኩሉ እዩ ደው ዝብል ስለዚ እዚ ፀሓያዊ ፀዓት ምህዞታት ተማሂዙ ከመይ ጌርካ ብርሃን ከም ዝርከብ ከመይ ጌርካ በዚ ፀዓት እዚ ካልእ ስራሓትካ ሰዓት ዘድልዮ ስራሓት ከም መድቢ ምስራሕ ድዩ ወይን ካልኦትን ክሰርሕ ከም ትኽእል ክግበር ክከኣል ኣለዎ ካልእ ድርቀት ብዙሕ ግዜ እዩ ኣብዚ ናይ ስደተኛ ቦታታትና ዘጥቅዓና ድርቀት ክንብል እንከለና ግን ፈፂሙ ዝናብ ኣይዘንብን እዩ ማለት ኣይኮነን እቲ ዝርከቡ ዝናብ ዝዘነበ ግን ኣብቲ ትጥቀመሉን ወይ ክትጥቀመሉ ኣብ ትኽእል ኣገባብ ጌርካ ብዘይ ምዕጋቱን ብዘይ ምሓሙዙን እቲ ዝነጠበ ማይ እውን ናብ ባሕሪ እዩ ዝኣቱ ስለዚ እዚ ንገዛእ ርእሱ ነቲ ማይ ተዓቂብካ
بعقمخا خمي جيركا بكنال ديو بخالق أجابات ديو نابتنا يحرشان كم أول نسم إخات كلاخلو أجاباتن التمهزلو كبر سلازي حدا كابتي تثبيتاتنا نجزء رسو إذا كم أبنتاس تغسكوا يجن مهزأوي فتح كن من داي كي الترلو من سينا بزحيو بقصري بزحيو إذا أجابات زخاز زي جبروا له مخنيات ولا حنتين لكن حجي تجيرو كم تغسكوا مثاليات حجرات من العلنا سريح اللوم سريح اللون سلزخونه نزع عينس زمسل في التحتوين كندا هذه قالنا أبكنتي تقبلي ناي رديت راح نقبل بمهزو رديت نبسو خمس رد مقبارو حدا كابتي تثبيتاتنا. آخر نقطة أريد أن أذكرها حقيقة حتى لا أطيل، وأريد أيضا أعطي مجال للتعليقات وأسمع من الآخرين إن شاء الله، لكن هذه نقطة أيضا مهمة حقيقة في ما نتمنى من العمل الإنساني أن ينتقل إليها، وهي نقطة أن تبني برامج جديدة غير تقليدية تستهدف عقل الإنسان لا بطنه، وتساعد على إيجاد جيل قادر على تغيير بعض المشاكل المستديمة التي تعاني منها المنطقة. يعني نحن نركز الآن في إطعام الناس وهذا شيء جميل، نحاول أن نوفر المياه وأشياء كثيرة يعني. لكن أنت لو نظرت إلى أصل المشكلة، لماذا هذه المشاكل، لماذا أفريقيا ولماذا القرن الأفريقي تحديدا لماذا يعاني من هذه الإشكاليات؟ أحد الأسباب الرئيسية هي انعدام الحكم الرشيد في هذه المنطقة، لأنه هي في الأخير هي leadership، هي مسألة قيادة في مناطق أسوأ من القرن الأفريقي وما عندها موارد، لكنها استطاعت بقياداتها أن تنتشر المنطقة. فكيف نقوم بعمل برامج جديدة ضمن البرامج الأخرى التي نقوم بها؟ هذه المرة نستهدف فيها عقل الإنسان، برامج تحارب الفساد المالي، برامج تحارب الحكم الدكتاتوري. وبالمناسبة هذه البرامج ليست أحزاب سياسية. يمكن البعض يقول الآن دخلنا منطقة سياسية، لا، المنظمات الخيرية بإمكانها أن تقوم بمشاريع يعني توعوية، هي مسألة وعي، مسألة توفير تدريب، أمور مثلا نحارب فيها العادات الضارة الموجودة. عندنا واحدة من العادات الضارة القات مثلا في الصومال وفي جيبوتي وفي إثيوبيا، هذه عادة ضارة يعني مستفحلة بشكل كبير جدا. عندنا مشكلة نزاعات قبلية في هذه المنطقة، كونه يكون هناك برامج توعي يعني التعايش السلمي، تنشر ثقافة التعايش السلمي، حل النزاعات بطرق سلمية، يعني برامج تركز على الوعي وتثبيت القيم المجتمعية المهمة لتأهيل المواطن أن يكون مواطن صالح. يعني هذا يدخل فيها يعني نشر ثقافة المبادرة والنظافة واهتمام الإنسان بما حوله، محاربة الاتكالية والكسل، نشر ثقافة التعايش السلمي، تعليم مهارات حل النزاعات كما قلت، وخاصة عندنا المجتمعات القبلية. هذه كلها إشاعة ثقافة التعايش السلمي، هذه كلها برامج يعني مهمة. للأسف الشديد كثير من المنظمات الإنسانية ما تركز فيها، وهي متاحة يعني بالإمكانية موجودة، لكن ما تجد هذه التخصصات موجودة. فأعتقد يعني العمل الإنساني يجب أن يتوسع ويأخذ مداه، حتى بعض الناس يقومون بالإغاثة، بعض الناس يقومون بالتنمية، بعض الناس يقومون أيضا
برامج ومشاريع توعوية للمجتمع، لأنه لو نجحنا في هذا الباب نكون يعني ساعدنا في حل الإشكالية وجذور المشكلة، ونكون خففنا، لأنه في الأخير العمل الخيري بوضعه الحالي هو يعالج الأعراض لكن ما يعالج جذور المشكلة. فلو قمنا ببرامج يعني توعوية ويعني تنشر هذه الثقافات، أعتقد يكون انتقل العمل الإنساني إلى آفاق كبيرة ومهمة ومؤثرة بإذن الله تعالى. يعني أكتفي بهذا القدر وآسف على الإطالة، لكن أتمنى في هذا اللقاء أنه في نهاية هذا اللقاء أن أكون قد أثرت يعني بعض الأفكار والنقاط الكفيلة اللي بفتح الباب أمام مداخلاتكم وأسئلتكم إن شاء الله. أموداتا نطبي سبعوي مالت حدش بروجرام سبعوي تكالات كتكرالو زلون حدش بروجرام اتي لمداو بروجرام كاب وسين اب حدش بروجرام كاتوالون قال بخال ازراربا اب كندي ني نتي تتقامي علامه كبدو اب كند زغبرو اتي علامه حنقولو وامرو خغبرو اللون سلامنتاي كمزي يخون انت دعلنا نحنا مسكالك نودادر كلنا بزح سجاتاتن بزح كالوس زيونن وبسلاي بقنا افريكا بزح كالوس زيونن وسجاتات اللونا جن اتي ازي سجاتات ازي اب قمنان اب ربحنان اب كند زوعل اب سجمنان اب شجرنان ناي سجمنان ناي شجر مخنيات كوينو ازي خا لبوناوي مريحنت بمسانيو سلازي ازي سلازخونه بار نحنا حدشتي لبروجراماتين حدشتي لمدتاتين كانت تاتاتو علنا ابكندي كبدون معنقال راح ددحريو نغوي امرؤ زسفحلو بامرؤ حاسبو خا كل خالق شجراتون زفتحلو غيرنا كانت دالو كابتي مدبات ناي حزب ناي سبعو تكالات سبعو محبرات كخونالو ابزي بروجرام بلشونا ناي موغا بروجرام كلونالو ملكي ناي موغا بروجرام كانت تاتاتلونا غدائي لمدتاتنا انوجدلو بروجرام كناتلونا باهلي ناي مكال كنعمقون كنسفحنا لنا تبغسو ناي موساد باهلي كنعزز لنا ازي انت زي كوينو اكت زنبره بروجكت تاع راح انت داخن كيت كوينا نفتحو شجر اي كلني تشجر كل غزي بقصالي مسانا كل يسلزي كل سرحاتنا اتوكرنا كل سرحاتنا اتوكرنا خنتمتهم زلنا ناي حمام ملكتات مفواس زي كونه انت اذا بقندونه حمام مفواس كخون علو ابززه تكور بروجرامات حيزنا كنسرح يقبعنا كم سبعات تكالات ازي كون يقبع تثبيتاتنا بزخونه انا نتي بدهوتاتن تثبيتاتن تنكيفولو لخو بني نتوساخن حتون زخون افدقوين كفيتل لخو يبل بزترفه ابزي ود صنيلكم سمعكم من خاي مسيركم يبلالو سلازي جميل باري كابز قصيلنا مسزي بدهوتاتنان كم اون مستثبتاتنان ناي سبعوي رناي سبعو رديت كالات زتا حازه حتوتات ابو خناتينا غزينان مقطاب كلوين مكان كنت كملو نتي غاشاناوين تحتوتات انت زي تدغاغمي صبو مسلني سلازي اب حتوتاتنا خناتو قال ما بغزيه كنقيد مز غزيه زحزلنا ناي حتوتات غزيه صلاح ابو ناصر الله كمون قالوت بصوتيتم محدار الله سلازي كاب غزيه كيوصانا بحتون مرسن كناتو تغزا
نحتون ملسن نرئيتون قدم تختل بزي بلو برئيتو انتلو برئيتو كبلي خيلي طرح ناي غزي قدم كنحلو يبانا هكذا طبعا نأتي إلى ختام هذه الندوة فبالتالي الآن نفتح المجال للأسئلة والأجوبة يجب أن نتقيد وأيضا للمداخلات وأيضا أن نتقيد بالوقت حتى نستفيد استفادة قصوى من الضيف ومن وقتنا أيضا والآن يكون في مراقبة الوقت الأستاذ صلاح أبو ناصر والمجال مفتوح للأسئلة والمداخلة وشكرا. إذن شكرا دكتور مجوراي للمحاضرة القيمة في صراحة مجال عمل مهم وحيوي ومجال صراحة ما لاقي حظه من الإعلام فشكرا لك وشكرا للأستاذ قرماي والآن باب المداخلات والأسئلة مفتوح إذا في مشاركة. أوكي أنا حيكون عندي سؤال يكون سؤال بمثابة سؤال حوار لوعي مشترك حتى أبتخلو قلص لنا سنحي دكتور التشجر سي كم تتمالي زلو خينو تسمعني سلازي كم سلازي خونا خا انتاي قلي مفتحي بوغنكم تريون خبليه أنا كاب ذكرني في حين شعت مئتم تسعان حمشتن تسعان حمشتن تسعان حمشتن حين شعت مئتم سبعان حمشتن مالتي نمجمر تاجزيه نابناي سدتنياتات ناب معسكر سمسم نتقادلو حارنة إرترا ناب تبوتاتي كيدا بعلي تبحبو زنبري مئتاو ناب تبوتاتاتي بعلي آتيا شقرات نايزي نايتو مابو زنبرو سدتنياتات نايتن شدشت نقطة سدتنياتات كترئي تفقيدوا ناب تبوتاتي حدا خابتهم تلاعي خزختكو نيري اتزرع اخوه لك اذا كل حجه خدقلت لي صنع حكايه بسبسابي وين يهلو يخون السوخ انتاي نيرو حدا تبلشونا تزلع عليه صقم ابتي تكالاتن ابتي ناي اغلغلوتن ابتي تكالاتن يرخي بمستمليس خفت بوتاتات زي قداي نجر كابسالمين جميركا سغاب مودات امسغت اديام زرزور اي ذكرون حجي نويح غزي خوينو اتزصن حنا بطعمي حماق كنتاتي صنحنا من سيز بهالا يرخبنا اتم زحاتتنا يوم ابتبوتاتي بزيكا اتم سدرانا ابتبوتاتي بطعم صقم كم زنبرم زك حدا ينبرن جن حدا كابتي زرخبكو بتوانتي اتن تراكترات نابتبوتاتي كحرسا زنبرن اتي نايت جاراج حلافي زنبر رخيبيوم سزاراركو اذن تراكترات زياتن كرمتي مسودئ نحد سمون نخلت سمون ينابزك حرسا زمصا كبقسان كلوال على 7 8 تراكترات كم زنبره جن كمتي فلوت بالشونا سلازلو كرمت خجمرن كله ناي حلفتي حرشاتات كحرسا يخرما حريسا نعوم سودئ نسمسم قصني بقسان سمسم اتوان سغابز اتواوين توم راحت نايتن تراكترات وين قدوم يصاوتو قال كابت بنزين وي قال نغرات ستايب بالاموداتو كرنت مستود اي مسا ولا زخونه يكون كجبر كا اي كال نيرو زبل نيرو زي بوغن ناي بيت تمرتو وين رياني رت وانتي تابيات تمرت وان بيت تمرتو كواز خيدو نيرن تنبركو كل عصوي صنيحنا توم مهران السمستر كودان كله مسيوم قال قرب صحاحيفهم تمليسهم بما يخدو حجي انتاي نخبل يدلي تسدت اي قارصن
እቲ ኩነታት እውን ከምዚ ክትገልጾ ዝፀናሕካ ጌና ትብል ሽውና ብፖርት ቢልዩ ብካል ብዙሕ እየ ክገልጽ ምኽኣልኩ እዚ ኣብቲ ዝበልካዮ ብዙሕ ክኣቱ ይደልን ግን እዚ ዓይነት እዚ ፀገም ነይሩ ሕጂ እውን እዚ ይደጋገም ኣሎ ስለዚ እዘን ናይ ብመፅናዕትኹም ወይ እዘን ናይ ዜና ንኡሰን ይኹን ዓብየን ይኹን እዘን ናይ ረድኤት ትካላት ነዚ ሽግር እዚ ኣብዘን እዘን ዓይነት መንግስታት እዚ ዘለዎን እቶም ናይ ህዝብና ዘለዎን ከኣሳተን እንታይ ክመሃዝ ይከኣል ካብዚ ብልሽውና ዝኣምሊጥካ ብዝለዓለ ደረጃ ንዕኦም ክትበፅሓሉ ትኽእል ነቲ ብልሽውና ከዓ ብዝተሓተ ደረጃ ገለ ስታይ ኣቢልካ ትኽደሉስ እንታይ ትምህዙ ወይ እንታይ ይርአዮ ترديك تكون تسفى قبر وترجم السؤال ترجم السؤال يا ريت والله. اوكي السؤال هو طبعا يعني انت دكتور ذكرت نفس المشكلات التي كنت انا سمعت بها في عام 1975 ولا زالت مستمره فبالتالي لابد من المؤسسات الانسانيه التي تعمل في هذا المجال ان تجد برضو ان تبتكر حلول زي ما قلت الابتكار هو مهم فبالتالي أنا سنة 75 عندما ذهبت إلى منطقة سمسم لتفقد أوضاع اللاجئين هذه كانت لأول مرة الحكومة السودانية حكومة الجنرال جعفر الميري تسمح بالثورة الأريترية وبالذات جبهة التحرير الأريترية أن تأتي إلى هذا المكان وتتفقد أحوال اللاجئين ثم تقدم ما تقدمه أو تفعل ما تريد أن تفعل في هذه المنطقة فذهبت لإجراء دراسة إلى هذه المنطقة فوجدت أول ما وجدت أن بدأت من سالمين بعد سالمين تحركت لمنطقة ثانية لقيت أن ورشة بتاعت التراكترات كانت لديهم حوالي 70 تراكتر من هيئة الإغاثة الأممية لكن هذه التراكترات كانت تزرع في بداية الخريف في لمسؤولين في القدارف حتى ما هي في المنطقة بعيد من هذه المنطقة ومع نهاية الخريف تأتي إلى المنطقة وتأتي بلترات لا يمكن أن تتحرك بها لبضعة ساعات لأنه حتى السائقين برضو بدورهم يأخذوا المحروقات فتباع في السوق الأسود فكانت الحالة مزرية وإلى ذلك وفي هذا حتى هذه اليوم أيضا أنتم تعانوا من هذه المشكلة حسب ما شرحت لي فبالتالي إيه هي الحلول اللي ممكن تبتكرها حتى المؤسسات الإغاثة الصغيرة والفاعلة اللي موجودة في الأرض والكبيرة اللي موجودة في دول المتقدمة ماذا يمكن أن يفعلوا أو أن يبتكروا حلول لتفادي هذه العائق والآفة الكبيرة التي أبقت اللاجئ لاجئ والعطشان عطشان والمريض مريض ما هو الأشياء اللي ممكن تبتكروها؟ شكرا أستاذ قرماي وعايز أشكرك في البداية على سعة صدرك وما شاء الله وإمكانياتك في الترجمة ربنا يديك العافية يعني حقيقة شيء جميل أن يكون هناك شخص بيننا بمكانتك في الترجمة فشكرا لك يعني. بالنسبة لسؤالك حقيقة سؤال كبير وسؤال شامل و يعني للأسف الشديد الوضع اللي أنت شفته في 1975 ذاك الوضع يعتبر أمر جيد يعني مقارنة بالوضع الحالي. إذا تحدثنا عن اللاجئين الإريتريين بعد الاستقلال الأمم المتحدة شبه رفعت يدها من المخيمات وعملوا ما يسمى ما بين طبعا الأمم المتحدة تعطي 3 خيارات للاجئين resettlement إعادة توطين في بلاد أخرى أو local integration اللي هو الاندماج مع المجتمع المحلي أو العودة. وطبعا العودة ما الناس عارفة الوضع في داخل إريتريا فما استطاعوا فالقليل من ذهب يعني تم إعادة توطينه في بلدان أخرى لكن الأغلبية ما حصل لهم أنهم تركوا ورفعت أيديهم بحجة أن إريتريا أخذت استقلالها والناس ترجع
وطبعا الأمم المتحدة دائما عليها ضغط كبير، لأن هناك مشكلات جديدة في العالم تكون هناك مشكلة إريتريا، ثم المشكلة الإريترية، ثم تأتي مشكلة السورية، فينسى الناس المشكلة الإريترية، وبعد المشكلة السورية تأتي مشكلة ميانمار. فالأمم المتحدة في يعني زي ما تقول يعني تحاول أن تخفف من الحمل الذي عليها، وهو حمل ثقيل فعلا. فينسى أهل المعاناة القدامى، ولذلك للأسف الشديد يعني اللاجئين الإريتريين في شرق السودان وفي إثيوبيا وفي غيرها يعني منسيون للأسف الشديد. يعني فهذه مشكلة. كيف الحل؟ الحل والله يعني عوامل كثيرة يعني للأسف الشديد. نحن نتكلم الآن في كل النقاط اللي ذكرناها، يعني السلطات المحلية وتعاونها مع المجتمع الدولي، تضافر الجهود الجاليات لتقديم المساعدة، يعني وضع حلول جذرية بدل الحلول اللي تكلمت عنها، الحلول اللي هي جزئية هذه. حقيقة التركيز في برامج التعليم والتأهيل، يعني هذه أنا أراها من الأشياء الحقيقة مهمة. نحن الآن هذه المدرسة التي تحدثت عنها في البداية والتي تخرج يعني سنويا يمكن أكثر من 100 طالب وطالبة، هؤلاء يتخرجوا من الثانوية ثم يعني يذهبون إلى الجامعة، نوفر لهم الجامعات، دراسة في الجامعات السودانية مثلا. الآن إذا أنت عندك شخص في المخيم بدرجة جامعية، أنا أؤكد لك هذا الشخص يستطيع أن يبني حياته في مكان آخر، أو يحاول، أو على الأقل عنده من الإمكانية العلمية أنه يعني عنده خيارات. لكن أن تجعل الناس في هذه، أنا أسميها مصيدة، هذه المخيمات للأسف الشديد أصبحت مصيدة، يعني الناس لا يستطيعون أن يخرجوا منها بسبب يعني وضعها وبسبب عدم إمكانية العودة وكذا. فنحتاج إلى حلول جذرية، والباب في هذا لو تكلمنا فيه باب طويل، لكن العموم خلاصته أنه تأهيل هؤلاء اللاجئين بحيث يكون الخيارات أمامهم أكبر، والتعليم يلعب دور كبير جدا، التدريب المهني أيضا يلعب دور كبير جدا يعني. طيب يا دكتور، عندي سؤال إضافي. معي دكتور مجوري؟ نعم معك. في مصر في عدد كبير جدا من اللاجئين الإريتريين بيعانوا من مشاكل، في إشكالات صحية، في إشكالات إعاشة ومعيشة، وفي إشكالات كمان يعني في المحاكم، يعني كثير منهم سجنوا بداعي الدخول غير الشرعي، حينهم هم لاجئين وداخلين تهريب وحتى ما عندهم مستندات يعني. فدوركم شنو تجاه اللاجئين الإريتريين في مصر بكل المشاكل الموجودة دي؟ أنا كنت في مصر في شهر فبراير الماضي، كانت زيارة خاصة، لكن من ضمنها طبعا العمل الإنساني ده لما تكون فيه حتى الإجازات أحيانا تمشي منك في العمل الإنساني. فأنا زرت بعض الأخوة والأخوات المهتمين باللاجئين، وجلست معهم لأسأل هذا السؤال، يعني كيف نقدر نساعد كمنظمات. فوجدت المشكلة في مصر حقيقة هي مشكلة مشكلة شوية مختلف نوعا ما، إنه ما في منظمات مسموح لها بالعمل داخل مصر، وخاصة يعني من اللاجئين أو حتى من الناس اللي عندها إقامات وشيء من هذا القبيل، ما يسمح لهم بعمل منظمات مسجلة بشكل رسمي، ويمكن أن تفتح حسابات بنكية، حتى منظمات مثل منظمتنا والمنظمات الأخرى تتعامل معها. وهذه بالنسبة يعني للمنظمات الإنسانية زي ما كلمتك، يعني زي ما تكلمنا، يعني المنظمات الإنسانية الآن ما تستطيع أن ترسل مبالغ مالية هكذا يعني لأي شخص، تعطيها لشخص وفرد
حتى لو تثق فيه، لأنه هذا ممكن يعرض المؤسسة لإشكالية. فلا بد أن يكون هناك في تعاون بين مؤسسات في البلد في مصر ومؤسسات مثلا في خارج مصر، يكون هناك في تعاون، يكون في مذكرات تفاهم وقعت، يكون في بدء مشاريع. هذه الحلقة مفقودة في مصر للأسف الشديد. المبادرات الموجودة للاجئين الإريتريين هي مبادرات، هي اسمها مبادرات لكن ما عندها صفة رسمية، تعمل تحت إطار منظمة محلية محدودة جدا. أنا التقيت ببعض هذه المنظمات، فالإمكانية التعاون حقيقة صعبة، إلى أن يعني في إمكانية إنشاء منظمات يعني مهتمة باللاجئين وحتى الناس تستطيع أن تتعامل معهم، لكن بشكل فردي صعب يعني، وهذا ما يزيد الإشكالية. شكرا لك أستاذ قرمي. اوكي تي حتونا يا ابو ناصر اب قبسي بزحات سدتنياتات አለው ዞም ስደተኛታት እዚኣቶም ናይ ናብራ ሽግርን ሕጋዊ ናይ ምንባር ሽግርን አለው። ስለዚህ ኣብ ሽግራቶም ንምፍታሕ እንታይ ዝተገብረ ነገር ኣሎ ዝብል لا طينا كمان برضه እቲ መልሲ ካብታ ቀዳመይቲ ብናተይ ክጅምር እቲ ኣብ 1975 ዝነበረ ኩነታት ዝረኣኻዮ ኩነታት ሎሚ እቲ ኩነታት እዚ ምስ ናይ ሎሚ ዘሎ ኩነታት ኣወዳዲርካ ክትሪኦም ከለኻ ድሓን ዝኾነ ኩነታት ነይሩ ክበሃል ይከኣል። ካብኡ ዝኸፍአ እዩ ኮይኑ ምክንያቱ ድማ ማለት ላዕለዋይ ወኪል ስደተኛታት ሕቡራት መንግስታት ዳርጋ ካብቲ ኣብ ሱዳን ዝነበረ ኩነታት ኢሉ ከዘልዓለ ዝመስል እሱ ከዓ ሓደ ብምክንያት ሓደሽቲ ኩነታት ኣብ ዝፍጠሩሉ እቶም ቀዳሞት እናተረስዑ ናብቶም ሓደሽቲ ፅጉማት ከዓ ምጉያይ ዘሎ እዩ። ካልኣይ እውን እቲ ናይ ኤርትራ ኩነታት ወይ ናይ ቦታታት ኩነታት ኣብ ምፍታሕ ናይ ሽግራት እዚ ሰለስተ ተቐመጠ ነገራት ኣሎ። ሓደ ዳግመ ምስፋር ወይ ናብ ሳልሳይ ቦታ ነቶም ስደተኛታት ወሲድካ ምስፋሮም፣ እቲ ካልኣይ ምስቲ ኣብቲ ናይቲ ቦታኦም ሕብረተሰብ ተፀምቢሮም ተዋሂዶም ኣካል ናይቲ ሕብረተሰብ ኮይኖም ምንባር፣ ሳልሳይ ከዓ ናብ መበቀል ሃገሮም ናይ ምምላስ እዩ። እቲ ሳልሳይ ነጥቢ ዘየሎ እዩ። ስለዚ እቲ ኩነታት ነዚ እዩ ዝመስል አንተ ኣብቲ ፍታሕ። ስለዚ እቲ ኩነታት ብጣዕሚ ኣፀጋሚ እዩ። ብቀሊሉ እውን ብውሕድ ዓቕሚ ዝፍታሕ እውን ኣይኮነን። ኣብ ፍታሑ ክንከይድ ከለና ግን ንሕና እንሪኦ ሰብኣዊ ሞያዊ ስልጠናን ትምህርታዊ ዕድልን ብምሃብ እዩ። ምክንያቱ ከምቲ ኣቀድም ኣቢለ ዝገለፅክዎ ኣብዚ ትምህርትን እንተደኣ ኣብ ነፍሲ ወከፍ ዓመት 100 ተምሃሮ ካብተን ዘለዋና ካልኣይ ደረጃ ትምህርቲ ምረቑ ኮይኖም ሞ ከዓ ናይ ዩኒቨርሲቲ ንክኣቱ ዕድል ናይ ትምህርቲ ምሃብን ትምህርቲ ምቅፃሎም እውን ሓገዝ ምግባሮም ተመሊሱ እዚ ብከምዚ ዓይነት ሓሊፎም ንሽግራቶም ናይ ምፍታሕን ኣብ ከባቢኦም ይኹን ወይ ናብ ካልእ ከይዶም ሽግሮም ክፈትሑ ስለ ዝኽእሉ በዚ መልክዕ እዚ ጥራሕ እዩ እቲ ሽግር ክፍታሕ ዝከኣል። እዚ እዩ እቲ ክንገብሮ ንኽእል። ኣብዚ ኢና ከዓ ትነብኩር ዘለና። ምክንያቱ በቲ መዓልታዊ ሽግራት ጥራሕ ብምፍታሕ እቲ ሽግር ኣብ ዘለዎ ከም ግዝያዊ መዕገሲ ኢኻ ትገብረሉ ዘለካ እምበር እቲ ሽግር ስለ ዝፈትሖ ዘየለካ ካብዚ ዓይነት ናይ መዕገሲ ኣፈታትሓ ሽግር ናብ መሰረታዊ ሽግር ናብ ምስጋር በዘቢልካ ጥራሕ ክፍታሕ ዝኽእል ንብል ኣብዚ ግዜ እዚ ብጉዳይ እቲ ናይ ግብፂ ስደተኛታት እቲ ዘለዎም ናይ ናብራ ሽግርን ከምኡውን ሕጋዊ ናይ ምንባር ሽግርን ዝበሃል ልክዕ እዩ። ሓቂ ኢኻ ኣነ ኣብ ግብፂ ኣብ ዝሓለፈ ፌብሩዋሪ ኣብቲ ከባቢ ነይረ። ኣብዚ እንታይ ክግበር ይከኣል ንዝበሃል ኣብ ግብፂ ክግበር ዝከኣል ነገር የሎም። ብመሰረቱ እቲ ሕጊ ናይ ፍቃድ ናይ ስራሕ ናይ ረድኤት ትካላት ፍቃድ ዝወሃበሉ ባይታ ኣይኮነን። እቲ ሕጊ ናይ ግብፂ
نز خمسة عين السلزية فكت كالآيون إتي ناي مقمتي ورقة زرخبون إزي كم صقومن كم كردا أنزل له سلزي في اللت كعزوين بحال أي نجار يوس لازم تقندو جن عبد قبسي كم زنا إحنا عين التكالة علاوي بصحفات وعلاوي اللي قلنا اللي هو ناتو ناي بنك حساب اللي هو بتبوتاتي خمسة أساس إتي ناي حقي ناي مصري أي فكدن يوس لازم أبزي كجبر زكال نجار يلون إتي بولك تجبره في التحكة في التح أيقونن سلازي سجاب زخنة تحت زي خمزيل وزلو إتي كجبر زكال بناي ردي التكالات زي كجبري كالي الكاكزر بايكال مخنياتو بزي حقي جنزب كتوتو بزي حق زخنة يكون نجار كجبر كاب حق سلازي حتى زي كجبر زي كال نجار يسلازي كابتي كوسصر وصاي تكونتا كبس زلو أسئلة بتيجي تلعيلو زلو سليمان عيد كان لخا عد الله هذا سمع الله هو سليمان الله. اوكي كيفكم؟ مجمرة بتعمي بزحها حبريتاتا تبكانا ويغني لنا بلا كادلي كلا عن تبي قرب تنكفى بالكاجين شتت تلك شوية دي جلس كلا مخناتو ولا نحنا نفولتو نخلنا بستفلالي أب إرتراجين نحنا يلنا نزبل تزاريب كامو انتهي تمخنيات أب إرترا زي مهلاكم كم محبر مثلا استعيتي خناتات هل مشروع هيبكم أبيكم دي ويسكري قربا بحتبر هذا اللي من هالباتونا أبا مساء ترى هو أبيومنا تبل تخين كامن هالبات مساء تخيد مالتيو نسخاتكم كم محبر انتهي جيدوكم أبزين نهزب المبرح نحنا بخمسة التهزب دي فلتسي نختبره له تردي وما انت خيد تهزبي فلتو سخاتكم لكعي أبوليتيكا إيدي بلكمن جينا تهزبي نختبره له سي ببوليتيكا وعيني يكاليو السرعة تزي يخلقنا له هزبي يدليون كل حاجزات نابلكم كلتا لكم ديناي مقلات ويسسهم كم محبر نحنا إيدي بلنا أبوليتيكا لكم إيدكم حيثكم يهم تطوطولو نابلكم بزاح تزاح قد سألك هذا وشكرا. اوكي اولا شكرا على المعلومات القيمه والافاده الجيده التي تلقيناها، لكن عندي سؤال. فانت كنت تحدثت انكم لاسباب معلومه لم تكونوا موجودين في اريتريا، ولكن لم توضح هذه النقطه، وان كانت معلومه ايضا او لدينا بعض الاشياء نفهمها في هذه المساله، ولكن اريد ان استوضح ما هي اسباب عدم تواجدكم في اريتريا؟ هل قدمتم مشاريع للنظام ورفض هذه المشاريع أم ماذا؟ الشيء الثاني أيضا، هل بإمكانكم توضيح للجماهير حتى يفهم النظام وإن كنتم ليس مؤسسة سياسية، ولكن عدم سماح النظام لتقديم الإعانة وتقديم الخدمات للإريتريين المتضررين؟ هل توضيح هذه المسألة للجماهير حتى أيضا يفهم الجماهير أن النظام أيضا حتى هو ممانع حتى في مسائل يعني تخص المواطن البسيط في مأكله ومشربه ومنعه من جهات التي أتت لكي تعاونه دون أي مقابل ورفضه لهذه الأشياء. هل بإمكانكم أن توضحوا هذه الأشياء، أم يعني كونكم مؤسسة غير سياسية يعني لوائحكم أو قوانينكم الداخلية تمنعكم للقيام بهذا العمل، بهذا التوضيح؟ نعم، شكرا أخ سليمان على هذا السؤال. حقيقة الوضع في إريتريا يعني ما هو وضع جديد، موجود أعتقد من 2001 عندما تم
تقريبا خرجت المنظمات الخيرية اللي كانت موجودة، لأنه الحكومة وضعت قانون إنه المنظمات تعطي ما يقارب 40% من دخلها للحكومة حتى يسمح لها للعمل أو شيء من هذا القبيل يعني. فكان هذا كانت القاسم الذي يعني أو قاسمة الظهر يعني هذه المنظمات أن ترحل. هذا غير الأسباب الأخرى، لكن هذا السبب اللي كان المباشر. المنظمات الخيرية لا تعطي أموالها للحكومات. هي أصلا سميت non-governmental organization لأنه هي غير حكومية، ولا يعني ممكن أن تتعاون مع الحكومات في التسجيل وفي احترام قوانين البلد وشيء من هذا القبيل. هذا أي حكومة تعمله، لكن أن تأتي منظمة وتعطي أموالها إلى الحكومة ما أصبحت هي منظمة خيرية، ويتنافى هذا مع النظام الموجود لهذه المنظمات. المنظمات يجب أن توضح للمتبرع أين ذهبت هذه الأموال وكيف صرفت، ولذلك يعني نحن مساءلون كمنظمات أن نأتي. فإذا أنت تعطي للحكومة ولا تعرف ماذا سيحصل بعد ذلك، هذه مشكلة يعني. وهذا ما تسبب في نزوح المنظمات الإنسانية من إريتريا للأسف الشديد يعني. وهذا أمر غير يعني هذا معروف يعني في وسط المنظمات الخيرية. إريتريا البلد الوحيد في القرن الإفريقي أنه ما فيها منظمات خيرية يعني للأسف الشديد. والشيء الغريب في إريتريا أنه أحيانا الحكومات حتى لو هي مثلا عندها قوانين متشددة تقوم بعمل منظمات داخلية. يعني الشعب نفسه يكون في منظمات داخلية موجودة ومؤسسة ومسموح لها بالعمل. حتى المنظمات الأجنبية تأتي تتعاون معها. في إريتريا حتى هذه معدومة، يعني ما في منظمات خيرية ومفتوح لها حتى تابعة للحكومة. يعني يمكن غير الوحدة الوحيدة اللي هي ما أدري إذا كانت ما زالت موجودة، وهي الجمعية الإريترية. غير هذه أنا ما سمعت بمنظمات خيرية موجودة حتى داخل إريتريا ومسموح لها بالعمل. فهذه مشكلة يعني. لا يوجد لا منظمات محلية ولا يسمح للمنظمات الدولية أن تعمل وأن تدخل. فهذا حقيقة يجعل الشعب المسكين يدفع الثمن. أنا مرة كنت في لقاء مع مسؤول، كنت مع بعض المسؤولين المنظمات الخيرية يعملون في القرن الإفريقي. فمعنا مسؤول من مكتب اللاجئين والمهاجرين في وزارة الخارجية الأمريكية. فنحن نتحدث، فأنا وجهت له السؤال، قلت له يعني نحن نتحدث الآن، أنا أعرف الإجابة لكن أحببت فقط أن أرفع يعني هذه الإشكالية حتى الكل يعرفها. يعني أنه قلت له يعني تحدثنا عن الصومال، تحدثنا عن إثيوبيا، لكن ما سمعتك تتحدث عن إريتريا وهي في قلب القرن الإفريقي. فبالحرف الواحد قال هذا البلد الوحيد اللي ما عندي عنه معلومات. يعني معلومات في الجانب الإنساني، في الإحصائيات، في الستاتستكس، في الداتا. لأنه ما في لا منظمات داخلية تساعد في هذا الأمر إريتريا، ولا مسموح للمنظمات الخارجية أن تأتي. فهذا هو الوضع الإنساني، ونحن نذكر فقط الحقائق الموجودة على الأرض. هي ليست تدخل في السياسة، وإنما أنت تذكر إذا كان مسموح لك بالعمل أم لا يعني. سؤال والثانية سؤال الثانية اللي هو معلش ذكرني السؤال الثاني. لا هل تقدروا توعوا الناس يعني بخصوص هذا؟ نوعي الناس بخصوص اللي حصلكم يعني. هذا ليس خاص يعني بنا نحن كمنظمة، إنما هذا يعني شيء معروف لدى المنظمات الخيرية، وهذا سياسة حكومية موجودة. ف يعني طبعا نحن لسنا يعني في مهمة إنه
أنه نتكلم عن هذا لكن إذا جاءت مثل سؤالك إذا جاء نبين هذا هو الحاصل يعني. هذا هو الحاصل يعني. اوكي اولا يغني اللي سليمان بزعبا إرترا كاب كلتشيحن حدا ناتحسكا حدا حقي أقميتهم سخاء 4 كاميتي كابتن نايرديت تكالات كاب تحستان 4 كاميتي ويك 4 كاميتي 57 نتمنجستك هبو علون أبزخ سرحان تدعدلين زبل حقيهم أقميتهم إذا دما مستي كله قدميو زنبري زقمطو عن انقفات زخونه وين سرح زقدب حدا اتي ناي مود داتا تتقاليلو تن زنبرات الكالات ገንዘብ ናይ መንግስቲ ናይ መሃብ አንፃር ዕላማናን አንፃር ውሽጣዊ ሕግታትናን ከምኡውን አንፃር እቶም ማለት ከምኡውን አንፃር ናይቶም እቶም ነዚ ገንዘብ እዚ ናብ ጽጉማትን ረድኤትን ከነብጽሓሎም ዝሃቡና ስለ ዝኾነ ነዚ ኣይንደልን ኢና ኢለን ኩላተን ጠቕሊለን ወጽየን እየን። ስለዚ ዝኾነ ትኹን ናይ ወጻኢ ናይ ረድኤት ድሕሪ 2001 ናይ ወጻኢ ናይ ረድኤት ትካል ወይ የላን እሱ ከዓ እቲ ገንዘብኩም 400 ተሃቡና ክሰርሑ እንተደልይኩም ዝበሃል እዩ ነይሩ። ኣብዚ እቲ መስኪንን እቲ ድኻ ሓገዝ ዝፅበ ኤርትራውን ተጎዲኡ ዝነበራ ወፅየን ካልእ ኣገባብ ነይሩ እውን ተሰርሓሉ ከምዚ ዓይነት መንግስታት እውን ካልእ ጥዊል ካር ተሰርሓሉ መንገዲ ነይሩ። ንሱ ከዓ ኣብቲ ሃገር እንተደኣ ቦታዊ ወይ ሃገራውያን ናይ ረድኤት ማሕበራት ሃልዮም ኮይነን በአን ኣቢልካ ነቲ ሓገዝ ናብቲ ህዝቢ ተብፅሓሉ ነይሩ። እዚኣተን ድማ ጨርሸን ኣብ ኤርትራ የለዋን ከምዚ ዓይነት ማሕበራት እዚ ዋላ እውን ናይ መንግስቲ እውን እንተኾነ እታ ዝነበረት ናይ ረድኤት ማሕበር ናይ መንግስቲ ኣላዶ የላን ኣይፈልጥን። ስለዚ ከምዚ ኢሉ ብዋጋ ናይቲ ጽጉም ኤርትራዊ ስለዚ ተፃወተት መንግስቲ ንሕና ኣብቲ ቦታት የለናን ሓደ ግዜስ ስለዚ ንመረዳእታ ክኸውን ኣብ ወፃኢ ጉዳይ ኣሜሪካ ኣብ ምስ ሓደ ሓላፊ ኣብ ንዘራረበሉ ዝነበርና ብዛዕባ ኩለን እተን ናይ ረድኤት ዝወሃበን ሃገራት እቲ ጉዳይ ረድኤት እዩ ነይሩ። ጉዳይ ሶማል ሱዳን ወይ ካልኦት ክዛረቡ እንከሎ ኣነ ምስቲ ኩሉ ዝፈልጦ ነበርኩስ ከነቲ ነገር ከለዓዕሎ ኢለ ብዛዕባ ዘን ኩለን ሃገራት ኣብ ጉዳይ ረድኤት ምሳና ክትዘራረብ ሰኒሕካ እዚ ዘሎ ፖሊሲታት ናይ ረድኤት ይኹን ገለ ግን ብዛዕባ ኤርትራ ኣይተዛረብካን ምስ በልክዎ ኣነ ብዛዕባ ኤርትራ ሓንቲ ሓበሬታ ብዛዕባ ጉዳይ ረድኤት ዝፈልጦ የብለይ። ምክንያቱ ዝኾነ ይኹን ናይ ረድኤት ማሕበራት ቦታ የለን። ስለዚ ዝኾነ ይኹን ዳታ የብለይን ኣነ ኣይፈልጦን ኢሉ መሊሱለይ ማለት እዩ። እንታይ እቲ ብዛዕባ ሰብ ክፈልጦ ኣለዎ ንዝበልካዮ እቲ ጉዳይ ፍሉጥ እኳ እንተኾነ ንምንታይ ኣብ ኤርትራ የሎን ኤርትራ ናይ ረድኤት ማሕበራት ከም ዘይትቕበል እዚ ሕግዝ እውን ከም ዘቐመጠቶ ፍሉጥ እኳ እንተኾነ ከምዚን ይግበር ኢልና ንዛረበሉ ነገራት የሎን። ከምዚ ሕጂ ዝገበርካዮ ሕቶ ክመፅእ እንከሎ ግን ወይ ሕቶ ክነልዕል ከለና ግን ብዛዕባ እዚ ጉዳይ እዚ ኣልዒልና ንዛረበሉ ኢና። استاذ من حسن شوكاي دكتور حسن شوكاي اوكي دكتور حسن شوكاي السلام عليكم. اول انا تقريبا اشكرك وكنت كافي ووافي دكتور مجاوراي. انا سؤالي طبعا المنظمات الإنسانية ده انتوا على حسب فهمي دائما في المناطق اللي فيها يعني فيها مجاعة ووباء وكارثة يعني فيها هو التدخل بغض النظر يعني الحكومة هي ولا المعارضة اللي بتحكمها في المنطقة يعني. بس أنا سؤالي يعني في برضو يعني مساعدة بالنسبة للتعليم للمدارس. إذا كان في التعليم والمدارس في مدرسة يعني أنا خلفيتي منها واللي هي مدرسة اللاجئين الإريتريين في كسلة كانت يعني تسمى مدرسة يونسكو، وبعد التحرير طبعا
اتقفلت لسبب زي ما شرحته أنت، وبعده أخذتها المدرسة الكاثوليك تشيرش، واليوم مهددة يعني بالقفل. وأنا من ضمن الناس اللي مساهم مع الناس اللي قاعد يعني ننقذ المدرسة دي ونرجعها، لأنه يعني مدرسة اليونسكو والمدرسة دي إجمالا يعني حتى جامعة أسمرة ما عملت النتائج اللي عملته. من ضمنهم أنا كحسن كصيدلاني، وفي دكاترة أنا يعني حولي اللي درسوا معي في الفصل واحد مثلا، إحنا طلعنا أكثر من 10 دكاترة أنا اللي بعرفهم يعني من فصل واحد فقط. فتخيل أنت الفصول كلها كم طلعت، يعني حتى جامعة أسمرة ما عملت كده. اليوم المدرسة دي مهددة، هل لكم اهتمام بالمدرسة دي؟ ده هو سؤالي، وشكرا جزيلا. شكرا لك أستاذ حسن، وأشكرك على هذه الأسئلة. صحيح ما قلته بخصوص المنظمات الإنسانية عندما تعمل في مناطق النزاع المفترض تعمل في كلا الجانبين يعني، وهذا المفترض، وهذا ما يفرضه أيضا مبادئ العمل الإنساني. لكن هناك أنا ذكرت التحديات، أنه بالنسبة للمنظمات هي ليست تحدي من عندها أو قرار من عندها، إنما هو قرار من الحكومات. إذا أنت ساعدت هناك ما يسمح لك بالعمل في المناطق التي تسيطر عليها الحكومة، أو هناك عقوبات معينة على جماعات، وبالتالي إذا أنت دخلت في هذه المناطق أنت تخاطر كمنظمة إنسانية بكل يعني مشاريعك وجهودك حتى في المناطق الأخرى، لأنك ممكن تغلق لأنك خالفت قانون الدولة المضيفة. أنا فذكرتها ضمن التحديات، ولكن هو الصحيح هو أنه العمل الإنساني المفترض أن يسمح له بالعمل ما دام يعني هدفه تقديم المساعدات الإنسانية. بخصوص مدرسة اليونسكو، أنا حقيقة سمعت، وصلتني معلومات عنها، ومعروفة مدرسة اليونسكو يعني خرجت أجيال حقيقة يعني، وهذا الشيء الجميل، هذا مثال جميل للأثر يعني نوعية المشاريع. عندما نهتم بالمشاريع التعليمية والتنموية يعني حقيقة الأثر يكون كبير جدا يعني. فأنا معك في هذا الشيء. حقيقة نحن ما عملنا شيء بخصوص هذا الأمر كمنظمة، لكننا مستعدون أن نتعاون إذا كان هناك يعني مثلا من خريجي هذه المدرسة يمكن أن نساعد في يعني القيام بحملة معكم أو شيء من هذا القبيل، مثل الحملة التي تحدثت عنها، أنه لايف سيفر كامبين. هذه حملة ممكن باسم يونسكو، ممكن باسم المدرسة يعني يفتح حملة، والإريتريين من وغيرهم يعني ممكن يتبرعوا لهذه الحملة. فنحن يمكن أن نساعدكم في إنشاء مثل هذا الشيء إذا يرغبوا، لكن هو المسؤولية مشتركة، المسؤولية مشتركة بإذن الله تعالى. فإذا تحب يعني ممكن تتواصل معنا عبر الويب سايت أو info@arah.org، ويعني ممكن ترسل لنا ونتواصل بإذن الله تعالى، ما في مشكلة. شكرا جزيلا. الله يكرمك. اوكي تيكا حتو كاب دكتور زنبري قدامي بمسرته يمسكنك نزفي حق الصخا بزعبا قداي ابتي ناي حدقا ناي تميت ناي حسا ناي حمام تسرحو وتصبوق جن انا ابزي توسنت حتو زلهني لومي انا كاب بيت مرتي يونسكو اذا اتي تكالناي عبي تكالناي اسمرات سانتا فاميليا يونيفرسيتي زيفلو بيت مرتيا انا نجز على وصيت ناي زابيت مرتيه. ስለዚህ እዛ ቤት ትምህርት እዚኣ ድሕሪ ዛ ፅነት ተዓፅያ ከምቲ ዝበልካዮ ብዙሕ ነገራት ኣጋጢሙት እቲ ኢድ ምልዓል ናይ UNHCR ብድሕሪኡ እታ ቤት ትምህርቲ ካቶሊክ ሚስዮን ሒዞማ፣ ግን ኣብዚ እዋን እዚ ናይ ምዕፃው ሓደጋ የንፀላልዋ ስለ ዘሎ ንሕና እውን ብወገንና ናይ እቶም ካብኣ ዝተመረቕና ወይ ውፅኢታ ዝኾንና ላዕልን ታሕትን ንብል ኣለና። ስለዚ ብወገንኩም ኣብዚ እንታይ ዝገበርኩም ኣሎ ወይ እንታይ ክትገብሩ ትኽእሉ ዝብል እዩ ነይሩ። ብዛዕባ ትመልሲ ብዛዕባ ኣብቲ ናይ ግጭት ቦታ ኣብ ኩሉ ክንበፅሕ ንሕና ዓላማና እዩ፣ ግን
ኣብ ግጭት ዘለዎ ቦታ ምክልካልን መቅፃዕትን ካብኡ ሓሊፉን ናይ ስራሕካ ምቁራፅን ስለ ዘጋጥም ኣብቲ ኣነ ዘይደልዮ ቦታ ከድካ ኢሉ እውን ሕጋዊ ስጉምቲ ብዕሌኻ ክወስድ ስለ ዝኽእል እዚ ኩነታት እዚ ስለ ዘሎ ይግድበና ንክልቲኡ ነቲ ኣብ ትሕቲቶም ክልቲኦም ዝጋራጨው ዘለዉ መንግስትን እቶም ተቃወምቲ ናይቲ መንግስትን ዘለዉ ፀገም ኣሎና ማለት እዩ ስለዚ ብዛዕባ ቤት ትምህርቲ ዩኔስኮ ብዝምልከት ግን ወለዶታት ዘፍረየ ትካል ምዃኑ ይፈልጥ እዚ ትካል እዚ ድማ ኣብዚ እዋን እዚ ሓደጋ የንፀላልዎ ብምህላውን ብጣዕሚ ክሕሰበሉ ዘለዎ ጉዳይ እዩ ብወገርና ግን ዝገበርናዮ ነገር የሎን ንኻስኻትኩም ኣብዚ እዋን እዚ ናይ ህወት ኣድሕን ወፈራ ትገብሩ ስለ ዘለኹም ኣብዚ ናይ ህወት ኣድሕን ወፈራ ክንተሓባበረኩም ይከኣል እዩ ከመይ እንታይ ክግበር ከም ዘለዎ ከመይ ጌርካ ንምድሓኑ ክትንቀሳቀስ ከም ዘለካ ኣብዚ ክንተሓባበር ንኽእል ኢና በቲ ዘሎና ናይ መራኸቢ ምሳና ክትራኸብ ፅቡቅ እዩ ተራኺብና ከኣቲ ክግበር ዝከኣል ብሓባር ምስቶም ኩሎም ነዚ ነገር እዚ ናይ ህወት ኣድሕን ወፈራ ከተካይዱ ላዕልን ታሕትን ዝብል ዘለኹም ምሳኻትኩም ምክርን ካልእ ዝኣመሰሉ ድጋፋትን ከመይ ጌርካ ክግበር ከም ዝከኣል ክዝረበሉ ከነፅንዖን ክንዘራረበሉን ዝከኣል እዩ عقباي يغني اللي أوكي ما يغني اللي حوار يغني لنا حاو ناس لازم تعمو حاو دكتور محمد صالح تعبي مسكنك تعبي تزقلت كايو سفح بروح زخوني نحنا نخندردا نحن مهار زقبر كايو لعل كله ابناء سبعة ترادو تسرح سبسي لبونا رح يدلو كابتن نورمال سبسي العز بلا سبس لزخوني قد ما كافرتو هاتي عبس رح ذاتها نهزب حاجز الكاف وكز كلها لو مخا أحوار أنا يدرون كابت فولتكا هاوسي وانا قال درجة أو صعب يوم نمون نحن قلنا قرب إذا أنا وعي خازق دعم تبوي كتير أب مجلس خاصني من البعض زي تردد أقفات فينا كتبرها اللي تخيلها أبقى لي أخي واسط كبركم مس باراك أوباما يكون سوزان رايسي بزعبانا يسبقوا ترادوه بولز خلوص راح ننايسب حاجز زي كونس ولا حضراوي تا national security يومنا الكانيكا حتي زي معيسي التحساسي منه كلاتنا اللون بجبري يخون بنريو يخون بزي نريو بزتبهله ديز بزي تبهله كلن نايزين سباوي كالات سباوي حاجز ترادوز جبرات كالات ناي CIA رؤوخاتين وكمان ناي FBI رؤوخاتين وكمان ناي معرب ناي أوروبات فينا كمان ناسهم كوميز بال كاباتين يخازم بس كل السلالات ناي بعد معرب يزبال قال كمان حكيت كله خليو وكي كله خلي أنا بشوفت كمان جن يبهالي ناي بحكي حجي أنا نصغر ما لك كم معرب كاب أمريكا تبجيس كاسب أو ترادو تكايد كم هلا وكم تنسرشي بخمسة تترتر وبتمن قستات يكون بتزبي يكون شيء الدرجة زي بس حقاري يفلت كملا كايلي ما يغني الله شكرا دكتور محمد صالح أولا أنا أشيد بما تقوم به من العمل الإنساني ولكن سؤالي إذا كان فهمت صح كنت ذكرت عند لقائك مع إدارة أوباما فالمساعدة سوزان رايس في ذلك الوقت ذكرت أنه نحن لا نرى العمل الإنساني كعمل إنساني فقط بل هو أيضا نراه من زاوية الأمن الوطني أو الأمن القومي فبالتالي هل إذا كان هم يروا من هذا الأمن القومي أيضا بعد الجهات ترى أن المنظمات الإنسانية ربطهم بالعمل بالأمن القومي
يروا أن المنظمات الإنسانية هي أيضا تعمل كجهة استخباراتية لدول الغرب. هل واجهتكم هذه الاتهامات وأصبحت عائق في عملكم؟ أريد أن أفهم هذه المسألة. شكرا أستاذ عقباي، سؤالك جميل. هذه أعتقد أنا ضمن التحديات اللي ذكرتها، اللي هي الهواجس الأمنية والمخاوف وتدابير مكافحة الإرهاب. هذه موجودة وتعاني منها كثير من المنظمات الإنسانية، لأنها تقيد كثير من الحركة وتضيف أعباء جديدة على هذه المنظمات. ويعني عندما ذكرت أنه العمل الخيري لم يعد فقط يعني عمل خيري، وإنما في بعض الدول أصبح أيضا يعني مهدد للأمن أو ينظر إليه ضمن منظومة الجانب الأمني. هو يمكن أن تفسر باتجاهين، يعني إنه المنظمات الخيرية أو بعض منها يعني أو يعني فئة قليلة جدا يعني أعتقد يعني، ولا يعدم هذا في أي مجال، أن تكون هناك أن تخترق هذه المنظمات أو جزء منها مثلا من بعد الحكومات. هذا الشيء يعني متوقع أن يحصل، لكن التعميم يعني المفترض ما يكون. هناك كثير من المنظمات بل أغلبيتها الساحقة يعني هي منظمات يعني أنشئت بغرض إعانة الإنسان ومساعدة المجتمعات، ويعني من قلوب صادقة من جميع أنحاء البشرية يعني. لكن أن توجد منظمة أو منظمتين تم استغلالهما من الجانب السياسي، هذا لا يعطي الحق في أن يقال أن العمل الخيري هو عمل يعني أمني أو شيء من هذا القبيل. أنا لكن ذكرت بأنه الدول، أنا ذكرت هذا الأمر حتى أبين في سياق أن العالم أصبح قرية واحدة، وأن الدول يعني أصبحت إذا هي لا تقدم المساعدة وتأتي تساعد في استقرار منطقة معينة، فإن هذه البلدان سوف تعاني من تبعات هذا الأمر. وذكرت ما حصل لسوريا، يعني أكثر من يمكن ما يقارب 1,000,000 شخص في ألمانيا الآن. لو هذه الدول استطاعت أن يمكن أن تمنع ما حصل وكان هناك تدخل مبكر، لعله يمكن ما كان حصل هؤلاء الناس الذين هاجروا وقطعوا البحار، الإريتريين الذين ماتوا في البحار وأتوا إلى أوروبا ما جاءوا باختيارهم. فأنا قصدت من هذا أنه يعني كثير من الدول الآن أصبحت حتى تساعد، لأنه إذا لم تفعل ذلك سوف يأتيها آثار الدكتاتورية وآثار الكوارث الطبيعية التي تحصل في أنحاء العالم، ونراه هذا بكل يوم يعني. لكن بخصوص النقطة التي ذكرت أنه طيب هناك جهات يمكن تتخوف من المنظمات الخيرية. لا، الدول الاستخدام الأمني يمكن أن تستخدم شركات تجارية، ممكن تستخدم منظمات خيرية، ممكن أي شيء يستخدم يعني. لكن هذا لا يبرر أن تمنع دولة كاملة، يعني أن تمنع دولة من عمل المنظمات الخيرية في بلدها يعني، خاصة أنها لا تستطيع أن تقدم المساعدات لهذا الشعب. فلذلك يعني المفترض أن تأخذ المحاذير، أن تعمل يعني قوانين وإجراءات معينة تحمي الأمن القومي للبلد ولا شيء، لكن لا تمنع المنظمات الخيرية من العمل يعني. هذا ما يحصل إلا في دول يعني بوليسية للأسف الشديد يعني. يغني اللي من عقباي و سراحتنا مالت يقيد بسراحتنا زي عينت سراحات زي قيدنا توساخي
أتي أقدم أبيلز جلس قوتي أب رخكبنا من أوباما من محدار كم إيلهم مجلسهم أنا تزل على القوة مالت تا علم عباي كشوت لزخونة لومي أب حدا كرنا عنا علم زركب نجارات نتاكل قلتيفونا بتخال أي شافنا علم بس حسل زغل أب تي ستاوي أب تناي تهاجر ستاو كنتات سجم وين علو تحسب أو قداء يكون كابزيوتي تكروي نيرو سلز بخمزيريو جنكا أب صراحات نايزن إذا عينة الرأيات بصراحات أبزن محبرات زياتن سجمات يمسدوا سجمات يمس بخوم سلزري وخام بخوم سلزترطرون حدا أب صراحات كا عنكفاتي قبرو الكا توساخ ما مسخا كابزي وخناتات زي كابزي نجارات زي نسان بحد إعلامان كا رديئت مقرب نخان كم زلوكا التحلفو سعرون توساخي سجمن توساخي سجمن يخونكا مالتي بعيني ستا زتمتلو هو زي بعيني ستا نايم تمات قالو نسخا بخال وجنوين قلا كلها تنزي كنا قلا تكالات وين سليخهم زاتو ونا ستا تكالات كهلو يخلو اذا مالت جن كلن سكات تن كلن راي رديئت تكالات كم زي عينة سجمات اللون مالت أي كونن كابز عينة نجارات فريه كان جزارسو كلن انكفات كان مقبل صنوعنا كان يستا مكل خالن صنوعنا كان مكتتالن هاليو نعتاتن قلنا يسرح مفقاد عدلات كتكل أني بالكان مخنياتو نابتي زي رديئة السبة أكل متان كبسحة التفرهتات علو تمخل كالجن بتنكن دي بوليساوي سرعات زلون تكالات انت زي كوينو بخلهم يرأي مالت هيكونن كابزي ناي سليا سلكتاتي اللوم يلكاب مفرح بزح أي أب كله عينة منقستات زرقي يكونن بقندي أبتن تكالات بوليساوي تكالات زرقيو بأنصارو وين تخال وين تيناي قبرشك برامة تأثاته خيكون زبل وين الزوين بتوجن معراب زرقي ناتاتهم مقصارن ناتهم مكتالن يقبرون انت خونا جن انكفات هيكونن مالت هيكو كنبلاي نخلن نزع انكفات زين من القاس ما توساخي سعرن شخمن تسكم سكما يتجددن كبلنا أيكلن تي عنكفاتن تي سعرن اللو. أستاذ قرمي صح راح يكون آخر مداخل معنا إن شاء الله. أيوة عندنا 10 دقائق بس حسن إبراهيم راح يكون آخر مداخل وحنختم إن شاء الله بعد مباشرة. تفضل حسن إبراهيم. شكرا جزانا الشيخ أنقع عبد الحمد أخا قرماي بعد مدة طويلة. أهلا حسن. الله نورت كمان وشكرا دكتور والله بزحت ماهرة أنا خدتي الجلس كلنا ما شاء الله كم جندا بلو عشان ينورونا كويس. قلنا حنت أنا تقرب قالوا كم دي عقباي حنت حتى تعبت تعطي وشيلوا قالوا تمليسا قلنا تي أنا زار بني إذا بحلف دينا بحالم ثلث حالم دلو من قصتات يقوموا لنا ديكتاتور سكلتات لكي تكورابشن دلو تيتي شجرات زفر اللهم نظام NGO بزحيو قلنا حنت دكتور زي جلس كابتنا NGO كي انت عينت كورابشن هلو زي حدا حتى سلمت أنا انتاي زار بني حنساب كان مخندي عامت يخون بريسيدنت ناي UN ناي ستاي ناي نسكولي ناي قلت هالزنبرة دكتور محمد ودماليشا تعدي مو مشين يربدي لندن مع الإنجليز عد الرقيبة أنا أبو تغافي لندن هذا خابت حتى تزقر مكان تايلو حتيتوه
اتجنزب التفافة زخيسي أبكندي ناتن سلس حالن دلواش شجرات أبزحا جنزب أبتو نابنت منقصتاتي هبا تجنزب جنا أب إيزي تروح أنا أب مساكم سرحنا يريدو تذكر مني إلو زلسقناي جلس حفاتنا بانديرات جله كندي أبتي عد خون كله بتروح زخون أب تحتنا زنبرتنا نيويورك زلو حنتي ستايت سميلو بخندي تشحن تاشموس تغفلونو نشاركين كم دن داغوركم سي كمجر يخوني هاتيتو اتبقى بقهد بيسولو إذا ركب زل أباناي نابنت ناي إخلي يخون ناي جلي يخون كندي نابنت السودان بزح إخلي اللوايل كندت إخلي بحصور كاب السودان تجزي زخيت بأسرع قرشي كاب كالة تنزهب هاجرات كاوشت هاجران بمئة قرش زواجو يوهبن اتجنزب أب يتعرفون إذا تاتلو أبرزير تناي ستا أبتناي مقطارتي أقبل إذا حتى ترلك عندئتا نحكا دكتور مجاورات عم شور مستي نحكا زلنا عبين تايش متعدلات كما إذا عمل سلفنا NGO تخون أبوزو حاب نستفهلو لكن اتدومزات مسرحتنيات زخيدن اتينا بكال هاجرات زخيدن كتنات ران كلها سماين مدرني إذا بأناليز تجبر بحد زقول شوي سلازي إذا بخميت مهرنا أنا I'm not accusing كم تي زوالو كم تي نسام أيو زرقوا وبقى كمان زقلت زلوا يعني بنت أمريكا زم حدنا حد إنجليز كه السودان 100 مليون هبنا لنا خلوا إذا 100 مليون كم زي كيد نفلت هنا نحنا كابزا عدي زجزا كبورتا خميس أمسنا كبورتا كابزا عدي بمئة قرش تخفل أبنيو أمسردي أبجراتات وحصرت قرشي كبورتا خجزا خيدي سلزو خم وغيرهم نتن كامبانس ناتو محبيو تحركن زيتا وهيوي بحال زيتات كورابشن دي كون هذا دي كون مستم ديكتاتورس. شكرا استاذ حسن. ان شاء الله فهمت سؤال ان شاء الله. شكرا لك استاذ جرماي تفضل. But anyway, I'm not accusing your NGO. أيوه. أوكي. أولاً أن يكون واضح أنا لا أتهم مؤسستكم ولكن أريد أن أطرح بعض الأسئلة. تعلمت كثيراً من وبعض الأسئلة أخذها تم الاستجابة عليها فبالتالي سوف لا أرد. فمسألة الفساد والاستبداد ماذا تقول عن الفساد التي تمارس من قبل المنظمات في حد ذاتها؟ أي أنه العاملين في مجال الإغاثة من جانب يتلقون أموال كبيرة كرواتب وأيضا يعني أيضا هذه المؤسسات تقوم بشراء الأشياء التي تريد أن تقدمها للعالم الثالث رغم أنه هناك توجد هذه السلع بثمن رخيص ولكن تشتريها من الأسواق الغالية من أسواق المانحين. فبالتالي ماذا تسمي هذا؟ ألم يكن إن لم نسميه فساد ماذا نسميه؟ أيضا أنا كنت سألت هذا السؤال، كان أحد العاملين من ماليزيا في مسائل الإغاثة كان أتى إلى لندن وكان يتحدث، وعندما سئل هذا السؤال فعلا قال هذا ما يواجه أنه تأتي الأموال من المانحين ثم بدلا الذهاب إلى الأسواق التي ممكن بمقدورنا أن نشتري بها يعني كمية كبيرة وبثمن رخيص نذهب إلى الأسواق المانحة. الدول المانحة هي طبعا الدول المتقدمة فيتم شراء الأشياء التي سواء كانت ملابس أو مستلزمات أخرى. فإن لم تكن هذه فساد وعبث بالمال فماذا نسمي هذا؟
وأكرر هذا ليس اتهاما لمنظمتكم بل إنما بصفة عامة هذه هي الأشياء التي تقال من فساد المؤسسات التي تقوم بالعمل الإنساني. سؤال جميل، شكرا لك أستاذ حسن. القطاع الإنساني هو كأي قطاع موجود، فيه أشياء كثيرة، يعني لا يعدم أن تجد فيه فاسدين، لا يعدم أن تكون هناك قرارات خاطئة، لا يعدم أشياء كثيرة، لكن هو أكثر قطاع يعني في الشفافية، أكثر قطاع بيعتمد على ثقة الناس، وبالتالي يعني المعايير التي تحكم هذا القطاع هي معايير قوية، وخاصة في الدول الغربية. هناك معايير الشفافية والحوكمة والمحاسبة، يعني transparency and accountability، دي حاجة يعني موجودة. المنظمات الخيرية في مثلا في أمريكا وفي الغرب هي المنظمات الوحيدة التي لو جاء واحد من الشارع ودخل المنظمة وقال افتحوا لي الدفاتر، افتحوا لي الملفات، يعني المفترض هذه المنظمات إذا هي منظمات جيدة مستعدة أن تفتح هذه الملفات وأن تناقش أي شيء، بل هو لا يحتاج أن يأتي إليها، لأنه التقارير المالية موجودة على المواقع الإلكترونية لهذه المنظمات، كل شيء واضح، يعني المصروف والداخل. طبعا نحن عندما نتكلم عن القطاع الإنساني هو قطاع عريض، في قطاع إنساني داخل يعني الدول النامية، في قطاع في عمل إنساني في الدول المتقدمة، في عمل إنساني يعني أنا وأنت وقرماي نقوم به، جمعية صغيرة يعني نرفع $100 $200 $300، نكون جمعية صغيرة نبعث نساعد بها. فالعمل الإنساني هو كبير، لكن نحن نتكلم عن العمل المنظم. العمل المنظم يعني واحدة من الأشياء التي نحن وهي من مسؤولية المتبرعين، من مسؤولية الجماهير والشعب، هي أن يختاروا المنظمات التي يثقوا فيها، وأن يقوموا بواجبهم في التحري والدقة. لماذا أنا أعطي هذه المنظمة ولا أعطي هذه المنظمة؟ نحن عندما نجد متبرعين يبعثوا لنا شيكات، أحيانا يبعثوا لنا مداخلات، مثلا يقول والله أنا اخترت منظمتكم لأنكم مثلا تعملون في منطقة هي في أكثر مناطق العالم يعني حوجة، أنا أتبرع لكم لأن سجلكم في الشفافية والمحاسبة هي من أفضل يعني المنظمات في أمريكا مثلا، لأنه رأى قام بواجبه، يعني تتبع. وهناك منظمات بالمناسبة، هناك منظمات يعني موجودة تقيم المنظمات الموجودة، والمتبرعين يذهبوا إلى هذه المنظمات حتى يشوفوا هل هذه المنظمة فعلا جيدة أم غير جيدة. فلذلك العمل الخيري هو من القطاعات، أو العمل الإنساني هو من القطاعات اللي عليها الأنظار، وإذا المنظمة لم تتخذ الإجراءات التي تكفل ثقة المتبرع سوف تفقد هذه الثقة. هل هناك أخطاء؟ بالطبع هناك أخطاء في بعض الأحيان تحصل. أحيانا شراء هذه المواد ليس قرارا، أحيانا أنت تعطى هذه المواد من الدول المانحة كمنحة يعني، وترسلها وتشحنها إلى هذه، لا يعني أنك اشتريتها، إنما أنت أعطيتها فقط، تدفع تكلفة الشحن وترسلها. هذا ليس قرار خاطئ مثلا. لكن لو أنا عندي مثلا مبالغ مالية أشتري بها مواد غذائية يمكن شرائها في السوق المحلي، هذا يعتبر خطأ مثلا، لأنه أنت يجب أن تساعد أيضا الاقتصاد المحلي. فالقصد هو أنه هل هناك حالات فساد هنا وهناك؟ بالطبع هذا عمل بشري موجود، وعلى يعني الشعب والمتبرعين أن يدققوا في المنظمات الخيرية. وهناك أغلبية المنظمات منظمات صادقة وتعمل من أجل الخير، ولكن هناك أيضا منظمات
يعني لا تقوم بهذا الأمر. فهذا شيء طبيعي يعني موجود في أي قطاع في العالم. يعني أنا أتمنى أكون يعني أجبت سؤالك، يعني إذا نسيت شيء ذكرني. شكرا لك أستاذ قرمي. اوكي صبغ حتوين حسن أكل رديء مالت رديء ناي رديء تكالات أب كله قالوا أب بزح شجرات وين قالوا كابتز جلس كايو يلون كبهالا كالكوينوجن كابتوم زحاشو بجلوس النت زت قامون تداها اليوم توم ناي رديء تكالات يوم حدا سب تداها حتو أقربو بزخونه يكون كالب زي كان إذن رديء تكالات بمزاجبو بقليلو زخفتلو يركب لي خون أبدأ أب ناي تكالات محبرات نفسهم زخبرو بجلوس النت زشرحو تداها كوينوم أمو أخبرتي نايتهم ناي كلتي ونايتهم وفياز هبون نايتهم وفياز قبلون نزيهم كله نزوب كلتي وشان خاص يخبرون تداعي خوينهم بقلي اليوم مزاجبهم زخفت الكاس حتى توين يقبع كان مخنيات ببوانو أبي زلوهم ويب سايتات بجلوس كله زلوهم نجارات بجلوس زغمتون نحنا بمالت بزح التدليو نجارات بقليلو كتريو تخيلي خا نحنا نزاربلو زلنا لومي بزعبا وي نزاربلهم بزعباتهم نفسهم زسرعون بنسر سرعات زخدون إنا نزارب زلنا أنا زوفيلو زلخو يبلك كان جزء عرسوتهم وفيتي كاب كله نزي نحكم تكال زوفيلو زلخو مخنياتو أبزح بولهاتاس سلازنت بقولوس النت سلاز سرح يزبل ونستايت بليخا أزين قص على النت كا زو حسيو كوينو دم كابزي وسائي تي نايب الشونان ناي زي قلوس النت نجرا بقلا يرأي نايب لكان دين زي أتوم جزء عرسهم قص على النتهم كرجاجسو أي كلون يوم مخنياتو امنت سلازو بدلو امنت زي بلو ناي ردي اتكال كا قص على النت كرجاجس أي كلمة كالب زعبا تي مبزحت جزية أبزي ناي رديئت كالات أبزي معبول هاجرات اتي زوها بكا بعينت زوها بكا نجارات علو أبزي أيقونن زي هبكال إخجزء يختبر يتخلني خان استوها بكا بعينت جن تقبل كا ناتونا يمجعز نجار انتزي كوينو نعود خفلو نجارات يلا كابتي بوتاوي عداقا كتجزء حدينت عداقا بمعبال نتي تتكامي وينترطو يخازل لها كالا أي وين كم تزتبه لي حسور كخون سلازخيل سلوت وين كخون سلازخيل كابو عدي كامها بتزيب زي مبار زين جزار سوق جيجايو بستي تخكل أسرار حاوين أيقونن سلازي كوينوجن كله أبحد نجار بحد كنت متوقعين خيلن جيجاس راح زي سرح يلون كبهلاكل أبزي مدايز السرحات الكالات بزحبي عبيتن بزحن إيو سلازي أنا نتي مرسخة اللي سيوك خون تسفى قبر انت دعا قال زي ملسكوا هاليود ما رئيس بليلو بزخانة قرماي قبل ما تنتهي بس في سؤال أو هو ما سؤال هو تعليق جيد من الأخ يوهنس برهي بيقول إنه يعني some of the negative aspect of humanitarian aid is that it suppresses domestic local product where it becomes incentive to produce. هو يعني يقول في المداخلة على الجانب أن ذكر نقطة مهمة. هو يقول يعني من الأشياء التي يمكن أن تؤثر على المنتجات المحلية ما تقوم به بعض المنظمات الخيرية من الإتيان بمنتجات من الخارج، وهذا يؤثر على المنتجات المحلية. هذه نقطة فعلا مهمة، وهذه من الأشياء التي يجب أن المنظمات الخيرية أن تعمل على أن لا تساهم فيها. طبعا أحيانا يكون القرار لك أن تكون عندك مبالغ مالية يمكن أن تشتري بها منتجات من أمريكا أو من أوروبا وترسلها، لكن الأفضل إذا كانت هذه الأشياء موجودة أن لا تشتريها من هنا. بالعكس هنا أصلا غالية، أن تشتريها من السوق المحلي، لأنك بهذا تشجع المزارع المحلي، تشجع الراعي المحلي، تحرك الاقتصاد المحلي.
فهذه نقطة فعلا مهمة، وهي من المفترض أن تكون من أبجديات العمل الخيري والإنساني. لكن مرة ثانية هذه هي القرارات التي تحدثنا فيها، أنه كيف ننقل العمل الخيري من يعني من عمل يقدم حلول جزئية إلى عمل يرى الصورة بشكل كامل. يعني فهذه النقطة التي أحببت أن أذكرها، فشكرا لك يوهانس. اوكي تحتنا يوهانس زنبري بسمعناي ناخذ لهنا مبزحتن زن ماي رديت تكالات بوتاوي في الريات كلون ابكن نتي بوتاوي في الريات ابكن بخابو غزي انز تكما تمساسال في الريات كاب كال مسينس نابت بوتا حزن اوز لازم مسانه بوتاوي في الريات سجن يكون اوز بلينيرو ولك ازي كخون يبلون تي بوتاوي في الريات انت داهليو انا كاب امريكا خالق نعوز مثل في الريات غزي انا بوتا مساي تتخكل ايكونن حدا قال اي ون تبوتاوي في الريات ايوه واصل ايوه سوري. هو نتي بوتاوي في الريات وي نتي بوتاوي افراي نتي بوتاوي نايت بوتا حرستاين نتي نايت بوتا اربح انسسان وين غزا رسو ايت التبابع زلخه بخال بابرسي وين بخبر واغا غزي كاسلت مس از تخكل ايكون سلازي انت دعا ابت بوتاتي غزي كا تقملو زلكا ابت بوتاتي زفري ناي انسسا يكون وين ناي اخلي يكون انت داهليو وي كال في الريات كابتي زفري نايت بوتاتي في الريات غزي كا تقم اتي قنوع من قدن اتي زحشه من قدن نسي برزلو قال جن فتح كمص كلنا دين كاب كفال فتح ناب ملوء فتح زتكور عينه التحساسبا مهزون من قسقاسن نطفاتاتن كلونا له نتشجر المفتاح. اوكي ابزي كلمة أخيرة للدكتور زي ودينا لنا يمسلني سلازي ناي موداتا ندكتور كتبلوز دلي نقرات انت داهليو عدل كلبكا فنختم أمسية هذه السمينار هذه السمينار هنا. فقبل أن نختم أعطي المجال للدكتور إذا كان له أي كلمة، ثم بعد أيضا للإدارة إذا كان عندكم أي كلمة أو شيء. فقبل أن نختم وتفضل يا دكتور. شكرا لك. أنا يبدو لي قلت ما كان عندي، فقط حقيقة أشكركم جميعا في إدارة مجموعة حوار لوعي مشترك على هذه الفرصة، وأشكر كل المتداخلين وكل المستمعين على هذا الحوار الجميل، ولعلنا إن شاء الله نستفيد من بعد. وتحياتي لكم جميعا، وإن شاء الله نلتقي في مرات أخرى بإذن الله تعالى. دكتور نبيل إبراهيم عندك كلمة؟ تفضل. والله تايد باك بينو دكتور يغني لنا بتاعمي استمروا زي حازله هيبكانا لو مشت بزح تمايرنا بزح قالوا منكم تمايرم كونوا خاب تسفى قبر بتوم مسانا زمسهم كا يغني لنا قرماي بتي تقول سخا من ترجمن مقرا مدلاون بتاعمي مسكنكا صالح لكم يغني لنا. اوكي قرم أنا أيضا بدوري أشكر الدكتور لهذه الأمسية الجميلة واستفدنا منها الكثير. ومثل ما قلت يعني إن شاء الله لا يكون آخر لقاء، وإن شاء الله يكون لدينا لقاء وشكرا. كما أشكر جميع المشاركين الذي ساعدوا بإخراج هذه الأمسية بهذه الصورة الجميلة والاستفادة القصوى الذي استفدنا منها. وكالمعتاد طبعا إذا كان عندنا بعد كده ممكن حنوقف اللايف ونواصل على شكل دردشة مثل ما نعمل كل مرة.
حتى أن الوقت اللي مسموح لنا، ولكن على بشكل رسمي ننهي اللقاء هنا. والدكتور إذا كان لم يكن لديه أي ارتباط يمكن أن يواصل معنا، وإذا كان لديه ارتباط فلا بأس. ومرة ثانية شكرا يغني لنا كلكم سانا زمسخوم زنا لهم مشيت سيمينارنا بزمل كعزي عود كوين الخوص كله بزقوركم ما عورتهم متحوارن من عايب في الله بزقوركم متحجازن يمسكنكم خسيلنا أبتي لمود علالنا كنقصلينا مس قداي استأساسره انت خونا صبغيو متان كابو وسينا أبكال تحيزنا زلنا بحنقولنا فحكي بلنا مسانا مثلا كالحدر دكتور وين مسانا قصة المتدادليو كفوتيو لايف أبزي تتواب لنا سلاح أبو ناصر. طيب قبله شكرا دكتور حمد صالح مجاوراي على الندوة الجميلة والقيمة والمتميزة صراحة، وشكرا للأستاذ والإداري قرمازي ميكائيل على الترجمة وإدارة الندوة، وشكرا للدكتور والزميل نبيل إبراهيم على المتابعة والإشراف، ونشكر الجميع المتابعين من داخل الزوم ومن خارج الزوم، وليلة سعيدة للجميع. بارك الله فيك. أنا كان ودي أواصل لكن اسمحوا لي أن أغادر، يعني لعل إن شاء الله في لقاء مرة ثانية بإذن الله تعالى. تحياتي لكم جميعا. إن شاء الله. تسلم كثير دكتور، شكرا لك. طيب وأمسك الغرفة صلاح.